volunteers are here to assist you or provide headsets for translation if you need it.
رجاء للحضور الذين ليس لديهم مقاعد توجهوا إلى الأخير. وأيضا هنالك مقاعد إضافية في الكافيتيريا حيث يتم بث هذا الملتقى بشكل مباشر. حسنا، سوف نبدأ. صباح الخير الحضور الكرام، نيابة عن مؤسسة آيرس نود أن نرحب بكم في ملتقى سليمانية التاسعة لهذه السنة، ومن السعيد أن نرى هؤلاء الزملاء. وللأشخاص الذين لا يعرفوننا، آيرس هي المؤسسة والمعهد الخاص بالدراسات في الجامعة الأمريكية في سليمانية، ونحن نقوم في الكثير من الدراسات والبحوث في إقليم وفي البلد بشكل عام. ونحن هذا الملتقى هي الكثير من الجهود الخاصة من جميع الجهات، وأيضا الكثير من زملائنا في الجامعة، ولذلك أيضا نود أن نشكر الزملاء والشركاء المحليين والدوليين أيضا، وأيضا بعض النقاط اللوجستية. وبإمكانكم أن تروا الأجندة الخاصة بمسح الكود الخاص الQR الموجودة على الباجات الخاصة بكم. وأيضا رجاء ليكن لديكم وعي أن الميسرين في الجلسات لن يأخذوا أي أسئلة من القاعة، سوف يجب عليكم أن تقوموا بتثبيت أسئلتكم في الصفحة الرسمية. لذلك بعض الأمور التي سوف النقاط اللوجستية الأخرى أيضا حاولوا أن يكون خروجكم من القاعة بالتزام وبانضباط في أوقات الاستراحة. والآن نرحب بدكتور وهاب ليتفضل معنا إلى المنصة. صباح الخير جميعا الزملاء والحضور الكرام، مرحبا بكم في ملتقى سليمانية التاسعة، ونحن سعداء بضيافتكم في الجامعة الأمريكية في سليمانية، وخاصة في هذا اليوم. ملتقى سليمانية هي كما دائما يقول السيد هوشار زباري، هي ذكر إن هذه هي قمة الشرق الأوسط، وليس فقط هي في العاصمة أو في الأماكن المهمة، بل هنا في هذه المنصة حيث نقوم بمواجهة التحديات والصعوبات. هذا يسعدنا ويشرفنا في الحقيقة. ملتقى سليمانية مثل ما نسميه هي منصة ومساحة راقية جدا، ونحن نحتاج إلى الكثير من هذه المنصات، وهنالك سبب بأننا موجودين هنا في الجامعة الأمريكية في سليمانية. دعوني أقول لكم من نحن. الجامعة الأمريكية نحن هنا خبراء، وقد عملنا على حسب النموذج الليبرالي الأمريكي، وهنالك كثير من المساءلة الوطنية. وأيضا طلابنا هم من جميع الأقاليم في العراق، وليس فقط للحصول على الشهادات، بل أن يكونوا من أوائل الطلبة وأيضا قادة المجتمع، وأن يكونوا ناصحين للعدالة في المجتمع، ما يجعل
الجامعة الأمريكية شيئا رائعا هي أن يكون نحن ليس هدفنا أن يكون لدينا جامعة أفضل، بل هدفنا أن يكون لدينا كردستان أفضل وعراقا أفضل. وأيضا لدينا منصة كشكول، والتي هي منصة لسرد القصص وأيضا الخبرات، وهذه تعطينا منصة للمبادرات المختلفة، وخاصة شنغال أو لسان شنغال والمقامات المختلفة. ونحن نقوم بمشاركة هذه الثقافات مع البلدان الأخرى، مثل ترجمة كتب محوي وغيرهم من الشعراء. وأيضا لدينا آيريس، وهي المؤسسة الخاصة بالدراسات والبحوث، وهي أيضا تقوم بدعمنا في هذا الملتقى. ونحن نعمل هنا على كثير من المشاريع، وخاصة في المناخ. ونحن سعداء أيضا بمشاركة ببعض المبادرات التي سوف يعمق أثرنا هنا في العراق، وهي أن يكون لدينا مختبر بالذكاء الاصطناعي، وأيضا أن يكون لدينا نموذج واسع من اللغة الكردية في هذا البرنامج الخاص بالذكاء الاصطناعي. وهنالك الكثير من الركائز الأساسية في عملنا هنا في الجامعة. ونحن في هذه السنة لقينا الكثير من المواضيع التي سوف نتناقش فيها، خاصة التحديات والصعوبات على مدى المتوسط والبعيد، والوضع الاقتصادي في كردستان وفي العراق، وما هي التحديات المستقبلية. وفي النهاية ما نقوم بمشاركته هنا في الجامعة الأمريكية في السليمانية وفي هذه الملتقى هي الأهداف المشتركة والحوار المشترك والحلول المستدامة المشتركة. وهذه تقدم بأفضل الطرق والنماذج التعليم الأمريكية. والآن نود أن نقوم بترحيب بالأستاذ الدكتور برهم صالح إلى المنصة ليتفضل مشكورا. مرحبا بكم، بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في ملتقى سليمانية. مرحبا بكم في سليمانية، مدينة الفن والثقافة والمواطنة. دولة رئيس الوزراء الأخ العزيز Your Excellency, the Prime Minister محمد شيال السوداني، قيادة رئيس الإقليم كاكا شيرفان برزاني، سماحة السيد الحكيم، أصحاب المعالي، سيادة الكاردينال وضيوفنا الأكارم من مختلف أنحاء العراق وأيضا المنطقة. شرف كبير لي ومع زملائنا في الجامعة الأمريكية أن نستضيف الملتقى الثامن بالسليمانية. هذا الملتقى الذي أصبح ظاهرة سنوية يلتقي فيها العديد من الباحثين وصناع القرار والمسؤولين من مختلف أنحاء العراق والمنطقة، نتباحث فيه في شؤون بلداننا وآفاق تطوراتها. أقول هذه اللحظة لحظة فريدة في تاريخ المنطقة، حيث هناك كثير من التحديات الخطيرة التي تجابهنا، وفي نفس الوقت هناك فرص كبيرة للانطلاق إلى واقع أفضل مما نحن فيه. مع التغييرات الكبيرة التي حدثت في سوريا وفي المنطقة، وأيضا الحوار الذي بدأ توا بين الولايات المتحدة وإيران، ناهيك عن التطورات الكبيرة المهمة في تركيا والمتعلقة بالوضع الكردي، تمثل فرصا كبيرة أن نتحول من مرحلة الخطر والحروب والعنف الذي يحيق بنا
إلى واقع جديد نستثمر فيه موارد بلداننا وشعوبنا من أجل التطور وإيجاد فرص العمل لشبابنا العاطل عن العمل وتحقيق الحياة الحرة الكريمة لشعوبنا. هذه المنطقة عانت الكثير والكثير من خلال عقود طويلة من العنف والحروب والتناحر بين الدول والشعوب التي تسببت في هدر موارد بلداننا، وآن الأوان أن نتحول إلى واقع جديد. هذه الواحة، هذا الملتقى يمثل تأكيد على أننا بالرغم من خلافاتنا واختلاف وجهات نظرنا لنا القدرة على التحاور. في هذا القاعة يجتمع الكثير من صناع الرأي والمسؤولين من مختلف الانتماءات، لكننا نشترك في مصلحة أساسية ألا وهو الحوار والتحاور من أجل خلق مستقبل أفضل لشعوبنا. أريد أن أشكر القائمين على أمر هذا الملتقى في آيرس وفي قيادة الجامعة وفي أيضا محافظة السليمانية وحكومة الإقليم وما قدموه لنا. لا يمكن لي إلا أن أشكر الداعمين والمانحين للجامعة من الجهات القطاع الخاص، حكومة الإقليم، أخي وعزيزي كاكا نيتشيرفان الذي لم يبخل علينا يوما من الأيام ونطلع إلى المزيد، والسيد رئيس الوزراء من بغداد يسمعني أيضا. نجاح هذه الجامعة مرهون بدعم الجهات الحكومية والقطاع الخاص. هنا نريد أن نكون عاملا من أجل تطوير قدرات شبابنا كي يكونوا مساهمين فعالين في مستقبل أفضل. I'm not going to repeat all what I have said in English. I want to welcome you all. It's an honor to have you with us at Soleimani Forum. What began as a distant dream. والكثير من الأشخاص إن هذا هو بمثابة حلم. الجامعة الأمريكية في سليمانية في العراق أصبح منصة للتطور وأيضا لإيجاد الفرص للشباب، وخاصة بأهمية بأن نجعل العراق والكردستان وأقليم كردستان أن يكون مكانا أفضل وبلدا أفضل مما توارثناه من الماضي. وأيضا لم يكن هذا الملتقى ممكنا إذا لم يكن بالدعم الكريم من حكومة إقليم كردستان من قبل السيد نيتشيرفان بارزاني. وأيضا هذا هو محور وقلب الشرق الأوسط، وهذا المكان هو مكان مميز، وهذا هو المكان والمنصة والمساحة التي بإمكاننا مناقشة اختلافاتنا وأيضا الحوار حول الأمور التي لدينا مشتركة فيما بيننا، وأن نتكلم عن ما هي التاريخ الذي يجمعنا. ومن الرائع أن نرى إننا قد رأينا في الجبال كان هنالك ثلوج، هطول من الثلوج. وأيضا بذلك أود أن أدعوكم سماحة السيد محمد شياع السوداني رئيس وزراء العراق بأن يتفضل إلى المنصة، وأيضا الميسر لهذه الجلسة ولهذا الاجتماع فليتفضلوا إلى المنصة. In the name of God. سعدتم صباحا. يسرني أن أكون بينكم ثانية في هذا الملتقى بالسليمانية، مدينة الجمال والثقافة والفن والتاريخ المشرف في مواجهة الدكتاتورية والطغيان.
السليمانية اليوم مثل باقي مدن إقليم كردستان ومحافظات العراق تعيش أجواء التنمية المتصاعدة وتحصد ثمرة الاستقرار والازدهار ضمن مسيرة ضحى فيها العراقيون جميعاً وبذلوا لها الكثير للوصول إلى النتائج التي نعتز بها اليوم. كان سعينا منذ اليوم الأول لتولي المسؤولية مكرساً نحو هدف بارز وواضح أن يكون العراق أولاً، وهمنا هو المواطن العراقي بكل ما يحمله من طموح وإرادة ورغبة في الحياة والعمل والتقدم. ومن هذا الإيمان الراسخ انطلقت منهجية عمل هذه الحكومة خلال 2.5 عام من المسؤولية والمتابعة والتصميم على إتمام مستهدفات البرنامج الحكومي. لقد عاش شعبنا سنوات طوال من القهر والضغط وتحمل أعباء المغامرات والاعتداءات وما جلبته من كوارث، مثلما وقع فريسة الدكتاتورية والعقوبات الاقتصادية والإرهاب، وتحمل ما تراكم من آثار الاقتصاد المشوه والسياسات المالية الخاطئة. ورغم كل هذه الصورة التاريخية القاتمة ندخل اليوم الربع الثاني من القرن 21 وبلادنا تزخر في كل ركن من أرجائها بقصة نجاح متفردة. في كل مدينة عراقية هناك ورشة عمل خدمية وعمرانية لا تهدأ. نعم، فاتنا الكثير، لكن ما يمكننا فعله وإنجازه هو فعل كبير يمضي نحو استكمال أهدافنا واستثمار ركيزتنا الأولى وهي الإنسان العراقي. ولهذا أولينا ملف تمكين الشباب رعاية استثنائية، وعملنا على توفير منافذ اكتساب المهارات ومنصات ريادة الأعمال ودعم المشاريع الصغيرة لهذه الفئة التي هي ثروة بشرية لا نظير لها. الشباب هم سلاحنا الأول لمواجهة تحديات المستقبل، ومن خلال التمكين والتحول الرقمي والشمول المالي والتطور في كل قطاعات التنمية والحوكمة نخطو بثقة لتحقيق طموحات شعبنا. وانطلقت الآلاف من البعثات الدراسية إلى أفضل جامعات العالم ليكتسب طلبتنا المزيد من القدرات العملية، وباتت الأرقام تعبر بصدق عن الفرص خارج إطار الوظيفة الحكومية. في نفس الوقت تنامت مشاريع البنى التحتية في كل مدن العراق، وامتدت الطرق والجسور والخدمات البلدية إلى تجمعات سكنية لم تذق طعم الخدمة من قبل، وازدادت تغطية شبكات المياه والصرف الصحي في عموم العراق بنسبة الضعفين عما كانت عليه قبل 3 سنوات. وانطلقت مشاريع المدن السكنية الكبرى والأراضي السكنية المخدومة على ضوء رؤية شاملة للحياة الحضرية الصحيحة. وآلينا على أنفسنا أن لا وجود لمشروع متلكئ يقر وينفذ في عهد هذه الحكومة، وانخفضت أعداد المشاريع المتلكئة الموروثة من سنوات ماضية لتصبح أقل من 850 مشروع بعد أن كانت تعد بالآلاف.
وفي مقدمة هذه المشاريع كانت مشاريع الصحة والتربية والتعليم وصيانة محطات النقل والتوزيع والشروع في أعلى خطة إنتاجية بناء المحطات الكهربائية والدخول لأول مرة لمشاريع الطاقة الشمسية والطاقة النظيفة والمتجددة وتطوير القطاع النفطي وتوسعة إنتاج المشتقات النفطية والاعتماد على المنتج بدلاً من الاستيراد. كذلك الخطوة الأهم تمثلت في إيقاف حرق الغاز بنسبة تجاوزت 70% نحو وقف كامل لحرقه إن شاء الله بحلول عام 2028. مع كل هذا نرى أن الواجب وموقع المسؤولية هما فرصة لخدمة أبناء شعبنا. لهذا رفعنا شعار حكومة خدمات، لأن العقد الاجتماعي بين المواطن والحكومة محكوم بتقديم الخدمة ابتداءً بوصفها واجب ترتكز إليه علاقة الثقة في مجمل النظام السياسي. ومن غير المقبول أن يتحول التنافس السياسي إلى توظيف مفردات التشهير وطمس الحقائق عن الأداء الحكومي بدلاً من أن يكون ميداناً للتسابق في تقديم الخدمة والحلول الواقعية لأبرز التحديات. ومن غير المقبول أيضاً أن يتعرض الأمن والسلم الأهلي إلى أي تهديد، بينما هناك من يحاول تحقيق مكاسب سياسية على هذا الحساب. ولقد شهدنا نماذج من السلوك السياسي غير البناء في هذا الصدد. لذلك فإن تحدي تقديم الخدمات وتأمين أسباب العيش الكريم لكل العراقيين هي مهام تتشرف الحكومة بها، ولن تكون ملفاً سياسياً أو انتخابياً في كل حال من الأحوال. إن الحكومة تعي كل التحديات ولقد استعدت لها مبكراً، ولا تزال تعمل دون توقف على تأمين البدائل، ضمان استمرار تقديم الخدمات الأساسية للمواطنين. لم يكن ذلك استجابة لحسابات سياسية، بل التزام بمسؤولية وطنية صادقة لاستعادة ثروات الشعب بعد سنوات من الهدر والتقاعس وسوء الإدارة. السيدات والسادة، إن العراق بحاجة إلى إصلاحات جريئة وشاملة تؤسس للاستقرار الدائم وتؤمن المستقبل على المدى البعيد، وفي مقدمتها العمل على ترسيخ الأمن المستدام وتعزيز سيادة القانون واحتكار الدولة لأساليب القوة المشروعة، والعمل مع شركائنا السياسيين بدعم واضح من المرجعية الرشيدة إلى ترسيخ هذا المبدأ كأحد ثوابت البناء الوطني. أما التحديات الاقتصادية فقد استلزمت منا عملاً متواصلاً في أكثر من مجال نستطيع أن ندعي أنها إصلاحات هيكلية في كثير من القطاعات، بدءاً من إصلاح القطاع المصرفي كمقدمة لتهيئة أسباب العمل والازدهار أمام القطاع الخاص، والارتقاء بالبيئة الاستثمارية الجاذبة للشركات والخبرات الأجنبية، كما استهدفت كسر الحلقة المزمنة من الفساد وسوء إدارة الثروات الوطنية نحو المزيد من دمج العراق في الاقتصاد العالمي. كما أن القيمة الحقيقية لأي إصلاح هي الوصول إلى الفئات الفقيرة المهمشة وإنقاذها من براثن الفقر وزرع الاطمئنان في نفوس العوائل عبر توسعة الشمول بالحماية الاجتماعية
إضافة إلى ما تحقق في مجال تنويع الاقتصاد عبر ازدياد حجم الاقتصاد غير النفطي، وازدادت العوائد الجمركية بنسبة 128%، وتراجعت نسبة التضخم السنوية إلى 2.7% بعد أن كانت بمقدار الضعف قبل سنتين فقط. وعلى صعيد المنطقة بما فيها من صراعات واضطرابات تمتد لعشرات السنين في أسبابها، أبقينا العراق بعيداً عن هذه الصراعات، بل وأكثر من هذا، فقد صار العراق محطة لصناعة أسباب الاستقرار، يحصل هذا إلى جانب الحفاظ على المواقف المبدئية الثابتة للعراق، وهي مواقف يتبناها شعبنا بكل أطيافه، خاصة الموقف من القضية الفلسطينية وحق الفلسطينيين في أرضهم وتاريخهم، فضلاً عن اتخاذ مواقف حازمة على جميع الصعد الدولية من عدوان كيان الاحتلال على غزة ولبنان. ولا يفوتنا أن نؤكد مواجهتنا لتحديات التغيرات المناخية ومواجهة تقلبات الأسواق العالمية وأزمة الغذاء في العالم، رغم أن العراق انطلق واثقا في ملفات الزراعة وضمان الأمن الغذائي وتحقيق الاكتفاء الذاتي. ونحن على ثقة بقدرة العراق على مواجهة التحديات، لأننا ماضون في تأسيس مقومات الدولة القوية ومنظومة الحكم المسؤولة في ظل اقتصاد يسعى إلى التنوع والتجديد، والعراق مستعد لأن يكون شريكاً موثوقاً وعنصراً مساهماً وفعالاً في الاستقرار الإقليمي. أكرر شكري الجزيل للجامعة الأمريكية السليمانية وإلى أخي الدكتور برهم صالح رئيس الجمهورية السابق على هذه الدعوة الكريمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روج باش، صباح الخير، أهلا وسهلا بجامعتنا. أتشرف أني على مجلس أمناء هذه الجامعة العريقة، وأيضا أتشرف بإدارة هذه الجلسة مع سيد رئيس الوزراء. حضرتك الآن طرقت إلى مواضيع عدة في خطابكم نشكركم عليه. أحب أسألكم، تحدثتم عن الدولة القوية، تقييمكم ما هو التحدي الأكبر تجاه بناء هذه الدولة القوية؟ شكرا جزيلا. أنا تركت بعض الملفات خارج الكلمة، ركزت على الحكومة وبرنامجها والمؤشرات اللي وددت أن أضع الجميع فيها. بالتأكيد الأسئلة المهمة سوف تترك لي هذا الحوار. الدولة القوية هي دولة المؤسسات التي تحترم الدستور والتي تضع مصلحة العراق والعراقيين فوق كل اعتبار. مثل ما تحدثنا أنه سنوات الحروب والحصار والإرهاب وعملية تأسيس عملية سياسية في نظام سياسي جديد، فترة طويلة 4 عقود عانى منها الشعب العراقي الكثير. وعندما يستذكر ويتأمل السياسات الخاطئة في هذه الحقبة بالتأكيد يشعر بالمرارة، الأمر الذي وصلنا إلى مرحلة أنه فقد الشعب العراقي الثقة بهذا النظام السياسي كنظام يقدم له الحياة الكريمة. التحدي هو كيف نكسب ونعيد هذه الثقة حتى نصل إلى هذه الدولة القوية القائمة على مبدأ المواطنة واحترام حقوق جميع أبناء الشعب العراقي بكل مكوناتهم وأطيافهم.
تحدثتم عن طبعا النظام السياسي ومن ميزات العراق الآن أنه تكون عندنا دورات انتخابية ويتم تداول سلمي للسلطة. هذه من الأشياء اللي يفتخر بها العراقيين. فأولا أحب أسألكم، تم تحديد موعد الانتخابات، حضرتك راح ترشح بالانتخابات؟ أكيد. على الأقل بعض الصالة راح يصوتون لحضرتك يبدو. نعم. طيب نحب نسألكم عن التحالفات، يعني دائما في هناك أسئلة عن بناء التحالفات ما قبل، طبعا هناك موعد محدد للإعلان عن التحالفات السياسية، ولكن نرى أن الناخب العراقي أحيانا يرى أنه نتيجة الانتخابات لا تؤدي إلى تشكيل الحكومة، ولهذا السبب نشوف أنه نسبة مشاركة الناخبين كل دورة تتراجع عن اللي سابقة. فكيف يمكن إقناع الناخب العراقي مثل ما حضرتك تفضلت أنه العراقي يكون عنده الثقة بالدولة ولكن أيضا الثقة بالعملية السياسية، وأنه صوته يؤدي إلى نتيجة حكومة بناء على التصويت؟ موعد الانتخابات تم تحديده والحكومة ملتزمة بهذا الموعد الدستوري وسوف تهيئ كل متطلبات إنجاح العملية الانتخابية. هذا جزء من التزامنا، هذا أولا. ثانيا علينا أن نفهم أنه عملية كسر الإحباط الشعبي تتم من خلال المشاركة، ومقدمات هذه المشاركة يجب أن يكون فرز لما موجود، لا عملية لتدوير مشاريع الفشل والفساد والتي لم يجني منها العراق شيء. أعتقد وأتحدث بثقة أن هذه الحكومة وبدعم من القوى الوطنية اللي شكلت هذه الحكومة خلاف إدارة الدولة والإطار التنسيقي استطاعت أن تقدم رسالة إيجابية للشعب العراقي أن هناك مشروع إصلاح. اليوم الانتخابات ليست استحقاق انتخابي بقدر ما هي فرصة لدعم مشروع إصلاحي نهضوي يخدم العراق والعراقيين. نحن كمتحدث عددنا العدة لمشروع سياسي مكمل لما بدأناه، ونستطيع أن نتحدث عن منجز وعن أهداف وعن خطوات حقيقية ساهمت في خلق هذا الجو من التفاؤل. برنامجنا القادم قطعا سوف يكون مكمل لهذا البرنامج الذي بدأناه في هذه الحكومة بمعية شركائنا السياسيين. تبقى المشاركة الفاعلة من قبل المواطنين عامل أساسي ومهم في تحقيق التغيير المنشود إن شاء الله. إذا ستخوضون الانتخابات نفس التحالف اللي كان سابق، ما راح يتم تغيير؟ سوف تنضج عملية التحالفات في الأيام القريبة القادمة وتعلن إن شاء الله. العلاقات بين بغداد والإقليم حضرتك تطرقت لها الآن أيضا وبذلتم جهود بهذا الشيء، كيف تقيم اليوم العلاقة بين بغداد وإقليم كردستان؟ لأول مرة تنتقل هذه العلاقة بين بغداد وأربيل من السياسات والحوارات المتشنجة ذات الطابع السياسي إلى حوارات ذات طابع فني قانوني. نختلف نتفق في تفسير هذا القانون، في هذه المادة، في هذا الاستحقاق، لكن في أجواء ملؤها الرغبة والإرادة والإصرار على معالجة المشاكل، وقد استطعنا تجاوز الكثير من التحديات. قيادة الإقليم الرسمية والسياسية بكل أطيافها هم شركاء حقيقيون معنا في هذا المشوار، مشوار بناء الدولة ومواجهة مختلف التحديات اللي مرت على البلد خلال هذه الفترة الماضية. سنوات نتحدث عن قانون النفط والغاز، ولكن الآن دخلنا بفكر أو الحملات الانتخابية، ممكن يتم تمرير قانون النفط والغاز ولا أيضا راح يتأجل للدورة المقبلة؟ احنا بدأنا بدايات في مناقشة هذا القانون على مستوى السياسي والفني، كان يفترض أن يتم إكمال هذه النقاشات. قانون النفط والغاز وفق الدستور الذي يعتبر هذه الثروة هي ملك لكل العراقيين،
بإمكانهم الاستفادة من هذه الثروة بشكل مباشر أو غير مباشر، أصبح ضرورة ملحة لتوزيع الصلاحيات وأيضا توفير البيئة للمزيد من الاستثمارات. العراق اليوم البلد الثاني على مستوى أوبك، من المهم أن تكون لديهم بيئة قانونية رصينة ينطلق فيها لتنمية هذا القطاع والوصول إلى الاستخدام الأمثل لهذه الثروة. للأسف ظروف البرلمان التي مر بها في المرحلة الماضية وأولوياته في التشريعات حال دون أن نمضي في تشريع هذا القانون المهم، وسوف نحاول بما تبقى من فترة العمل. يعني ستسعون لتمرير قانون أكيد. قبل الانتخابات؟ نحن جادون في تشريع كل المتطلبات مهيئة، المسودة التي وضعت كمادة للنقاش مثل ما ذكرت. شكلنا لجنة سياسية ولجنة فنية وعقدت عدة جلسات ثم توقفت، نامل أن تستأنف قريبا. ماذا عن قانون الحشد الشعبي؟ قانون يتعلق بمؤسسة أمنية مهمة قدمت الكثير من التضحيات في مقارعة الإرهاب، وهي جزء أساسي من المنظومة الأمنية للعراق. هذه الحكومة وضعت في برنامجها، أنا دائما أكرر البرنامج لأنه جزء من إشكالات العلاقة بين المواطن والطبقة السياسية، هو أن نأتي بوعود وتنتهي. هذه الحكومة نستطيع أن ندعي وبكل ثقة عملنا على البرنامج بكل مستهدفات. كان واحد من هذه المستهدفات المهمة اللي هو تنظيم وضع المؤسسات الأمنية وحصر السلاح وتشريع القوانين لأجهزة أمنية كانت تعمل بدون قوانين. جهاز المخابرات الوطني بدون قانون، جهاز الأمن الوطني بدون قانون. قانون الحشد الشعبي كان عبارة عن سطرين في ظروف الكل يعرف تفاصيلها. آن الأوان ضمن مفهوم اللي نتبناه واللي على أساسه شكلنا لجنة برئاستنا للإصلاح المؤسسات الأمني أن نوجد هذه التشريعات حتى تنظم هذه المؤسسات بالشكل الصحيح. هذا المشروع هو ينظم الهيكلية، يوضح المهام والأهداف، ويرسم واقع عمل التشكيلات في هذه المؤسسة الأمنية. تم إعداده ودراسته بشكل مستفيض مع مجلس الدولة، نوقش في مجلس الوزراء بوجود رئاسة هيئة الحشد، وتم إرساله إلى مجلس النواب الذي بادر بقراءته القراءة الأولى. القانون الثاني هو اللي ينظم حقوق هؤلاء المقاتلين، امتيازاتهم. كانوا يعملون بدون حقوق بدون امتيازات، وهم يقدمون جهد وتضحيات في سبيل المحافظة على الأمن واستقرار العالم. يعني القانون يمر بهذه أثناء دورة هذه الدورة البرلمانية، ولكن هناك بعض الاختلافات حول كيفية سن قانون الحشد الشعبي وأيضا قوانين أخرى. كيف ممكن سد هذه الفجوة ونحن دخلنا فترة حملة انتخابية؟ أعتقد لا يوجد اعتراض من القوى السياسية على أهمية تنظيم الأجهزة الأمنية وتشريع قوانين لها. بالعكس، هذه خطوة إصلاحية ومؤسساتية، وهذا اليوم نعيد ونكرر هذا جهاز أمني جزء من المنظومة الأمنية العراقية، يخضع لأوامر القائد العام للقوات المسلحة من أجل تنظيمه، من أجل معالجة كل الملاحظات اللي لدى البعض وعدنا احنا مأشريها. يجب أن نذهب بهذه التشريعات التي تنظم عمل هذه الأجهزة. إذا كانت هناك من ملاحظات ممكن نقاش حولها، هناك قراءة ثانية، هناك مجال واسع أمام القوى السياسية في البرلمان أن تناقش وتجاوب على المخاوف. أنا بتقديري جزء من الحالة السلبية التي ترسم على المشهد العراقي للأسف هي تخرج من هنا من داخل العراق، في تشويش على أي صورة على أي خطوة إصلاحية يحاول بهذا الضخ من المعلومات السلبية وإدخالها في نظريات تربك المشهد، وإلا هي
وإحنا لجنة الأمن والدفاع والحكومة صوتنا على قانونين لجهاز المخابرات وجهاز الأمن الوطني، وأيضا هذا جهاز أمني. وين المشكلة في هذا الأمر؟ الوضع الأمني بالبلد هل ما زال يستدعي بقاء القوات الأمريكية؟ طبعا الوضع الأمني ولله الحمد هو الأفضل، وهذا لم يأتي من فراغ، وإنما جاء من خلال منهجية عمل. أكيد بعد التضحيات الغالية اللي قدمها أبناء الشعب العراقي من كل المكونات وأطيافه، لكن هذه الحكومة بدأت بمنهجية واضحة للحفاظ على هذه الاستمرارية للأمن، وشهدنا استقرار وقدرة واضحة على مستوى التخطيط العملياتي والاستخباري لأجهزتنا الأمنية. وجود الأصدقاء في التحالف الدولي في نطاق الاستشارة، كل العمليات الأمنية نفذت من قبل أجهزتنا الأمنية في ملاحقة الإرهابيين، وكان آخرهم الإرهابي أبو خديجة. علاقتنا مع التحالف الدولي هذه كانت أيضا ضمن البرنامج الحكومي التي اتفقت عليه القوى السياسية بإعادة ترتيب هذه العلاقة، وبدأنا الحوار بشكل واضح في 23 و 24، وذكرنا قلنا أنه العراق في 2023 2024 ليس العراق في 2014 عندما بادر إلى طلب الدعم الدولي. آن الأوان أن ننظم هذه العلاقة. وجود 86 دولة أجنبية بعنوان التحالف الدولي في العراق أعتقد يراد لتنظيم. كان هناك تفهم للأصدقاء، خضنا حوار معمق طيلة 7 أشهر، وصلنا إلى اتفاق لتنظيم إنهاء هذه المهمة خلال عامين تنتهي على مرحلتين، أيلول 25 وأيلول 26. ثم انتقلنا إلى حوارات ثنائية للتعاون الأمني الثنائي مع كل دول التحالف. الولايات المتحدة الأمريكية عقدنا المرحلة الثانية وبصدد المرحلة الثالثة. في زيارتي للمملكة المتحدة في لندن وقعنا على البيان الأمني المشترك مع فرنسا، أيضا لدينا بحث، وهكذا مع باقي الدول. الآن مع المستجدات التي حصلت في سوريا بالتأكيد نراقب نشاط داعش الذي تنامى بشكل واضح من خلال الأوضاع التي حصلت، ونجري حوار وتقييم مع إدارة التحالف الدولي لمواجهة هذه التهديدات. يبقى القول أن العراق عضو أصيل في التحالف الدولي، وسوف يستمر في وجوده مع الجهد الدولي لمواجهة الإرهاب وهذه الأفكار. حضرتك تطرقت طبعا للتطورات في سوريا ورح ننتقل لسوريا، بس أحب أسألكم هل يعني أن التطورات اللي تشهدوها ميدانيا قد يعني أن العراق بحاجة إلى بقاء القوات إلى ما بعد عام 26؟ أولا احنا ما نتحدث عن وجود قوات، وجود مستشارين. نعم، مستشارين في قواعد عسكرية عراقية. هذا الوجود أنا ذكرت صيغة التفاهم. تقييمنا للمشهد الأمني للمنطقة مستمر، وعلى أساسه نحدد الخطوات القادمة. ممتاز. طيب العراق يستضيف القمة العربية الشهر المقبل. ما هي أولوياتكم بالنسبة للقمة العربية؟ ماذا تتأملون أن يخرج بها القمة؟ هذا حدث مهم يليق ببغداد، حاضنة للحوارات العربية واستقبال الزعماء والرؤساء العرب في لحظة مفصلية مهمة في المنطقة. لن نبقى في دور المستضيف، وإنما سوف نمارس دور فاعل في صياغة مواقف وقرارات تعالج مختلف القضايا المتعلقة بالأمن والتنمية والاقتصاد. نجري ونعمل على استعدادات متواصلة لاستقبال هذا الحدث المهم الذي يؤكد عودة بغداد والعراق إلى ساحة التأثير العربي والإقليمي. هل الرئيس السوري أحمد الشرع مرحب به بحضور القمة؟ نعم، وجهت له دعوة رسمية وهو مرحب به للحضور والمشاركة في القمة العربية.
كيف تصفون اليوم موقع العراق بالوسط العربي؟ هذا الدور الذي يقوم به العراق مبني على سياسة اعتمدتها الحكومة، سياسة متوازنة في علاقات مع محيط العربي الذي يعتز به. علاقاتنا اليوم متميزة مع دول الخليج في شراكات اقتصادية، في تكامل في مشاريع الطاقة. بنفس الوقت لدينا تعاون ثنائي مع الأردن ومصر، ومشاريع أيضا اقتصادية. اليوم أيضا مهتمين بالوضع في سوريا، وندعم كل الجهود التي تدفع باتجاه الاستقرار. لسنا طرف في محاور أو صراعات. هذا ليس حياد سلبي بقدر ما هو سياسة توازن، وأيضا جزء من تقديم الأولويات الوطنية لبلدنا في هذه المرحلة. أسألكم عن التطورات الأخيرة اللي أيضا طرقتم بها في خطابكم عن المفاوضات الإيرانية الأمريكية. كيف تؤثر هذه التحولات، خلينا نقول، بين واشنطن وطهران على العراق، خصوصا أن العراق بادر سابقا في تقريب وجهات النظر بين طهران وواشنطن؟ هذا الحوار المباشر أو غير المباشر هو شأن بين الدولتين، لكن له تأثير بالتأكيد على المنطقة. وكان العراق من المبادرين بحكم العلاقة اللي تربطنا، العلاقة المتميزة مع الدولتين، في الدفع باتجاه الحوار كوسيلة للتفاهم بدلا من التصعيد الذي يؤثر على استقرار وأمن المنطقة. رحبنا بشكل رسمي بهذه الجولة الأولى، ونأمل أن تستمر بشكل يضمن المصداقية وتنفيذ الالتزامات المتبادلة. نتائج هذا الحوار قطعا سوف تكون إيجابية على مختلف دول المنطقة التي تحتاج إلى المزيد من الاستقرار والأمن والتنمية. علاقاتنا مع واشنطن، هون أنه إحنا بالجامعة الأمريكية في العراق ندمج بين الاثنين، كيف اليوم علاقتنا مع واشنطن وخصوصا مع الإدارة الأمريكية الجديدة؟ احنا أكدنا في أكثر من مناسبة على أن هذه العلاقة علاقة استراتيجية، والعراق حريص على تنمية هذه العلاقة ضمن إطارها المؤسساتي، من خلال اتفاقية الإطار الاستراتيجي، ومن خلال الانتقال الآن في العلاقة من التحالف الدولي إلى علاقة أمنية ثنائية نعمل على صياغتها بشكل مشترك. لدينا مجالات كبيرة في عدة ملفات ممكن أن تساهم في تنمية هذه العلاقة. استقبلنا قبل أيام وفد من أعضاء الكونغرس، وكذلك وفد كبير من رجال الأعمال والشركات، فضلا عن الشركات الموجودة أصلا في العراق وتعمل في مختلف المجالات. كذلك استقبلنا اتصالات من عدة مستويات، وبالتأكيد هناك حرص كبير على تعزيز وتنمية هذه العلاقة ومواجهة مختلف التحديات. سؤالي الأخير، كون أنه إحنا بالجامعة وهناك طلاب من الجامعة الأمريكية وغيرهم من الشباب العراقيين، رسالتكم للشباب العراقيين خصوصا من قد لا يشعر بنفس التفاؤل اللي نشهده، خلينا نقول، من بعض الجهات السياسية، شنو هي رسالتكم للشباب العراقي؟ يعني اليوم واضح نتائج التعداد السكاني الأخير الذي يشير إلى أن النسبة الأكبر هم الشباب في العراق. مثل ما ذكرت، اليوم الشباب هم الأساس للدولة العراقية في مواجهة تحديات المستقبل. أقول لشبابنا العراقي، هذا الشباب الشجاع المضحي اللي كان حاضر أمام استحقاقات الدولة في مختلف المجالات، مثل ما وقف وضحى من أجل الأمن والاستقرار، هو اليوم مطالب أن يبادر إلى وقفة مهمة في عملية البناء. بلدنا لديه من الفرص الكثيرة مع وجود التحديات، لكن هذه الفرص كفيلة بأن تخلق لنا عراق آمن ومستقر ينعم كل أبنائه بالرفاهية والعيش الكريم.
شكرا جزيلا دولة رئيس الوزراء لوقتكم، شكرا لاستماعكم. شكرا جزيلا. Thank you, Prime Minister. We now move to our next address, the plenary address. We now welcome to the stage President of the Kurdistan Region of Iraq. رئيس إقليم كردستان السيد نشيرفان برزاني. صباح الخير. دولة السيد محمد الشيع السوداني رئيس مجلس الوزراء العراق الاتحادي، الحضور الكرام، الضيوف الأعزاء من كل مكان، صباح الخير وأهلا وسهلا بكم جميعا. تغمرني السعادة اليوم ونحن نجتمع معا في مدينة السليمانية العريقة والحبيبة للمشاركة في هذا المنتدى. السليمانية كانت دائما منارة للفكر والثقافة والتعددية السياسية وقلعة شامخة للوطنية، وقد أصبح منتدى السليمانية منبرا مهما للحوار وتبادل الآراء حول القضايا الإقليمية والدولية. إنني أشد على يد أخي العزيز الدكتور برهم صالح وجميع منظمي هذا المنتدى والجامعة الأمريكية في العراق السليمانية، وأنا أيضا واثق بأنني أوجه شكري الخاص للسيد بلال لهذه الدعوة الكريمة التي وجهت إليه، وأنا أشكره وأقدره، وهو يحتل مرتبة رئيس الجامعة وأنتم تعقدون هذا المنتدى. أنا واثق بأن منتداكم سيخرج بنتائج إيجابية في سياق إسراء الحوار بشأن القضايا وصياغة أفكار إبداعية للتعامل مع التحديات. الحضور الكرام، ينعقد هذا المنتدى في وقت يشهد فيه العالم مجموعة من التغييرات الجيوسياسية الكبرى التي تغير بدورها طبيعة العلاقات الدولية، وقد تحدث تغييرات في بعض التوازنات الإقليمية والعالمية. الحروب والصراعات في أماكن مثل أوكرانيا وغزة، وتصاعد وتيرة المنافسة الاقتصادية بين القوى العظمى كلها يؤثر على منطقتنا أيضا. وفي نفس الوقت يواجه العالم حاليا تحديات مشتركة، خاصة في مجال التغيير المناخي الذي يمثل خطرا على الأمن الغذائي والهجرة والإرهاب والعديد من المخاطر الأخرى التي تهدد حاضر ومستقبل العالم والبشرية. هذه التأثيرات تترأى لنا بوضوح في العديد من المناطق في العراق، حيث اضطر الآلاف إلى تغيير أماكن إقامتهم نتيجة شحة المياه. نحن في إقليم كردستان نؤمن بأهمية التعاون والعمل المشترك والتنسيق الدولي لمواجهة هذه التحديات، ونعتقد أن على المجتمع الدولي أن يتحمل مسؤوليته المشتركة تجاه القضايا العالمية التي تهم البشرية جمعاء. في خضم كل هذه التحديات كلها يسرنا أن نلمس تطورات إيجابية في المنطقة من أجل تحقيق السلام. ما شهدته تركيا مؤخرا من سعي باتجاه تحقيق السلام هو عملية وفرصة تاريخية، ونحن نؤكد على ترحيبنا ودعمنا لإنجاحه بكل الطرق. هذه فرصة لتعزيز الاستقرار في المنطقة وفتح صفحة جديدة من التعاون البناء الذي سيعود بالنفع والفائدة على المنطقة برمتها. إن السلام قوة، والسعي للسلام هو نهج للمؤمنين به والأقوياء.
ليس في السلام هزيمة لأحد، بل يكون الجميع فيه منتصرين وتزدهر البلدان المنطقة في ظله، فقوة السلام أشد من قوة كل الحروب. إن الكرد وشعب كردستان بشكل عام محبون للسلام، وكلما كان هناك بصيص للأمل من أجل السلام في أي وقت وفي أي مكان رحب به شعب كردستان دائما. على كل فرد ومنظمة سياسية في كردستان يؤمن بهذا النهج وبهذه الإرادة لدى شعب كردستان. إن اتفاق جميع أحزاب الأطراف الكردستانية على المطلب السلمي لحل القضية الكردية في سوريا هو مبعث للسرور، وقد اتخذوا خطوات جيدة في هذا الاتجاه من خلال توحيد مطالبهم. نأمل أن نتمكن مع الحكومة السورية من بناء سوريا ديمقراطية تضمن حقوق جميع القوميات والمكونات لتصبح مصدرا للاستقرار في المنطقة. يجب أن تكون الحكومة السورية معبرة عن جميع مكونات البلاد بدون تمييز، وأن تضمن مشاركة وحقوق الجميع فيها. أيتها السيدات والسادة، أثبت إقليم كردستان دوما بأنه عامل أمان واستقرار، وبإمكانه أن يلعب دورا إيجابيا ومهما في تعزيز الأمن والسلام في المنطقة. من هنا وفي هذه المنتدى نؤكد التزام إقليم كردستان بمواصلة هذا الدور، وذلك من خلال تعزيز علاقاتنا مع الدول المجاورة والمجتمع الدولي على أساس الاحترام المتبادل والمصالح المشتركة. نحن نؤمن إيمانا جازما بالتكامل بين إقليم كردستان والعراق ودول المنطقة لتحقيق الاستقرار والتنمية المستدامة في جميع المجالات. فالتعاون والعمل المشترك بين إقليم كردستان والعراق وبينهما وبين الدول الجوار والمنطقة من أجل حل المشاكل وتحقيق السلام من خلال الدبلوماسية والحوار نحصل على فرص كبيرة أو ينتج فرص كبيرة أمام الشعوب ودول المنطقة لضمان حاضر ومستقبل أفضل. إن تطور إقليم كردستان كجزء من العراق مرتبط باستقرار العراق وتقدم إقليم كردستان، وتقدم إقليم كردستان قوة كبيرة للعراق. هذه الأمور غير قابل للتجزئة. أثبتت السنوات الأخيرة بجلاء إن تجاهل وإنكار حقوق الكرد وشعب كردستان لم ولن يؤدي إلا إلى الحرب والفوضى والدمار والمعاناة والتخلف للمنطقة وشعوبها. قدم لنا الماضي دروسا وعبر تاريخية، ولكن الزمن كان باهظا، ومفاده أن المحاولات العبثية لمحو الشعب في منطقة الشرق الأوسط تعداده عشرات الملايين يعيش في وطنه وعلى أرضه الأصلية لن تجلب أبدا الأمان والاستقرار للمنطقة، بل العكس تماما. ستبقى المنطقة دائما في مواجهة مصير واحتمالات مخيفة. لذلك وبعد هذا الماضي المرير نعتقد أن الوقت قد حان للالتفات بجدية إلى هذه القضية. علينا جميعا في هذه المنطقة أن نضع يد الصداقة في يد بعضنا البعض، ونحقق معا بروح التعايش والوئام وقبول الآخر والتعاون المشترك والتعايش السلمي والطوعي. سلاما دائما، سلاما يضمن مستقبلا مشرقا للجيل الحاضر ولأجيال المستقبل لجميع شعوب المنطقة، مستقبلا تكون فيه هذه المنطقة مركزا مهما للعالم والبشرية. ولهذا الغرض فإن الفرصة مواتية والظروف ملائمة في جميع البلدان التي يعيش فيها الكرد والقوميات الأخرى معا، وتربطهم علاقات تاريخية وقديمة تمتد لآلاف السنين، لكي يتم حل المشاكل في كل بلد وفقا لوضعه وطبيعته وخصوصيته وضمن حدوده، وذلك من خلال الحوار والتفاهم والطرق السلمية. عندها
تتحقق الطمأنينة والأمان والاستقرار الدائم كي يمضي الجميع معا نحو مستقبل آمن خالي من الخوف. الكرد كانت دوما من الشعوب الأصيلة والكبيرة في المنطقة، وبالسلام سيعزز كثيرا دور الكرد في تقدم المنطقة، وبالتالي ستتمتع دول المنطقة بقوة أكبر بكثير. أيها الحضور الكرام، هنا في إقليم كردستان وفيما يخص علاقاتنا مع الحكومة الاتحادية في بغداد، نؤكد التزامنا الثابت بالدستور العراقي كإطار لتنظيم هذه العلاقة. فنحن نعتقد أن الدستور بمبادئه المتمثلة في الفيدرالية والتعددية والشراكة والضامن الحقيقي لحقوق جميع مكونات العراق بدون تمييز. مع تقديم شكرنا وتقديرنا لجهود المبذولة من قبل رئيس الوزراء السيد محمد شياع السوداني، شهدت الفترة الأخيرة تقدما ملحوظا في حل القضايا بين أربيل وبغداد. إن رؤية السيد السوداني في تعزيز المشتركات وتقليل النقاط الخلافية هي رؤية صحيحة للحل. وأؤكد هنا على التنفيذ العاجل لقانون إعادة الملكية وتفعيل لجنة تنفيذ المادة 140 من الدستور العراقي. سنستمر من جانبنا في الحوار البناء مع الحكومة الاتحادية للوصول إلى حلول دائمة لجميع المشاكل بطريقة تخدم مصلحة العراق بجميع مكوناته وتضمن وتؤمن الحقوق والاستحقاقات الدستورية للجميع. أيها الكردستانيون الأعزاء، أيها الحضور الكرام، في ظل التحديات الحالية يجب تفعيل برلمان كردستان، ولهذا فإن المهمة الأولى للحزب الديمقراطي الكردستاني اتحاد الوطن الكردستاني والأطراف الفائزة في انتخابات برلمان كردستان الإسراع في تشكيل الكابينة الحكومية الجديدة لإقليم كردستان، وأن تكون حكومة تستجيب لتطلعات المواطنين وقادرة على التعامل بشكل مناسب مع التطورات والتحديات. وفي هذه المناسبة أود أن أجدد تهنئتي لأهالي مدينة الحلبجة الأعزاء بمناسبة استحداث محافظة حلبجة، وهنا شكرا لكم، أشكركم. فالشكر موجه لرئيس الوزراء الذي سعى بكل ما أمكن من أجل أن تتحول حلبجة إلى محافظة جديدة. أطمئنكم بأننا نعمل جميعا من أجل جعل هذا الأمر فرصة أخرى لتقديم المزيد من الخدمات لحلبجة وأبناء المنطقة. من الطبيعي في نهاية الكلمة وأنا هنا في مدينة السليمانية وبالنيابة عن جميع المشاركين أريد أن أهنئ العراق وأهنئ الدهوك بمناسبة فوز نادي دهوك ببطولة أندية الخليج. نباركهم ونهنئهم ونقول لهم بأنهم كانوا مدعاً للفخر للعراق وإقليم كردستان. شكرا جزيلا لكم وأهلا وسهلا بكم جميعا. شكرا جزيلا لك السيد الرئيس بارزاني. ندعو الآن المندوب الخاص أو رئيسة البعثة الأمم المتحدة اليونامية للعراق. Peace be upon you all. His Excellency Prime Minister Mohammed Shia al-Sudani,
Shervan Barzani. What is it? There is no translation? Okay. دولة رئيس مجلس الوزراء محمد شيع السوداني المحترم، فخامة رئيس إقليم كردستان شيرفان بارزاني، فخامة دكتور برهم صالح رئيس مجلس إدارة الجامعة، سيد عمار الحكيم المحترم، أصحاب المعالي والسعادة، السيدات والسادة المحترمين، الأخ العزيز أرفال طلباني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشارككم أعمال منتدى السليمانية نيابة عن الأمين العام للأمم المتحدة، والذي يشكركم على هذه الدعوة، متمنيا لكم نقاشا وحوارا مثمرا وبناء ومعمقا حول الأوضاع في منطقة الشرق الأوسط وحول العراق حاضرا ومستقبلا. ولا تفوتني الفرصة هنا أن أسجل تقديرنا للجهات الراعية والشركاء المحليين لملتقى السليمانية، وأخص بالذكر فخامة الدكتور برهم صالح وكذلك الدكتور بلال، وخصوصا للتسهيلات التي من شأنها أن تسهم وتسهل المشاركة في المنتدى في أحضان هذه المدينة التاريخية الجميلة والمضيافة السليمانية. وأؤكد إعجابي بالاقتباس الذي ذكر للسيد هشام زيباري بأن هذا الملتقى هو دافوس الشرق الأوسط. السيدات والسادة المحترمين، في الشرق الأوسط لدينا عادة دأبنا عليها باستهلال الخطابات بالتصريح أن الأوقات التي نعيشها غير مسبوقة، بيد أن السنوات القليلة الماضية جاءت كبيسة على منطقة الشرق الأوسط وعلى شعوب المنطقة بأكملها بكل ما تحمله للأسف الكلمة من معنى، وهو ما يقودنا إلى طرح ثلاثة تساؤلات. أولها: لما ذلك؟ ثانياً: وهل هناك خصوصية في الشرق الأوسط تجعله مختلفاً عن غيره من مناطق العالم؟ والسؤال الأهم والأبرز: هل من مجال لتغيير مثل هكذا واقع نحو شرق أوسط آمن ومستقر؟ تلك الأسئلة رغم أهميتها إلا أن المجال والوقت والمكان لا يتسع للإجابة عليها. وسأشير باللغة الإنجليزية إلى ما أود ذكره هنا. إن شعوب منطقة الشرق الأوسط تعبت من الصراعات، لقد تعبت دول وشعوب منطقة الشرق الأوسط من الصراعات ودوامة العنف التي لا تنتهي، والتي قلما نجد مثيلا لها في تاريخنا المعاصر. أما آن لشعوب منطقة الشرق الأوسط أن تنعم كغيرها من الشعوب العالم بالأمن والسلام والاستقرار. نحن لا نشير هنا للقضية الفلسطينية فحسب، بل لما يزيد عن 4 قرون من الاستعمار والاحتلال الأجنبي والتدخلات الخارجية والغضب، ما تسبب في إنهاك الشعوب، بل وخلق واقعاً جعل للأسف الشعوب تتعايش مع هكذا أوضاع سيئة بل وتتقبلها، مما أفقدها روح الأمل للخروج من هذه الدوامة. لقد بئتنا قبل سنوات بسيطة نطالع أطفالنا وأطفال العراق، أطفال غزة، يقتلون على مسمع ومرأى الجميع على شاشات التلفزيون وعبر وسائل التواصل الاجتماعي، كما طالعنا نساؤنا
وبناتنا من بعض المكونات وخصوصا اليزيديون يتم بيعهم كسلع على يد عصابات متطرفة. هذا لا يجوز، هذا غير مقبول. كل ذلك مبعث إحباط وقضاء على آمال وطموحات في منطقة الشرق الأوسط. نعم، آن الأوان لتضافر جهود المخلصين لرسم واقع جديد ملؤه الأمل، مستقبل يطلق العنان للقدرات الهائلة. وهناك قدرات هائلة لدى الشعوب في منطقة الشرق الأوسط، وبالأخص في العراق، منارة الحضارة البشرية. العراق كغيره من دول منطقة الشرق الأوسط نال نصيبه من الأزمات والصراعات بسبب مشاريع داخلية وخارجية. رسالتنا لكم في العراق بأن تحافظوا على اللحمة الوطنية وتنؤوا بأنفسكم عن الخلافات والفرقة والشقاق، وتلتموا حول قياداتكم المخصبصة التي تسعى إلى نقل هذا البلد إلى مرحلة جديدة آمنة ملؤها الاستقرار والأمل والوجود للجميع، ونبذ المشاريع الطائفية الإقصائية تلك التي مصدرها وبعضها خارجي، واحترام المكونات، جميع المكونات، والتي تعكس التاريخ العريق والثري والمتنوع لهذا البلد، والمضي قدما بخطى ثابتة نحو المستقبل، حيث دولة المؤسسات، دولة القانون، ودولة الكفاءات، سلطة القانون، حيث لا خوف ولا تعدي على حقوق وكرامة أي مواطن عراقي. السيدات والسادة المحترمين، التغيير سنة من سنن الكون، والعراق على مدى التاريخ شهد العديد من التحولات والتغييرات، لكن بأيديكم تستطيعون أن تجعلوا هذه التحولات إيجابية وتقللوا من تأثيراتها السلبية على العراق وعلى الشعب العراقي. تحدث اليوم دولة رئيس الوزراء بكل صراحة أن العراق مقبل على إصلاحات جريئة. هذه نقطة أساسية أحييك دولة رئيس الوزراء عليها. وقد أشار كذلك رئيس الوزراء إلى ضرورة تقديم الأولويات الوطنية. ولا يخالجني أدنى شك أن أمام العراق فرصة سانحة لاستعادة دوره الحضاري في منطقة الشرق الأوسط، ولا يوجد هناك ما يحول دون ذلك. العراق فريد بمكوناته، بموقعه، بموارده، بطموحات قياداته، بشعبه. آن الأوان لأن يضع العراق خطوطاً وطنية لمستقبل يخدم العراقيين بالدرجة الأولى، ويبعد هذا البلد عن التجاذبات الإقليمية والدولية. حقيقة مثل هكذا مشروع وطني بدأ يتشكل، ونأمل بأن يستمر. فالعراق اليوم مختلف عن العراق منذ سنوات خلت، وبالتالي لا بد من المحافظة على المكتسبات. ثمة أمور كثيرة على المحك، والدول تتعرض لتحديات، لكن بقدرة قياداتها بالتلاحم والتكاتف بين الشعب والقيادة، هذه الأمور وهذه التحديات يتم مواجهتها بتربة صلبة. وأشير بأنه لا يمكن المخاطرة بكل المكاسب وبعد كل هذه التحديات التي دفع ثمنها الشعب العراقي. وكانت بعثة الأمم المتحدة جزءاً من هذه المسيرة وجزءاً من هذه التضحيات.
وأود أن أشير بكل فخر إلى أن مهمة بعثة اليونامي ستأتي إلى نهاية خلال هذا العام. لقد انتقل العراق إلى مرحلة لا يحتاج إلى مثل هذه البعثة، بل يحتاج إلى خدمات من قبل الوكالات المتخصصة، ونحن شركاء مع الحكومة العراقية في ذلك. هذه نقطة أود أن أؤكد عليها تماما. وعلى الرغم من أننا سنختم مهمتنا السياسية هنا في العراق، إلا أن مسيرة العراق مستمرة، ونحن على ثقة لأن العراقيون كل العراقيون سيواصلون السير على طريق بناء السلام والتنمية المستدامة وترسيخ دعائم ومرتكزات دولة القانون بما يخدم العراق والعراقيون أولا وأخيرا. ولا ننسى أن العراق أمام استحقاق دستوري هام هذا العام، وهو الانتخابات المقررة في تشرين الثاني القادم، وهو استحقاق نعمل جميعا على نجاحه وإخراجه في شكل ممكن وناجح. نجاح العراق في هذا الاستحقاق مهم لتثبيت مسيرة التنمية والإصلاح. وختاما وليس نهاية، أؤكد على أن العراق ليس فقط بحاجة إلى استقرار المنطقة، بل أن استقرار المنطقة بحاجة إلى عراق فاعل ومتصالح ومنفتح ومتماسك يلعب دوره الطبيعي في وضع منظومة إقليمية جديدة قوامها التعاون، التنمية وحسن الجوار والأمن والاستقرار للجميع. واسمحوا لي أن أختم حديثي هذا بالإشارة إلى أنني استلمت هذا الكتاب من صديقي وأخي هنا الكاردينال لويس رافائيل ساكو، وقد تصفحت فيه ووجدت هناك إشارة تقول: واليوم ليس لنا مستقبل إلا عندما نعيش معا بوئام ونعمل كشركاء في الإنسانية والوطن من أجل إيجاد حلول مستدامة عبر الحوار والتفاهم. علينا أن نؤكد بجرأة وصراحة على المشترك بيننا، ونعترف بالمختلف بصدق على قاعدة أن الله خلقنا مختلفين لنتحابب ونتعاون. لذلك وقبل أن أختم كلامي أود أن ألقي التحية الخالصة على زعيم ليس موجودا حاليا أمامنا، والذي أقدر له وأكن له كل الاحترام، الأستاذ والزعيم مسعود برزاني. شكرا جزيلا سيد الحسن. والآن سوف ننتقل إلى الجلسة التالية، وينضم لنا محمود البرواري المقدم التلفزيوني ليتفضل إلى المنصة. والآن سوف ننتقل إلى الجلسة الحوارية المنفردة مع السيد عمار الحكيم ليتفضل إلى المنصة.
بسم الله الرحمن الرحيم. حقيقة شكر واجب قبل أن نبدأ، فليسمح لي سماحة السيد للدكتور برهم صالح الذي حول هذا المكان إلى قلب وعقل، قلب قادر أن يتسع لكل هذه العقول والوجوه، وعقل قادر أن يسمح لنا بأن نمارس التفكير في وقت لا نجاة سوى التفكير. حضرتي معالي دولة الرئيس وكل الحضور الكريم، المنطقة في عين العاصفة، ولا نجاة سوى بتفكير جديد، والتفكير الجديد يستند على العقلية والعقلنة السياسية في هذا التوقيت. ومن هنا سأبدأ من هذا المحور الكبير، فليسمح لي سماحة السيد عمار الحكيم، وهو محور الإقليمي. وطبعا كعادتنا في الإعلام نعرف ضيوفنا، فكيف نعرف الضيوف ونحن ضيوف؟ فهم أهلك وأحباؤك، أعلم بك منا، وأنت قامة كبيرة وغنية عن التعريف. المنطقة، سأبدأ من المحور الأول وهو الحوار ما بين إيران وما بين أمريكا. انتهت الجولة الأولى والجولة القادمة يوم السبت، والاشتراطات واضحة للعيان. وسأنطلق من كلمة لدولة الرئيس، وهو أن العراق يحتاج إلى تغيرات كبيرة وإجراءات كبيرة، وإجراءات الكبيرة تحتاج إلى شركاء، وأنتم شركاء. وبالتالي ما هو دوركم كشركاء في إحلال دولة القانون فيما يتعلق باشتراطات أمريكية ومتطلبات إقليمية في نفس التوقيت تجاه ما يمكن أن نسميه فصائل، تكوينات في الداخل العراقي في هذا التوقيت؟ وماذا لو فشلت هذه المفاوضات ما بين إيران وما بين أمريكا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شكري وتقديري لسيادتكم لراعي هذا الاجتماع المهم والكبير، فخامة الدكتور برهم صالح. التحية لدولة الرئيس السوداني، فخامة الرئيس البرزاني، وأصحاب المعالي والسيادة، نيافة الكاردينال، جميع السادة والسيدات الحضور. بالحقيقة كما تشيرون، قدرنا في العراق جارة كبيرة مسلمة تربطنا بها ما يقرب من 1500 كيلومتر، ومشتركات ثقافية واقتصادية واجتماعية واسعة وكبيرة، وطرف دولي كان له دور أساسي في إسقاط الدكتاتورية ومساعدة العراقيين لبناء التجربة السياسية الجديدة. وحاجة العراق في خلق التوازن بين الأخ القريب المجاور والصديق البعيد. والصديق أنت من تختاره، هو الأخ من يحدده القدر. فالجمع بين هذين الأمرين كان في غاية الصعوبة في التجربة العراقية على مدار عقدين من الزمن، ولكن كلاهما التواصل معهما ضرورة بحكم طبيعة المصالح العراقية. لذلك كان والدي المرحوم سيد عبد العزيز الحكيم أول من دعا إلى حوار أمريكي إيراني في الشأن العراقي في عام 2007، ولأول مرة يحصل هذا الحوار على أرض بغداد وبشكل رسمي ومعلن بين الطرفين فيما يخص الملف العراقي. واستمر هذا الملف، كلما توترت العلاقة بين البلدين كان العراق أول المتضررين، وكلما خفت وحصل نوع من التفاهم كان العراق أول المستفيدين. لذلك اليوم مثل هذا الحوار الذي يجري والرسائل الإيجابية التي أطلقها الوفدين بعد اللقاء تعطي بارقة أمل للمنطقة بشكل عام وللعراق بشكل خاص، في أن كلا الطرفين إذا راعوا الخطوط الحمراء لبعضهما للآخر سيكون بمقدورهم الوصول إلى نتيجة. وبالحقيقة لا خيار سوى خيار الحوار، لأن الخيارات الأخرى ستكون ضريبتها جدا كبيرة على البلدين وعلى المنطقة بشكل عام. ولا أعتقد أن في أولويات كلا البلدين الذهاب إلى الحروب، وكل يريد أن يسجل لنفسه السلام ودوره في إحلال السلام في المنطقة وفي العالم. لذلك كلنا أمل في هذا الأمر. الحوار في جلسته الأولى كان فيه مراعاة للخطوط الحمر للطرفين، وهذا ما ولد تفاؤل
جيد نتمنى إن شاء الله أن يتعزز في الحوارات القادمة. العراق بحكم هذه العلاقة هناك بعض الالتباسات فيما يخص الوضع الاقتصادي، الغاز والنفط الإيراني، أو وجود بعض الفصائل الكريمة ودورها في مواجهة الإرهاب وداعش وما إلى ذلك سابقا. فنحن حريصون على أن نزيل هذه الالتباسات بشكل يعني هادئ وموضوعي، نحافظ فيه على مصالحنا الوطنية ونقدر الهواجس الدولية. طيب، لا فرار إلا بالدستور. دولة الرئيس تحدث على تكريس دولة القانون. دولة القانون يعني دستور، وأنتم أدرى بشؤون العراق. والحقيقة نحن حينما نناقش العراق لا نناقش العراق من أجل مصلحة العراق، لأن استقرار العراق هو استقرار المنطقة. شئنا ما بين، هذا عراق كبير في التاريخ وفي الحاضر. يعني حتى مواد الدستور، من يحكم العراق، الدستور أم العرف السياسي؟ كان العرف يحكم فترة كبيرة. ألم يأن الأوان بعد 20 عام من دستور 2005 أن نعطي للدستور حكما بعيد عن العرف السياسي؟ يعني المحاصصة ليست في الدستور، عرف سياسي. هناك مواد تحسم قصة الفصائل. المادة 9 من الدستور فقرة باء تحديدا تحرم تكوينات مسلحة خارج إطار القوات المسلحة. فلدينا كل ما يجعلنا نطبق دولة القانون ودولة الدستور، فما المانع؟ لا شك أننا جميعا معنيين بترسيخ سلطة القانون، وأن الدستور هو الأساس في أي بلد من البلدان. والأعراف السياسية ترقى لتكون قريبة من الأهمية الدستورية، حتى أن بعض البلدان ليس لديها دساتير مثل بريطانيا، وإنما العرف هو الذي يعمل. فالعرف الذي يتقاطع مع الدستور غير مقبول، لكن العرف اللي يكمل يعني تفاصيل أخرى لم ينص عليها الدستور ممكن أن تعتمد وتكون مكمل لذلك. لا شك أن السلطة يجب أن تكون السلطة العسكرية بيد الدولة حصرا، والسلاح يجب أن يحتكر بيد الدولة، هذا لا خلاف فيه. الكلام أننا مررنا بحروب طويلة وطاحنة، ومؤسسات الدولة لم تكن كافية لحماية البلاد بمفردها، فانبرى أناس ووقفوا وتحملوا الأعباء وأعطوا دماء، وتحقق الانتصار بفضل قواتنا المسلحة وأولئك الذين أصبحوا ضمن قواتنا المسلحة. وبالتالي بعد الحرب نحن نعمل بطريقة سلسة وهادئة في معالجة هذه الأمور وتكييفها وتنظيمها مع مؤسسات الدولة. البعض يتوقع أن الحلول تأتي بالكسر أو بإجراءات سريعة، ولكن هؤلاء ضحوا وأعطوا دماء، فلا يمكن التعامل معهم بمثل هذه الوسائل ولا تفضي إلى نتائج إيجابية. نحن نريد الاستقرار لبلادنا. لذلك عملية إقناع هذه الأطراف واندماجها بشكل سلس في الأجهزة الأمنية وفي مؤسسات الدولة كل يندرج ضمن هذا المسار. نعتقد منذ 2017 حيث أعلن العراق خالي من الاحتلال الداعشي إلى اليوم في 25 نحن قطعنا أشواط كبيرة جدا في تذويب هذه الأمور ضمن نسقها المؤسساتي الصحيح، وهذا المنهج يمكن أن يؤتي ثمار ونتائج كبيرة بخسائر قليلة. يقولون سماحة السيد التحرر السياسي يسبق تحرر اقتصادي. يعني كلمتك من رأسك حينما تكون لقمتك من فأسك. فما المانع أن يتم تنوع مصادر الطاقة؟ لما كل مصادر الطاقة في دولة معينة؟ دول الخليج لديها هذا الاستعداد الكبير في أن تكون سند وداعم للعراق، والقيادة السياسية الحقيقة موجودة منذ توليها تنفتح انفتاحا إقليميا عربيا خليجيا مصريا أردنيا، وهذا محسوب لها في هذا التوقيت. وبالتالي القرار الرسمي يحتاج دعم الشركاء، وأنتم شركاء في هذه المسألة. لا شك أننا ندعم بشكل واضح يعني تنويع مصادر المصالح العراقية مع دول المنطقة والعالم، مع البيئة المجتمع العربي، البيئة العربية، البيئة الإسلامية المحيطة بنا، تركيا، إيران، دول عربية، هذا قدرنا أن نتعامل، وثم البيئة الدولية. وفكرة التوازن في علاقاتنا الاقتصادية كما هو التوازن في علاقاتنا السياسية مسألة مطلوبة وأساسية. أنا شخصيا ليس لدي يعني وضوح لماذا على مدار عقدين من الزمن ذهبنا في وقت سابق إلى جولات تراخيص
ونظمنا عملية الإنتاج النفطي عبر الشركات الدولية، وكان في هذه الآبار غاز مصاحب وكان يحترق أمام أعيننا، فلما لم ندخله في العقود لنسيطر على ذلك الغاز ونصل إلى الاكتفاء الذاتي قبل سنين طويلة؟ ما عرفت السبب. الحقيقة أنا وجهت سؤالي لبعض الوزراء المختصين وأيضا ما تلقيت الإجابة الكافية، ولكن الشيء المفيد أن اليوم تحققت في هذه الحكومة في جولة التراخيص السادسة لعله تعاقدات تخص الغاز المصاحب أو الغاز الخاص الآبار الغازية، ونحن مقبلين على اكتفاء ذاتي في هذا الشأن. فيما مضى لعل الاتصال أنابيب الغاز بين الجمهورية الإسلامية والعراق كان الطريق الأيسر والأسهل يعني تدفق الطاقة وحل مشكلة الكهرباء، لكن مسموح لديكم قابلية الانفتاح يعني. وكان هناك استثناءات من الطرف الدولي من الولايات المتحدة بشكل خاص تسمح باستيراد الغاز من الجمهورية الإسلامية، ولذلك هذا ما تم بالفعل، ولكننا في طريق الوصول إلى الاكتفاء الذاتي وإن شاء الله التصدير في وقت لاحق. نقطة أخرى، سوريا الجديدة، سوريا الشقيقة العزيزة، خرجت بعض الأصوات حينما يحضر العراق الرسمي لاستضافة هذه القمة العربية التي تأتي في توقيت حاسم يذكرنا ب 1967 وقمة الخرطوم لاءات 3. فالقمة القادمة تتشابه مع قمة الخرطوم في أهميتها بعد هزيمة 67، وبالتالي العراق يعني عليه مسؤولية كبيرة في هذه القمة. خرجت بعض الأصوات، أنا آسف نحن كإعلاميين رأيناها إحراجا للسياسي الرسمي العراقي، وهي أنها لا ترحب بالسيد أحمد الشرع. فكيف يمكن أن نفرق ما بين سوريا الدولة وسوريا الشخص؟ في الحقيقة الديمقراطية والحريات في بلادنا تسمح دائما بأن نسمع كل الآراء وكل الأصوات، ولكن من يريد أن يتعامل مع العراق عليه أن ينظر إلى الموقف الرسمي، موقف الدولة، وهو الذي يعتمد. القمم العربية تعقد في الدول المضيفة لقادة لم يحددهم المضيف، حددهم شعوبهم أو ظروف بلادهم، والدولة المضيفة توجه دعوة للقادة المعترف بهم في تلك البلدان، والعراق وجهت له دعوة في العديد من القمم في دول كان لديها تحفظات على هذا التغيير الديمقراطي الذي حصل بعد 2003 صحيح. وما منع من توجيه هذه الدعوة. فأعتقد هي سياق طبيعي أن الدولة المضيفة توجه الدعوة للقادة الدول العربية 22، وليس أن يتحكم الدولة المضيفة في من يدعو أو لا يدعو، وإنما توجه الدعوة للجميع، والعراق قام بهذا الدور بشكل طبيعي وتلقائي. ما زلنا نذكر كلمة الرئيس رحمة الله عليه جلال طلباني في جامعة الدول العربية بفصاحته العربية المعتادة في هذه المرحلة، وكان في خطابه يؤطر ويؤرخ لكل ما جرى بعد 2003. طيب، في نقطة أخرى، انتقل إلى الداخل. الانتخابات هل في وارد تغيير في القانون؟ باقي 6 أشهر أو أكثر قليلا، وبالتالي المفوضية العليا للانتخابات تحتاج 6 أشهر حتى. في وارد تغيير في القانون؟ وإن كان هناك تغيير، فما تلك المادة التي تود شخصيا ككيان سياسي فاعل في العراق أن تتغير يعني؟ بالحقيقة هذا القانون صرفنا أشهر طويلة من أجل تشريعه، ولم ينفذ في أي انتخابات لمجلس النواب سابقا. فحين يأتي الحديث عن تعديل قانون هو غير مجرب في انتخابات مجلس النواب، نعم جربناه في مجلس المحافظة. يصبح المطلب غريب، عادة التعديلات تأتي بعد تجارب معينة، فإذا كان تبين إخفاق معين أو إشكالية معينة تعمل القوى السياسية الكتل النيابية على ترميم هذا الإشكال. نحن لم ندخل انتخابات مجلس النواب بهذا القانون حتى يتبين أن فيه ثغرة، وانتخابات مجالس المحافظات كانت هي الأهدأ والأفضل والأقل في اتهامات الفساد أو عدم الرضا بالنتائج الانتخابية من قبل كل القوى التي حصلت على مزيد من المقاعد أو أقل من ذلك. من حصل على أي مقعد من المقاعد كان راضيا بما حصل، لسبب بسيط، أن هذا القانون يوجد توازن بين عدد الأصوات وعدد المقاعد.
فمن يحصل على 10% من الأصوات يأخذ 10% من المقاعد. قوانين الانتخابات يجب أن لا تعتمد على المغالبة وعلى الكسر الإيرادات وعلى تكتيكات يعني فنية تعطي للقوى السياسية أحجام غير أحجامها الواقعية كما حصل في 21. مقعد نيابي كان تسعيرته 100,000 صوت، نعم، ومقعد نيابي ثاني كان تسعيرته 12,000 صوت، فكأن مقعد يعادل 9 مقاعد. هذا لا يخلق التوازن الصحيح ولا يعبر عن الأحجام الواقعية للقوى السياسية على الأرض. لذلك نحن ندعم هذا القانون ونعتقد أنه عادل ومنصف، ولسنا مع مثل هذه التعديلات التي تأتي أحادية الرغبة ليس بتوافق وطني واسع. وفي وقت حرج والذهاب إلى أي تعديل قد يحرج المفوضية في إجراء الانتخابات في توقيتاتها. إذا تتغير الدوائر مثلا يحتاج إلى تبديل في سجل الناخبين وتفاصيل كثيرة أخرى، هذا قد ينعكس على توقيت الانتخابات ويعرض الموعد الدستوري للانتخابات إلى خطر. لذلك نحن مع أن نمضي في هذه الانتخابات بهذا القانون ونقيم النتائج، وإذا ما تطلب نجري تعديلات في وقت لاحق. في خصوصية في هذه الانتخابات تحسب لدولة الرئيس الحقيقة التعداد السكاني المهم وإعادة تنقية اللوائح والأسماء. 30 مليون ناخب عراقي هذه المرة، منافسة تكون شديدة جدا. ولكن أنا أسألك شخصيا، هل تراجعون أنفسكم في الوصول للناس؟ يعني أنا بالصدفة كنت أقرأ الآن حينما قبل أن تؤسس تيار الحكمة 2017 كان لديكم 30 مقعد، بعد كده المقاعد قلت، مع أنك أسست تيار الحكمة في إطار الوصول لشريحة أكبر من الشباب. اسمح لي، أكيد هناك شيء لم نستطع التواصل لشريحة كبيرة من الشباب. ما تلك الفجوة التي تشكلت بينكم كنخب سياسية وبين هذا الشباب الذي يرى نفسه بعيدا عن هذا؟ كيف تصلون وتراجعون أخطاءكم بين الحين والآخر؟ يعني يوم ما حصلنا على 30 مقعد 2014 نعم، كنا 31، كنا نحن مع المجلس الأعلى مع بدر مع حركة الجهاد والبناء كلنا في بودقة واحدة. والآن حين تنظر في كل العمليات الانتخابية السابقة إلى هذه القوى مجتمعة هي تحصل على أكثر من هذا الرقم، ولكن الحكمة بمفردها الآن يعني تقترب من أن تحصل على ما كان يحصل عليه كل هذه القوى مجتمعة في 2014. فمن هذه الناحية نحن نتقدم بخطى واثقة، لكن بالتأكيد حين تحصل حاجة لانبثاق كيان جديد وأنت تبتعد عن كيان آخر عريق وفيه ملابسات، ستكون هناك بعض العوارض كالعملية الجراحية التي يواجه فيها الإنسان بعض الشيء من الألم والمشاكل حتى يتعافى. نحن عبرنا من تلك المرحلة ودخلنا مرحلة التعافي بفضل الله. انتخابات مجالس المحافظات في 2023 كانت رسالة واضحة، حصلنا على 24 مقعد. تخططون ل 20 مقعد؟ سمعت 24 مقعد. تخططون في المستقبل ل 20 مقعد؟ نخطط لأكثر من ذلك. طيب، في نقطة الكتلة الأكبر، وأنا أسأل في إطار ألم يأن الأوان بعد للتفكير في الكتلة الأكبر بعد هذه السنوات الطويلة 20 سنة؟ نحن لدينا تعريف من المحكمة العليا الاتحادية العليا أنها الكتلة التي تشكلت بعد الانتخابات أو من قائمة أو من قائمتين. والحقيقة على مدار الفترة الماضية كانت هناك أخطاء بمعنى يضطر الفائزون لتشكيل تحالفات ويوقعوا مع بعض التزامات سياسية، وبالتالي يقولون إذا حضر الغرض بطل الفضل السياسي. والغرض لطالما عانى العراق من حضور الغرض وبطلان الفضل السياسي. وبالتالي أنا أسأل هنا، هل ممكن يعاد التفكير في الكتلة الأكبر مرة أخرى؟ بالحقيقة كل نظام سياسي فيه إيجابيات وفيه سلبيات، ليس لدينا خيار مثالي. إذا ذهبنا إلى النظام الرئاسي نكون أمام رئيس كامل الصلاحيات، هو يشكل حكومة، الناس تختار أحدهم يذهب إلى الرئاسة والآخر أو الآخرون يذهبون إلى بيوتهم وتنتهي القضية. ولكن هذا يعزز حالة المحورية للرئيس وما يمثل، وفي ظل تنوع المكونات في بلادنا ونحن خرجنا من حكم مركزي شديد
أساء إلى العراقيين، فكان هذا بالحقيقة مثار قلق. الذهاب إلى النظام البرلماني يعطي تشاركية، تمثيل بين القوى السياسية، ولكن اتخاذ القرار فيه صعب. 80 دولة في العالم تدار بهذا النظام، فهو يعزز التشاركية، يطمئن المكونات، ولكن يصعب اتخاذ القرار. فلا نستطيع أن نذهب إلى نظام برلماني للحصول على فوائده نتشكى من سلبياته. هذه عرفناها سلفا وقررنا هذا الأمر لنعزز التشاركية فيما بيننا. لكن يبقى في ظل هذا النظام البرلماني نحن أمام خيارين: خيار أن نذهب إلى تحالف وطني عابر للمكونات طولي، في كتلة كبيرة، تحالف كبير فيه شيعة وسنة وكرد ومسيح وإيزديين وتركمان وكل المكونات، وقائمة أخرى فيها أيضا كل المكونات ويتنافسون، والقائمة التي تحصل على أغلبية كبيرة بينهما هي التي تدير البلاد ويكون الجميع حاضرا فيها. هذا بالحقيقة أطروحة طرحناها في 2016 وحاولنا أن ننفذها في 2018، وشكلنا تحالف الإصلاح مع شركاء لنا التيار الصدري والدكتور العبادي وآخرين من القوى السنية الكريمة، وتشكل تحالف البناء في قبال ذلك. لكن تبين من خلال التجربة الواقعية أن المجتمع العراقي يحتاج، والقوى السياسية العراقية تحتاج إلى مزيد من الوقت لتنتظم في مثل هذه المشاريع التشاركية من هذا النوع. لذلك لا خيار لنا إلا أن نتعاطى مع الأمر الواقع، نعمل بهذا الشكل. وتفسير المحكمة يعطي فرصة إذا كتلة حازت على الأغلبية في الانتخابات أو أكثر من كتلة يحقق الأغلبية ما بعد الانتخابات، يمكن أن يكون هو الخيار. الوقت انتهى، لكن أريد منك تعليق سريع، وأستحضر هنا كلمة لمحمد عابد الجبري المفكر الكبير حينما نقد العقل العربي، وصل العقل السياسي وقال أزمة العقل السياسي العربي في الغنيمة وفي القبيلة، يعني العشيرة الصحبة هي الأزمة الكبرى، الغنيمة المصالح والقبيلة العشيرة. هل في خطة للتعامل مع هذه الآفات السياسية اللي موجودة في كل البلاد؟ استسمحك في عجالة لأنه مع تقديري لصاحب الرؤية، لكن القبيلة واقع منذ آلاف السنين، ومجتمعنا مجتمع عشائري وقبائلي. أن نعتبره مشكلة نناقض أنفسنا، هذا هو الحقيقة قبل أي نظرية سياسية. والغنيمة والمصلحة هو دافع وحافز ليحرك القوى السياسية ويحرك البشر بشكل عام. الناس تبحث عن مصلحة أخروية أو دنيوية، فأن نعتبر هذه هي العقبة وهي حوافز ودوافع فطرية في الإنسان، هذا أمر غير سليم. الوضع السياسة هي فن الممكن، يجب أن نرى هذه الواقعيات ونضع النظريات على أساس هذا الواقع، وليس أن ننتفض على حقائق ووقائع هي أكبر منا وأعرق منا وستبقى ونحن راحلون. سماحة السيد عمار الحكيم، أنا بشكرك لسعة صدرك، أرجو أن لا أكون قد تجاوزت وأن تسامحنا في أي تساؤلات. ومرة أخرى نثني على هذا المحفل الرائع العظيم وعلى العراق الكبير في الحاضر وفي التاريخ، والحكومة الإقليم نتمنى لهم دائما السداد والتوفيق. وشكرا جزيلا لسماحتك. شكرا جزيلا. Will the panelists for the first session please come to the stage?
Will the panelists for the first session please come to the stage? We'll begin in 2 minutes. هلا صعد المشاركين في هذه الجلسة الأولى إلى المنصة لو سمحتم. I'd like to welcome to the stage Dr. Maria أرحب بالدكتورة ماريا فانتابي، بدر السيف، وكذلك إنلاند، رنان منصور، سكري كروب، الآن سنبدأ الجلسة الحوارية الثانية. رجاء اتخذوا أماكنكم. سنبدأ الآن الجلسة الثانية. رجاء اجلسوا في أماكنكم. الجلسة التالية تحت عنوان منطقة الشرق الأوسط في ظل الإجراءات التغييرات التي تحصل في النظام العالمي. دكتورة ماريا تفضلي. طيب رجاء اتخذوا مقاعدكم، اجلسوا في مقاعدكم لبدء الجلسة الثانية تحت عنوان التغييرات الحاصلة في العالم في النظام العالمي. شكرا جزيلا لكم، وأنا سعيدة جدا باستضافتي للمرة الأولى ليس كمتحدثة بل كمديرة لهذه الجلسة، وأرحب بشكل خاص بالمتحدثين المميزين لمناقشة التغييرات الحاصلة في المنطقة. ونحن نعلم أنه خلال العام الماضي رأيتم وشهدتم الكثير من الأحداث والتغييرات الغير التي لم تكن موجودة، خاصة في العامين والنصف الماضيين. كان هنالك تغييرات كبيرة حدثت في المنطقة، مما أحدث تغييرا في المشاريع الموجودة في المنطقة، حيث هنالك مشاريع مختلفة تتنافس فيما بينها. هنالك طريقة لإسرائيل للتعامل من المنطقة، وأيضا هنالك إيران وكذلك وتركيا والدول الخليجية. ومن ناحية أخرى لدينا أنظمة مختلفة وكذلك والأزمات المختلفة، وكذلك العاملين الدوليين الذين يلعبون أدوارا مهمة في المنطقة. لذلك دعوني أبدأ من
لبدء بتوجيه الأسئلة حول هذه القضايا المهمة لفيكتوريا تايلر، نائب مساعد وزير الخارجية الأمريكية للعراق والإيران للمنطقة، مكتب شؤون الشرق الأدنى. في الحقيقة أود أن أبدأ معكم خاصة سيدة فيكتوريا، وأن أسألكم أن تعطونا بعض التحديثات والمعلومات حديثة حول مخفنا، خاصة وإن الإدارة الأمريكية الجديدة لديها النية لمنح الدبلوماسية فرصة لبدء المفاوضات والمحادثات حول صفقة الملف مع إيران. هل أعطيتنا بعض التحديثات والبيانات الحديثة حول ما يجري وأين نحن من هذه المفاوضات والمحادثات الجارية بشأن الملف النووي بين العراق والإيران؟ شكرا جزيلا. يعني أعتقد نحن في المراحل الأولية، والرئيس ترامب أوضح تماما بأن اعتراض الأمريكي موجود، وأمريكا حريصة على أن تمتلك إيران الأسلحة النووية، ولكن في نفس الوقت أمريكا هي مفتوحة لإجراء المناقشات والحوار واستخدام الوسائل الدبلوماسية مع إيران. إذا هنالك فرصة لمناقشة هذه القضايا مع إيران في مسقط في الأسبوع الماضي، وأعتقد أن هذه الفرصة هي فرصة إيجابية، ولكن لا زال أمامنا طريق طويل للمضي فيه، وخاصة بعد عشرات والمزيد من العقود، خاصة والعقد أو الاتفاق الأخير الذي تم توقيعه مع إيران، وكان هذا الأمر بناءً، وإن هنالك اتفاق على أن تكون هنالك محادثات أخرى تجرى في الأيام القادمة. عند ذاك ستكون هنالك معلومات، سنمتلك معلومات أخرى كبيرة وإطار العمل حول كيفية المضي في هذه المناقشات نحو الأمام. دعوني أن أسألك سؤالا آخر حول إطار العمل، لأن الرئيس ترامب كما يقول دائما أنه يريد أن يحصل على اتفاق أو صفقة أحسن. ما هو أو ما هي الخيارات من أجل الحصول على صفقة أفضل في هذه النقطة تحديدا؟ أعتقد أن نحن لازلنا في المراحل البدائية، ولا نستطيع أن نحدد تماما ماهية هذه المحادثات. الأيام القادمة ستساعدنا لتوضيح الطريق نحو الأمام في المضي في المحادثات، وأن هنالك قلق تشعر به الولايات المتحدة الأمريكية حول امتلاك إيران الأسلحة النووية التي والخطوات والأمور والأعمال التي تؤدي إلى تدهور الأوضاع الأمنية في المنطقة عبر المجاميع المرتزقة تشكيل المخاطر على أمن المواطنين في المناطق الأخرى في العالم. لذلك ممارسة أكثر الضغوطاتية ما زال حتى الآن جارية على أرض الواقع مع إجراء المناقشات مع إيران حول الاتفاق حول الملف النووي. فالولايات المتحدة والرئيس ترامب أيضا يبحثان عن الفرصة لمنع إيران الحصول على الموارد اللازمة لتأمين الموارد أو تأمين المال اللازم لهذه البرامج، وكذلك دفع المجاميع المرتزقة. لذلك إذا كان هنالك مساعية من أجل رفع العقوبات من أجل انعاش الاقتصادي على إيران أن تقف عن دعم هذه المجامع. نعم، ولكن هنالك بعض الأمور في بعض المراحل، يعني هنالك بعض المساحات وبعض المجاميع على سبيل المثال العراق التي أحيانا تقف ضد الحكومة العراقية. هناك سؤال يدور في خلي، وربما تكون هنالك مساحة لممارسة أكثر الضغوطات وكذلك الجهود الدبلوماسية من أجل الوصول إلى صفقة نووية. هذه الصفقة التي تشمل بعض العاملين والفاعلين الإقليميين التي ربما بإمكانهم أن يطلعوا أو يلعبوا دورا ويشاركوا في هذه المحادثات. أعتقد أن هذا الأمر يعتمد على كيفية قياس المحادثات ويعتمد على الخطوات التي ستخطوها إيران في المستقبل خلال هذه المحادثات الجارية. ولا شك وطبعا بأن إيران ستستمر
بدعم الميليشيات والمجامع المرتزقة. وهذا القلق ليس قلق الولايات المتحدة الأمريكية، بل هنالك دول في الإقليم وفي المنطقة تراودها نفس القلق وتشعر بالقلق، لأن إذا كان إيران تريد أن ترفع العقوبات الاقتصادية عليها أن تقف عن دعم هذه المجامع. إذا دعوني الآن أنتقل إلى السيد يعقوبيان، مدير العلاقات الدولية لمكتب رئيس الوزراء. وكذلك أود حقيقة أن أسألك سؤالا حول المبادرة التي أعلنتموها، خاصة المبادرة التي أعلنها السيد رئيس السوداني على هذه المنصة، وهو يتحدث عن المؤسسات الدولية، المؤسسات الحكومية، وكذلك تحدث عن العلاقات الخارجية والسياسة الخارجية. وأنتم تتحدثون عن العراق في ظل أوقات صعبة، والعراق في هذا الموقع الجيوستراتيجي في هذه اللحظة التاريخية، وهنالك عمليات كبيرة تجري في المنطقة. هل بإمكانك أن تقولي كيف تنتقلون أو تنقلون أو تتخطون هذه المراحل الصعبة، خاصة أن هنالك بعض المجاميع المسلحة حتى الآن خارج المؤسسات العراقية وخارج سيطرة الحكومة العراقية، وتبادر أحيانا للسياسة الخارجية للحكومة العراقية. هل لك أن تعطيني مختصرا حول كيفية المرور والتغلب على هذه الأوضاع الصعبة؟ الصوت ضعيف كلش. هذه هي العناصر المهمة للحكومة العراقية والأطراف السياسية الفائزة في الانتخابات التي تجتمع فيما بينها لمناقشة السياسات من أجل تنميد وتطوير الأوضاع والظروف الحالية. ومنذ اليوم الأول الصوت ضعيف كلش، ما أدري ليش. العراق واجهت في التي هدت العراق ومجمع المنطقة. هذا الأمر لم يكن بعيدا عنا وكنا متأثرين بهذه الظروف. لذلك الرئيس الوزراء العراقي مع التحالف الدولي حسب ما أرى يعني هذه الخطوات كانت خطوات مهمة من قبل الجانبين، والتي هذه الخطوات كانت ضد مصلحة أولئك الذين كانوا يريدون أن تنخرط العراق في هذه المشاكل. وعندما تقول هؤلاء الذين كانوا يعملوا من أجل مصلحتهم، بعض أفراد أو أعضاء التحالف الدولي الذي كانوا يريدون جر العراق إلى هذا الصراع، ولكن الحكومة العراقية لديها مسؤولية تجاه دعم قضية الشعب الفلسطيني، وكذلك المسؤولية لمواجهة المجامع الإرهابية. وعلينا أن نفهم بأن علينا نفهم تاريخ العراق كي نعرف وندرك هذه. العراق كانت دولة رائدة في المنطقة، الكثير من الدول والشعوب كانت تنظر إلى العراق كمثال، ولكن كان هنالك حروب وكذلك هجمات عسكرية. الكثير من العراقيين كانوا ينظرون إلى هذه الدولة بطريقة مختلفة، وهذه كانت من العوامل المشتركة. الشعب العراقي شاب يعني 30% من الشعب العراقي هم تحت سن 30. إذن
هؤلاء لديهم الإمكانية وكذلك الفرصة من أجل العمل، وسنكون بحاجة إلى الأمن والاستقرار من أجل منح المجال والفرصة لهؤلاء للعمل. لذلك هنالك بعض الحسابات للتحالف الدولي بالحكومة العراقية للعام أخيرا. الحكومة العراقية كان قادرة على تأمين الأمن والاستقرار. هل بإمكاني أن أسألك سؤالا سريعا في بعض النقاط؟ يعني كان هنالك بعض النقاط حول كيفية تغيير الأمور بسرعة، خاصة في سوريا في شهر ديسمبر. كيف خلال أشهر قليلة تم حدوث أو حدثت تغييرات هائلة وسريعة؟ كان هنالك مخاوف بأن أنه ستكون هنالك عمليات إسرائيلية في لبنان، وربما ستكون هنالك عمليات إسرائيلية في العراق. هل تعتقدون إلى أي مدى إذا ما حدثت هذه الهجمات أو الأعمال الهجومية، إذا ما حدثت هذه الهجمات أو العمليات الهجومية، كيف ستكون ردة الفعل؟ قبل كل شيء سيكون هذه دعوة للحرب، لأنه سيتم تهديدا للأمن والاستقرار في العراق في ظل مثل العراق لا تمثل أي تهديد عسكري ضد العراق. إذا هذه العملية ستكون بمثابة شن إعلان حرب على العراق، وهذه العملية إذا إعلان ستكون حربا يتم إعلانه ضد الشعب العراقي والحكومة العراقية، وخاصة استهداف البنية التحتية العراق. أعتقد أنني أقترب من المايك يعني بقدر استطاعتي. إذن هذا سؤال صريح وسيكون انتهاكا للقوانين الدولية، ونحن لا نتوقع ذلك ولن نقبله. وإذا ما حدث فسيكون لهذا الأمر تأثير على تدهور الأوضاع الأمنية والاستقرار في المنطقة، وستكون هنالك ردة فعل في جميع أنحاء المنطقة برمتها. والولايات المتحدة الأمريكية لعبوا دورا مهما خاصة في تلك المنطقة خلال فترة قصيرة. وأود أن أتحدث عن هذه النقطة، لأن الدولة العراقية والحكومة العراقية والتحالف الدولي في العراق يبذلون قصارى جهدهم لإبعاد وتجنب العراق من هذه الأمور وهذه الأسئلة وهذه القضايا لن تكون مقبولة. نقطة أخرى أود أن أوجه إليك سؤالا بشأنها. العلاقات الأمريكية والعراقية هي علاقات تاريخية، ولكن في نفس الوقت نستطيع أن نقول بأن هذه العلاقات تاريخية، وخاصة فهم كيفية التعاون بين الدولتين. أريد أن أسألك سؤالا متعلقا بالتغييرات التي حدثت في المنطقة مؤخرا. هل هنالك إعادة تفكير وإعادة تخطيط في المنطقة من قبل الرئيس الأمريكي، خاصة إذا ما وصلنا إلى 25 من شهر أيلول هذا العام؟ وبشكل مختصر، إلى أي مدى تعتقد أن هذا الأمر مهم لبقاء قوات التحالف الدولي في المنطقة من أجل الحفاظ على استقرار وأمن المنطقة لمواجهة عودة بقايا تنظيم داعش الإرهابي؟ هذه العلاقات هي علاقات مهمة. الولايات المتحدة الأمريكية كانت مسؤولة عن العمل من أجل القضاء على الدكتاتورية لكي تكون العراق مثالا ونموذجا للمنطقة للازدهار والأمن والاستقرار، وكذلك العودة إلى الساحة الدولية، وكذلك مشاركة بعض القيم الإنسانية المهمة. وهذه النقلة التي مهمة هي على الرغم من التعريفات. هذه التغييرات وهذه العمليات عادة ما تستغرق أوقات زمنية طويلة. أعتقد أن العراق قد خطت خطوات كبيرة واستطاعت أن تمر بأشواط كبيرة، وكان الولايات المتحدة الأمريكية مشاركة في دعم العراق من أجل
جعل هذه الانتقالات الناجحة. أعتقد أن هذا الأمر مهم بالنسبة للعراق وتم الإعلان عنها، وكان هنالك اتفاق بشأن هذا الأمر بين الدول، ولكن هنالك 3 شروط. الشرط الأول هو هو قدرة القوات الأمنية العسكرية، وكذلك القضاء على المجاميع الإرهابية، وكذلك البيئة الموجودة. وأنا أعتقد أن 2 من هذه الشروط ال3 تم تحقيقهما، خاصة وأن داعش قد استطاعت أن تسيطر على بعض الأسلحة في سوريا، وكذلك التغييرات التي حدثت في سوريا خلق لهم فرصة من أجل إعادة عملياتهم في المنطقة. الآن هنالك تحالف دولي، والولايات المتحدة الأمريكية هي عضو وعنصر هام في هذا التحالف إذا لم يكن العمود الرئيسي الوحيد. لذلك هنالك مشاركين وأطراف أخرى، بدل هنالك تعاون عسكري. لذلك حتى الآن لم تكن هنالك أي مناقشات حول تغيير هذا المنهج. ربما المنصة نعم، خاصة إذا كان هنالك مخاطر وتهديدات تواجهنا. أخيرا كان هنالك مخاطر في شمال، هذه المخاطر انتقلت إلى الجنوب في شمال سوريا، إلى دير الزور في جنوب سوريا. ربما سيكون هذا الأمر عاملا لإعادة التفكير في هذا الأمر، ولكننا حتى الآن ننتظر السياسة الخارجية للولايات المتحدة الأمريكية، والعلاقات هي محور المناقشات الجارية حاليا بين الطرفين. شكرا جزيلا لكم. دعوني أنتقل الآن إلى الضيفة الآخرة، لأنك تحدثت عن المشاكل الموجودة التي تواجه التحالف الدولي، وخاصة بعض الأطراف الدول الأوروبية المشاركة في هذا التحالف الدولي. أود أن أنتقل إلى ليندا. أهلا وسهلا بك. وربما سأسألك سؤالا حول أنتم أيضا تمرون بأوضاع صعبة ودقيقة، ليس في منطقة الشرق الأوسط بل بأوضاع دقيقة بين الولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا والطرفي وجانبي المحيط الأطلسي. كيف ترين العلاقة الموجودة بين الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة الأمريكية، خاصة عندما نأتي على المنهاج أو المقاربة المتبعة؟ أول شيء يدور في ذهني هو الدور الذي يلعبه الاتحاد الأوروبي في المنطقة، وخاصة فيما يتعلق بالمناقشات والمحادثات الجارية بين أمريكا وإيران حول الملف النووي وكذا، لأنهم طرف في هذا. كيف ترون العلاقات الموجودة بين الاتحاد الأوروبي والدولة الإيرانية؟ شكرا جزيلا لك يا ماريا، وأيضا شكرا لدعوتي لهذه الجلسة المهمة وهذا المنتدى الجميل. نعم، إني صانعة سياسات في الاتحاد الأوروبي، وفي حقيقة الأمر الدول الأوروبية لديهم رؤية طويلة الأمد فيما يتعلق بالتسويق والعلاقة الأطلسية بين الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة الأمريكية، خاصة فيما يتعلق بالقضايا الخارجية. واليوم هذه المؤسسة في حقيقة الأمر تغيرت، وشهدنا تآكلا في التحالف الأطلسي. لذلك نحن نقبل بأن الولايات المتحدة الأمريكية تخطو خطوات إلى الوراء عن موقفها ومواقفها الرائدة لقيادة العالم، وكذلك القيادة الآخرين على المستوى العالمي، لأنه يوميا هنالك قرارات جديدة تصدر من الإدارة الأمريكية التي تعيدنا إلى الوراء مرة أخرى. وأعتقد أن هذا الأمر ليست عقبة تواجه الاتحاد الأوروبي وحده، بل تواجه أيضا الشرق الأوسط والشرق وشمال أفريقيا. لذلك علينا التفكير في إعادة توازن فيما يتعلق بالتعاون الموجود فيما بيننا، مع من سنتعاون وما هي الأمور التي سنتعاون بشأنها. أيضا السؤال حول ماهية العلاقات مع العراق، خاصة وكما ذكر سيد الوزراء رئيس الوزراء العراقي، وهذه العلاقة التاريخية الموجودة بين الولايات المتحدة الأمريكية وكذا الاتحاد الأوروبي. الآن هنالك لاعبين جدد، تركيا، السعودية، الصين، وبموقف قوي وعودة قوية. إذا أود أن أقول أيضا أنه من وجهة نظر الاتحاد الأوروبي نحن نود أن نرى من
الشرق الأوسط وشمال أفريقيا من زاوية أخرى. ليس هذه المنطقة هي منطقة حظر جوي فقط، وهي ليست مشاكل متعلقة فقط بالطاقة وكذلك المهاجرين. أيضا يجب علينا أن نبحث عن شراكة استراتيجية بيننا وبين ميناء شمال أفريقيا والشرق الأوسط، من على سبيل المثال بناء الحلول المستدامة وكذلك الانتقال المرن. هذه الأمور هي أمور في غاية من الأهمية، ونقبل بأن ميناء شمال أفريقيا والشرق الأوسط طبعا، وهذه الوكالة التي تشكل أو تعيد صياغة النظام الدولي. ولكنك لم تجيبي عن السؤال التي قمت بتوجيهه إليك. لا أدري إن كنت تريدين ذلك أم لا، ولكن لدي سؤال إضافي حول الشراكة بين الاتحاد الأوروبي وكذلك دول الخليج، خاصة في ظل التطورات الأخيرة، وعندما ذكرت بشكل خاص بشكل ما وجود علاقات مختلفة مع دول مختلفة بحد ذاتها، كيف ترين دور الاتحاد الأوروبي في سوريا على وجه التحديد؟ للبدء أو للإجابة عن هذا السؤال، أعتقد بأن من العلاقات تمر بأسوأ حالاتها، العلاقات الأطلسية هنا أعتقد، وهذا أمر بغاية من الأهمية كما ذكرت. وكما ترين الآن هنالك وهذا دليل على التعقيدات الموجودة، خاصة في ظل فرض التعريفات الجمركية. نحن من المستثمرين 10 الأوائل في الولايات المتحدة الأمريكية، وحتى في هذه الحالة 25% من التعريفات الجمركية تم فرضها على الألمنيوم والسيارات على كل شيء آخر. إذن هذه الأمور ليست مساعدة لتحقيق تغييرات إيجابية، وتقف عائقا أمام اتساع المشاركة على المستوى العالمي. وللمرة الأولى في التاريخ الدول الأوروبية والاتحاد الأوروبي، وقبل من أعتقد قبل 3 أيام أجرت محادثات عالية المستوى مع السلطات الفلسطينية، وهذا أمر لم يحدث مسبقا، وهذه هي المرة الأولى. لذلك نحن هذه بمثابة توجيه دعم لبنية التحتية للسلطة الفلسطينية. ولقد شكرت بأن الشراكة الخليجية وكذلك الأوروبية، وللحديث حول هذا الأمر معي البروفيسور من الجامعة وكذلك البروفيسور من شاتام هاوس. ربما ترون بأن هنالك فوضى كبيرة في المنطقة، خاصة في الدول الخليجية ورؤيتهم حول كيفية المرور والمضي قدما وبموازاة ما يجري حاليا. هل هذه الخطوات صحيحة أم لا؟ وهل نحن سائرون بطريقة صحيحة والتحديات التي تواجهنا؟ Thank you very much. Actually, I'm honored to be here to have you. Actually, I'm honored. I'm so happy to be here in Sulaymaniyya, and thank you very much. I'm grateful for the أحاول أن أتحدث الآن باللغة الإنجليزية. لا شك بذلك دول الخليج ومنطقة الخليج حاليا هنالك بعض المؤشرات التي نحاول أن نتعامل معها، ودول الخليجية رأت نفسها كمنطقة مركزية. ليس هنالك لحظة أكثر أهمية من هذه اللحظة التي نمر بها، خاصة الأوضاع التي تواجه العالم في هذه اللحظات. حتى هنالك اتجاهات مختلفة. الأمر ليس متعلقا بكيفية رؤية الدول الخليجية للأوضاع العالمية. حتى الآن هنالك بعض الدول الأمور لا تسير بشكل ممتاز، ولكن النقطة التي أريد أن أثيرها هنا هي التجزئة والانقسام الحاصل على المستوى الدول العالمية، وهذا الانقسام يدعوك إلى أن تشاهد العالم بطريقة مختلفة. لذلك المضي قدوما ليس مضيا يحدث بطريقة سهلة، بل هنالك الكثير من
الخلط، هنالك خلط كبير، وهذا الأمر لا يؤدي بنا إلى أي مكان. وطبعا بناء على المنطلق ورؤية الدول الخليجية وهنالك عدة فلايك ملفات كبيرة على مستوى العالم، القضية الفلسطينية والمحادثات التي كانت تجري بشأن هذا الملف في قطر بين الولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل، كذلك مناقشات أخرى التي جرت في السعودية، وكذلك الآن المناقشات والمحادثات الجارية بشأن الملف النووي بين الولايات المتحدة الأمريكية وإيران في مسقط في العمان. إذن هنالك وأعتقد بأن سيادة رئيس الوزراء قد أشار إلى هذه النقطة. روسيا وأوكرانيا مثال على هذه الأوضاع سيئة، وهنالك تدخل الولايات المتحدة الأمريكية وكذلك المصالح الأمريكية الموجودة في بعض المناطق التي أشارت إليها الإدارة الأمريكية في جرينلاند وبنما. هي كلها نقاط ومواضيع يجرؤ بنا أن نفكر فيها. إذن وكنت أريد أفكر ذكرت يعني كلمة جديدة ومتعلقة بالولايات المتحدة الأمريكية. عندما تأتي على ذكر الدول الخليجية وتريد أن تسأل نفسك سؤالا حول الضمانات الأمنية للولايات المتحدة الأمريكية للدول الخليجية، إذن لدي سؤال بشأن هذا الموضوع، وربما بشكل سريع ما ناقشناه اليوم الإمكانيات الموجودة للدور الذي يمكن أن يلعبه الدول الخليجية بشأن الملف النووي. كيف ترون ذلك؟ دعني أقول لك كيف نرى المشكلة وما هي رؤيتنا حول النظام العالمي. أعتقد أن أفضل طريقة لاختصار النظام العالمي هو الاستقطاب الموجود حاليا، وللتفكير في هذا الاستقطاب علينا أن نعود إلى الوراء وإلى الماضي، وعلينا أن نتخطى ذلك. ومن أجل تخطي ذلك عليك أن تفكر في المستقبل وكيفية خلق الاتصال والعلاقات مع الدول الأخرى. هنالك الدول المركزية وهنالك أجندان فاعلة وهنالك تطورات وهناك علاقات ثنائية. هذه هي الطريقة المثلى للماضي القديمة. الضمان الأمريكي لا زال موجودا، ونحن نعمل من أجل تحديث هذه الضمانات الأمنية، وهنالك إدارة جديدة سواء كان هذه الإدارة إدارة الجمهوريين والديمقراطيين، ولكن هنالك حالات استثنائية، ولكن الجانبان يفهمان بأن هنالك وكالات وكذلك هناك تفاهمات أكثر عمقا مع الدول الخليجية فيما يتعلق بالملف النووي والمحادثات الإيرانية والأمريكية وحدود ذلك في البلدان الخليجية، وكذلك الدعم الموجود لهذه المحادثات من قبل الدول الخليجية. مرة أخرى يجب علينا أن نركز فقط على القضايا المتعلقة بالأرض والملف النووي. هنالك 3 حزم مختلفة علينا التعامل معها بطريقة جماعية. هذا الأمر ليس متعلقا بإيران وأمريكا، بل الآخرين أيضا مشاركين ومنخرطين في هذه العملية، وكذلك المجاميع المرتزقة في عام 2024 أعلن بأنها تخلت عن هذه المجاميع، لكن هذا الأمر غير كذلك. ولكن ماذا بشأن الصواريخ خاصة الاتحاد الأوروبي؟ أعتقد أن صفقة شاملة ستكون في خدمة وفي مصلحة الجميع، ونحن والجميع سنزدهر معا. شكرا. دعوني أنتقل إلى المنصور مدير المبادرة العراقية وكذلك شاتام هاوس الذي عمل لفترة طويلة لمراقبة العراق وكان أكاديميا. وإنني أريد أن أوجه لك السؤال: إذا كنت مستشارا لرئيس الوزراء سيد محمد السوداني للأعوام القادمة، ماذا ستقول له بشأن خطة السياسة الخارجية على سبيل المثال للسنوات ال5 القادمة؟ شكرا جزيلا ماريا، وشكرا أيضا شكرا دكتور برهم، وشكرا لمعهد آيريس والدعوة الموجهة إلي. حاليا هنالك مستشار يعمل مع السيد رئيس الوزراء بشأن العلاقات الخارجية.
أعتقد سأبدأ من هذه النقطة، لأن هذه النقطة حسب اعتقادي في غاية من الأهمية. هنالك أمور ديناميكية تحدث على المستوى العالمي. إذا رأيت أو نظرت إلى البيانات حول الصراعات التي حدثت على المستوى العالمي هي بيانات كبيرة وضخمة. هنالك فترتين في عام، وهذه هي واحدة من الطرق. والديناميكية الأخرى هي هنالك تفتت لهذه الاستقرار العالمي، ونحن هنالك الكثير من التماثل القوى الوسطى في المنطقة بإمكانهم أن يواجهوا هذه المشاكل وحدة تلو الأخرى. إذن هذه مبني على المشاكل والتحديات، فكيف بإمكاننا أن نجمع ما بين هذين المشكلتين؟ فهل هذه ربما تكون ربما بعض التضارب في المصالح؟ إذن الشرق الأوسط يغير الإجراءات العالمية. لذلك نعم أنا أتفق مع بدر أن الغرب والولايات المتحدة والأوروبا ولديهم فكرة الحرب الباردة لفهم التحديات والحروب التي تحدث والصراعات التي تحدث في تركيا وفي سوريا وفي بلدان أخرى. كل بلد لديهم مشاكل مختلفة والسياسات المختلفة. انظروا إلى العراق. على الجانب الأمني لدينا بعثة الشرق الناتو، ولدينا بعثة الولايات المتحدة الأمريكية، ولا يزال حكومة العراق لديها اتفاقيات وتعاقدات مع الجيوش أو الجهات الأمنية الروسية. ماذا تقصد عندما أن أوروبا والغرب لديهم فكرة الحرب الباردة للتعامل مع الصراعات؟ ماذا تقصد بذلك؟ إن ربما نعم هذه هي يجب أن نواجه هذه المشاكل والتحديات واحدة عند كل مرحلة وواحدة بواحدة. لهذا إن هذه في بعض الأحيان على سبيل المثال إن الولايات المتحدة الأمريكية طلبت من إيران أن تقوم بالحد من صادراتها وأن لا تصدر بالمواد النفطية. نعم إيران لا يمكنها تقوم بذلك، بل بالعكس في الكثير من الأحيان قد قامت بزيادة صادراتها والعمل مع المشاركين وأيضا المساندين للبلد. هذه هي من الأهم. لدينا هنالك الكثير من العلاقات على سبيل المثال بين الخليج وبين العراق وبين إيران وبين العراق، والكثير من الغرب يقولون يجب أن نقوم باحتواء إيران، ولكن الحقيقة هم يدعمون الإيران. وهنالك القوى في الشرق الأوسط يقومون بجعل الأمور في الأيادي الخاطئة، وبعد ذلك يسألون كيف يكونون كيف نقوم بتصحيح هذه الأمور. نعم نحن في صدد الكلام بخصوص أن التحديد الكبير وخاصة التشديد لا يوصلنا إلى النتائج المرادة والنتائج المثمرة، وخاصة عندما نتكلم عن هذه التماثل. هل نتحدث عن التماثل الدبلوماسي أو ما هي العقبات أو العواقب التي ممكن أن يواجه البلد في حال إذا لم يكن هنالك التماثل الدبلوماسي مثل ما ذكرناه؟ وأعتقد أن ما أظهرته الإسرائيل
هم يستخدمون سياسة الدمار الشامل في غزة وفي فلسطين، وهذه ربما تنتج ربما آثار كبيرة. والتقنيات والتكنولوجيا التي تستخدمها إسرائيل في هذه الحرب هي مخيفة في الحقيقة. وأيضا ماذا عن أنظمة حقوق الإنسان والأنظمة الإنسانية؟ هذه أيضا يتم تحديها. وأنا أنا لا أعتقد أن النظام الأمني والسلاح بإمكانه أن يحل المشاكل وبأن يوصلنا إلى الأهداف المرادة. ولدينا سؤال من سيمونا فولتين. ذكرت أن إيران لديهم مكانة في هذا الإقليم ولديهم وهل هذا هو دور مستقر؟ وأيضا ربما أتكلم عن سؤال آخر أيضا ما تكلمنا عنه في السابق، مبادرة ترامب أو وإدارة ترامب بخصوص أنشطة إيران النووية، وهل سوف يصلون إلى اتفاقية نووية أم لا؟ نعم، أنا سوف أقول إن إسرائيل لديها حق الدفاع عن نفسها، وأن الولايات المتحدة هنالك شراكة كبيرة في هذا الجانب، وسوف نقوم بالاستمرار بدعم الإسرائيل لتدافع عن نفسها. وهنالك الكثير من الدبلوماسيين. أنا أجلس هنا، أنا كنت جالسة جانبا إلى جانب مع رئيس الوزراء الإسرائيل. نعم، هذه كانت بصدد أن نجد حلول للوصول خاصة بالمخاطر وتهديدات إيران وسياستها في الأسلحة النووية. شكرا جزيلا لكم. أتمنى أننا قد وضحنا بعض الأمور بخصوص بعض المشاكل المتماثلة مع بعض. وأيضا العراق هي بعد 20 سنة أصبح بإمكانهم أن يصنفوا بعض السياسات الدولية، وأن يكون هنالك رؤية جديدة بخصوص كيف يكون بإمكاننا أن نقوم بالشمول الإقليمي خاصة في السياسات الدولية. ونحن هنالك تعاونات أخرى وشراكات أخرى مع الاتحاد الأوروبي أيضا. وأيضا دعونا نصفق لمتحدثينا اليوم هنا معنا على المنصة في هذه الجلسة الحوارية. شكرا جزيلا لأعضاء هذه الجلسة لهذه النقاش المثمر. وسوف نبدأ بالجلسة التالية بعد قليل. رجاء ابقوا في أماكنكم وفي مقاعدكم، سوف نبدأ بعد قليل.
Ladies and gentlemen, please return to your seats. رجاء عودوا إلى مقاعدكم. Our next session will begin very shortly. والجلسة الحوارية التالية سوف تبدأ بعد قليل. Our distinguished guests, please return to your seats. الضيوف والحضور الكرام رجاء عودوا إلى مقاعدكم. The next session will begin very shortly. الجلسة التالية سوف تبدأ بعد بضع دقائق. Our dear guests, please return to your seats. الحضور الكرام رجاء عودوا إلى مقاعدكم. Dear guests, please return to your seats. Our next panel will begin very, very shortly. Our next remarks will take place momentarily. Please take your seats. رجاء عودوا إلى مقاعدكم. سوف نبدأ بالحوارات التالية قريبا. Our dear guests, please remain to your seats as we welcome our new speaker. حضور الكرام رجاء عودوا إلى مقاعدكم. سوف نبدأ بالجلسة التالية بعد قليل. Dear guests, please take your seats.
الحضور الكرام رجاء ابقوا في مقاعدكم، سوف نبدأ بهذه الجلسة بعد قليل. Thank you for your patience. Our next panel will begin very, very We now continue with our next panel. والآن سوف نكمل مع الجلسة الحوارية القادمة، إيران والعراق والشرق الأوسط. ورجاء نرحب بأعضاء هذه الجلسة الحوارية. بينما ننتظر لأمباسادور بارد سوف ننتظر السلام عليكم المعالي وزينب البدوي، ويسعدني أن أكون ميسرة لهذا النقاش ومديرة لهذا النقاش. وأيضا هذه أول مرة الأولى أزور فيها لهذه ملتقى سليمانية، لأن صديقي وزميلي العزيز الدكتور برهم صالح قد كان يدعوني لهذا المؤتمر مثل سنين، ولكن أخيرا كان بإمكاني الحضور. بينما ننتظر بإمكاننا حتى نستغل الوقت سوف نبدأ. وفي هذه الحلقة النقاشية سوف نتكلم عن البرامج المختلفة. كان هنالك في الكثير من تغييرات السياسية في سوريا ولبنان والإقليم هذا الإقليم بشكل كامل، وكيف إن هذه الديناميكية وهذه يجب أن نلقي نظرة عليها ونعرف كيف يربط العراق بالمنطقة الشرقية. Who is the Deputy Foreign Minister for the Islamic Republic of Iran. You're also, sir, a former ambassador to Croatia, an advisor to the Foreign Minister in the past, and you now are Director General of a major think tank in Tehran, which is linked to the Ministry of Foreign Affairs. Your Excellency Rehbar Ahmed Khalid, you of course are the Minister of Interior here at the Kurdistan Regional Government, and of course you've held many senior positions in the KDP, so welcome to you also. My friend Dr. Abdulaziz Saghar, your name Saghar in Arabic means eagle, doesn't it? Falcon. Yeah, falcon. And you have an eagle eye because you're very good as the founder and chair of the Gulf Research Center at making sure you keep abreast of all the developments in the Middle East, because of course that you run this global think tank which has a presence all over the Gulf, and we know you from your media appearances and also as editor and author of numerous publications. And then on my far left we have Dareen Khalifa, who is an advisor on
dialogue promotion at the ICG, the International Crisis Group. And before that, she was an expert on Syria for the ICG. And of course, she's had a great deal of experience in mediation and has engaged with conflict actors herself. Previously, she was with Amnesty International and also the Center for Humanitarian Dialogue. And of somebody of Egyptian origin, and me having been born in the Sudan, I can also say, Doreen, that we are sort of neighbors, although you seem a bit distant at the moment. But thank you. So that's our panel. While we await Barbara Leaf, who some of you know, Ambassador Barbara Leaf is, of course, a former Assistant Secretary of State for Near Eastern Affairs. She has held a series of senior positions at the State Department, was also American Ambassador to the UAE, and she's now a Senior Fellow at the Middle East Institute. So when she arrives, she's going to take her seat. But please, I want you to welcome our panel. Thank you. So, panel, I want you all to be brief at the outset, and I'll start with you, Deputy Minister, to just say, looking as an overview at the region, what is the most critical change in that strategic corridor that perhaps worries you the most? And you'll have a chance to expand on what you're going to say, but just give us a quick, brief overview. Thank you very much. I'm very honored that Dr. Barham Saleh extended his invitation, and though it is my first time to be in Soleimani, but I hope that it's not going to be the last one, and I'm very glad to be here and being exposed to such a distinguished audience here. You're talking about Middle East, and Middle East is Middle East, probably the most internationalized region that the international politics has ever seen. Anything happens in this region is going to have effects on international politics. Everybody knows that from October 7th, what has changed and what has been, happened in this region. It is quite obvious to everybody that this region is experiencing a profound changes. We don't know if it is the last stage of changes or not, or we are in the state of becoming. But what I can say is that we are seeing both continuity and change. It is not just change, but there are those elements of also continuity in our region, and later on we can talk about both those aspects of changes in our region and those aspects of continuity. What is happening right now is very much alarming, is very much dynamic to have, and we have to wait and see what's going on later on. Just very quickly, what is so alarming, briefly? Occupation, the naked language. Hello, Barbara. Hi, Barbara. I've already introduced you, so everybody knows who you are, but they knew you anyway, so it's okay. I did my best to prolong the introduction that you can join us, okay? Yeah. What is happening right now, the most important part of what is happening is this naked language of force and, the situation of permanent war that we are seeing in our region, and this atrocity that we are seeing in Gaza, in Palestine, and also this lawlessness, if I can say, or past or post-Pactum situation that we are seeing in this region, which is very much alarming. So a lack of a rules-based order, as it were, and more conflict. Okay. All right. Minister of Interior, Minister Ahmed, what keeps you up at night? Well, first of all, thank you very much for the organizer of this very important event in Soleimania, and special thanks to the former President of Iraq, Mr. Barham Saleh, and the the American University here in Soleimania. It's a great pleasure to be here and talking about one of the most important issues in the Middle East. I believe when we are talking about Middle East, we have to tackle the root of the problems. Unfortunately, globally and in the Middle East, locally, we are just talking about the conduct of the problems. The problems in Middle East started a very long time ago at the beginning of formation of the national states in Middle East, when it happened after the First World War and the formation of the national states in Middle East. So it wasn't fair to
the nations who are living in Middle East. When we are talking about the stability and security and any kind of dynamic movement in Middle East recently, we have to talk about the equilibrium between the nationalities here who are living, who are from the Kurdish perspective. We have to take care of the future of all of the nations here in the Middle East, especially when it comes to the peace and security and stability and the development of the region. We as a nation, we are one of the major partners in Middle East as Kurdistanian, as Kurdish nation, but unfortunately through the history there wasn't any fair resolution regarding our nation and the future of the region. Therefore, when we are talking about the stability, we have to be careful about the future of this nation. It's almost about 40 million people in Middle East without any entity. As the President Necip Barzani mentioned in his very strong speech, that we need peace and stability for everybody. And this will come through dialogue and peaceful dialogue with everybody, including our nation. We proved in this specific time that we can be a factor of stability, and we believe that our rights in Iraq should be according to the Constitution. And in every single country in the region which contain Kurdish nation, they have their right according to the peaceful negotiation with their governments and with their attitude and with their situation. So we will be more than happy to have a stable and secure Middle East, free of militias, free of any more conflicts, but having stability for everybody as an advantage. Thank you very much indeed, Minister, for giving us that very Kurdish perspective there on how you see your interests align with the rest of the region. Ambassador Barbara Leaf, so I started off asking your fellow panelists about to identify what they believe are the major critical changes or change, and in particular that which worries you the most. اليوم أولا أود أن أعتذر عن تأخري أنا سوف أتكلم عن الجانب الإيجابي أو بنبرة إيجابية. ما أراه أنا في آخر 6 أشهر كان لدينا التغييرات كبيرة، وأيضا في جزئية حساسة جدا وهي في بلدان سوريا ولبنان، وهذه ربما تحدث هذه التغييرات مرة في كل جيل. هذه التغييرات الضخمة والكبيرة، وتم تحرير اللبنانيين والسوريين من أعباء داخلية ومن حزب الله والكثير من الكيانات الأخرى، وأيضا أكثر من 50 سنة من حكومة أسد. وأيضا يجب أن نقوم بقياس المخاطر بالتوازي، وخاصة بالبلدان المجاورة لهذه البلدان، وما هي أدوار الفاعلين هم البلدان المجاورة، وخاصة عندما نتكلم عن اللبنانيين والسوريين كيف يكون بإمكانهم أن يحركوا هذا الوقت أو يقوموا بأدوارهم في هذا الوقت، وأن يكون هنالك التنقل الناجح بالخدمات من هذا الهشاشة العالية إلى مرحلة التالية. هذه هي عالم جديد بالنسبة لهم، بالنسبة للبنانيين والسوريين، وأنا قلقة بخصوص هذا الوضع. وأيضا هنالك مراحل كثيرة لضمان هذا الانتقال. نعم، لقد قمت بشكل صحيح بتحديد هذه المشكلة. عبد العزيز، ما هي رؤيتك ومنظورك؟ أولا دعوني أقول أن
أنني أن أكون مرة ثانية موجودا في سليمانية. شكرا جزيلا لدكتور برهم، وأنا هذا هو مكان أنا أحبه، وربما أنا قد زرت سليمانية آخر مرة في سنة 1991 قبل ربما ولادة الكثير من الطلبة هنا. وأيضا دكتور برهم في ذلك الحين كان كريما جدا بأن يرويني الكثير من الأماكن المذهلة، وشكرا للجامعة الأمريكية في سليمانية لهذا الدعوة. ونعم، إذا تكلمنا عن الجنوسايد الذي يحدث أو هذه الإبادة التي تحدث في هذه المنطقة، وأنا أعتقد عندما نرجع إلى القانون الذي كان في 1970 وبخصوص إن بإمكانهم إبادة الناس، وهذه هي القانون الذي استخدم لتحرير الجزائر من فرنسا والبحرين في سنة 72. هذه هي الأمريكا التي كنا نتوقع أن نراه، ولكن التمويل لحكومة نتنياهو في هذا الجانب. ولكن هذا يجعلنا أن نتساءل ما الذي يحدث؟ هل هي نفس الأمريكا التي نتوقعها وكنا نحبها؟ وأنا بالنسبة لي الإيران، ونحن نعرف الاختلاف بالنسبة لإيران. نحن نحب الشعب والناس، ولكن هذا الاختلاف في السياسات. هنالك عدم وجود دور الاتحاد الأوروبي، عدم وجود دور الجهات الإنسانية، وكيف يكون من المهم أن يكون حقوق الناس أن يتم حفظه والحفاظ عليه. نعم، شكرا جزيلا. نعم، ولديك ليس فقط في غزة هذه التمدد أصبح وصل إلى سوريا، والوضع في لبنان مختلف. نعم، التمدد والتمحور الإسرائيلي والاحتلال الإسرائيلي مثل ما تسميه أنت. نعم، لا أريد أن أكرر ما تم نقاشه في الجلسة الحوارية السابقة، ما هي عواقب أفعال الإسرائيل، ولكن أنت بالنسبة لك ما هي الأمور التي تشغل بالك بخصوص هذه الأمور التي ربما لم نفكر بها قبل عام؟ شكرا جزيلا لضيافتي ولحسن الضيافة، وأعتقد إن سوريا هي في محور هذه التغييرات السياسية. وهل أنا قلق بهذا الشأن؟ نعم بالضبط. وأنا إن هنالك الكثير من الأجزاء المتحركة والقطع المتحركة، ولكن أعتقد إن بالإيجابية أنا الآن قلقة أقل قلقا مما كنت عندما كانت سوريا تحت حكومة أسد. لذلك إن هنالك الكثير من المنافسة، وهنالك الكثير من الأمور التي يتنافسون عليها، ونرى هذه الأمور أن يتم رؤيتها فيما يحدث مع تركيا، وأيضا ردود فعلهم باتجاه سوريا. وهذه كان هنالك تركيا كانت لديهم الحرية بدخول إلى سوريا منذ 2017 تقريبا، والاعتداء على المؤسسات الإيرانية هناك. وهنالك قاموا بحركة الكثير من المؤسسات وتحريكهم، وأيضا طلبوا أن يكون هنالك منطقة بلا سلاح، وأيضا لتجزئة البلد. وهذه هنالك الكثير من التأثير. إذن الإسرائيليين يقولون هم قلقين كيف إن حالة سوريا
ضعيفة جدا وحساسة جدا، وممكن أن يكونوا ربما هذه تولد مخاطر، وكيف أن من الممكن أن حكومة الشارع سوف تقف ضدهم. وأيضا هنالك الكثير من التأثيرات التي تتزايد في سوريا، وأيضا ربما هنالك بعض الأمور التي يشترك ويتفق عليها إيران وتركيا وروسيا وإسرائيل، هي التدخل التركي وهذا الأشكال والألوان التي يتدخل تركيا في سوريا قد تتغير من مجالات عدة، وهنالك الكثير من التقليل من الحدية والخطورة، ولكن هنالك أن يكون هنالك مجال وقناة للنقاش حول كيفية تقليل دور تركيا في التدخل، وهذه سوف الكثير من المجال للنقاش والحوار حول هذا الموضوع. هل بإمكاني أن أسأل إن في الزاوية اليمنى هل بإمكان إغلاق هذا الباب؟ هنالك الكثير من الضوضاء الذي يدخل القاعة من الخارج، هل بإمكانكم أن تقوموا بغلق الباب؟ رجاء حاولوا أن تقوم بغلق هذا الباب. نعم، شكرا جزيلا لكم. دون خليفة من سوريا. فقط تم ذكر ذلك على السفيرة باربرا، فأنت أول عضوة من أول مسؤولة أمريكية قابلت أحمد الشرع الرئيس السوري، وقمتم بوصفه بأنه رجل بإمكان جميع القيام بإتمام الأعمال معهم، وخاصة هو الشخص الذي يقوم بتأمين دولة شاملة ودستور، والشخص كان لديه صلات مع القاعدة والكثير من المزاعم والأمور. هل هو الشخص يمكن الاعتماد عليه وأن تثق به؟ أعود إلى ما قاله رونالد ريغان في السابق. هذا الشخص هو شخص يعمل بعقلية شخصية منفعية، وكان قائدا للميليشيات وقائدا لإحدى المجاميع المسلحة، وهو شخصية ليس بالنسبة لي أو بالنسبة للدبلوماسيين الأوروبيين والغربيين طموحه قد كبرت في أرجاء المنطقة، وكان لديه بعض الشخصيات الأخرى التي قام بوجههم، ولكنها شخصية أعتقد بأنه يجب علينا أن نحكم عليه من خلال بعض المؤشرات الأخرى يعني. وهنالك الكثير من الاختبارات. وما هي هذه الاختبارات؟ خاصة الفظائع التي حدثت أثناء قيادته وفي ظل رئاسته، والمدنيين الذين لقوا حتفهم وهم كانوا أبرياء، خاصة الأبرياء الذين تم تصفيتهم من خلال الهجمات التي قامت بها قوات أسد ليس في دمشق. إذا فوقع أحمد الشرع بمحاسبة هؤلاء الرموز التابعين لنظام الأسد الذين اقترفوا الكثير من الجرائم. إذا هنالك عمليات انتقالية سواء كان يدار من قبل الشرع أو أشخاص الآخرين، لأنه بعد 50 عاما من هذا الحكم يعني علينا أن نفكر في هذا الأمر. وهنالك كيف سيتعامل أحمد الشرع مع التحديات الأمنية والتعامل معها، وكيف سيقوم بهذه الأعمال بطريقة شمولية. وهذا كان هنالك فقط أنه قدم تعريفا لسوريا وما هي سوريا، وأنه يقول بأنه يقول الكلام الصحيح ويقوم ببعض الأفعال الصحيحة، مما يعطي انطباعا جيدا لدى القادة الأوروبيين والغربيين. ولكن في حقيقة الأمر تم اختباره من قبل فيما يتعلق بالانتقال السلمي للسلطة، عندها يمكن اختباره. نائب مساعد الوزير، ماذا بشأن سوريا والإيران وتغيير نظام الأسد في سوريا، وكذلك
هيئة تحرير الشام، وهذه هي المجموعة التي كانت تحت قيادة أحمد الشراع، وأن هنالك الآن انخفاضا في تأثير الميليشيات الإيرانية. في عام 2013 حدث أمر هام، دعيني أخبرك بهذا الأمر. أتذكر بأنني كنت قد أجريت حديثا مع المعارضة السوري، وفي عام 2013 هذه الأوقات لم تكن الأوقات الجيدة لنظام الأسد على أرض الواقع. تقابلنا في أحد الفنادق، قابلنا 5 قادة من 5 مجاميع مختلفة تابعة للقوات المعارضة. الآن يعني بإمكاننا أن نتحدث معها، وخلال هذا العام كنا نحاول أن نتصل بالعناصر المعارضة وكذلك أيضا المسؤولين الحكوميين. أتذكر أن أحد هؤلاء الذين قمنا بالحديث معهم قد توفى، وكانت شخصية عظيمة، وكانت هذه الشخصية سيدة ربما لا أدري إن كانت حية. قالت لي أثناء اللقاء: لماذا أنتم تصرون على الأسد؟ وكان هذا العام عام 2013. كانت يعني تعمل مع المعارضة، وقلت لها بأنك قلقة حول الأوضاع التي سنكون بصددها بعد الانتهاء من نظام أسد. كيف جاء داعش، بعد ذلك أتى داعش وسيطرت على مناطق شاسعة واسعة، والمقاتلين السوريين كانوا موجودين مختلفين، وكذلك السلفيين. هؤلاء كان لهم الفرصة للتأثير على الآخرين، وكلنا لدي قائمة بالأسماء. فأنت تسألين سؤالك، والآن أنا أرى الأوضاع الحالية في سوريا، وكنت أود حقا أن أكون متفائلا، ولكن هل يمكن أن نكون متفائلين؟ هل نشاهد الآن احتلالا أقل في سوريا؟ إسرائيل لم تحتل فقط جولان، بل تحتل أيضا مدنا وقرى لمسافة 40 كيلومترا. لا يمكننا أن نشاهد ازدهارا وتطورا، والإسرائيليين لا يغادرون بل ينوون البقاء. وأيضا بعد بعض الأجزاء محتلة من قبل إسرائيل والولايات المتحدة الأمريكية، والبعض الأجزاء الأخرى محتلة من قبل تركيا، ولا نمتلئ ولا نشاهد حكومة شاملة. يعني كنت أتمنى أن نشاهد أمور إيجابية، فأنا أرى المجمل الأوضاع والظروف. الأمر ليس متعلقا في بالأمل فقط، بل هنالك إحباط. فأنا لا زلت أرى بعض هذه العناصر التي تؤدي إلى أن يؤدي الفرد والإنسان إلى الشعور بالإحباط. فنراقب بشدة وبحذر مما يحدث على أرض الواقع وما يواجه الشعب السوري. أنتم تقدمون الدعم وبمكاتب جيدة، وتحاولون أن تساعدوا مساعدة حقيقية للحكومة السورية كي تكون حكومة شاملة تمثل الجميع، كي تحاول أن تبني سوريا مرة أخرى من جديد. إذا أنتم تتحدثون عن المشاركة، نحن لسنا متسرعين بشأن المشاركة، نحن نود أن نساعد ونود أن ندعمهم ونشارك. إذا لم تكن إيران موجودة في سوريا لما كانت داعش موجودة في سوريا واحتلت مناطق شاسعة. وأتمنى أن يتمكن هؤلاء المجاميع السنية، ونتمنى أن يتمكن أحمد الشرعب من القيام بتقديم أعمال جيدة ليس في دمشق فقط. هؤلاء المقاتلين الغير السوريين والمتطرفين، هؤلاء
كانوا موجودين في سوريا وهم الآن موجودين في سوريا، التشيشانيين والأوغوريون والكثير من المقاتلين غير السوريين، هؤلاء لا زالوا موجودين في سوريا ولسنا متأكدين من حقيقة الدور الذي يلعبونه في سوريا. طيب بسرعة لأنني لدي سؤال آخر لعبد العزيز صخر. كنت بصدد بأن الحكومة الإيرانية هل ستساعد الشعب العراقي فيما يتعلق بالمقاتلين الأجانب في سوريا؟ لا شك بأن الحكومة الإيرانية جلبت الأفغانيين والباكستانيين والعراقيين إلى سوريا، وهؤلاء الذين رحلوا والحمد لله أمر جيد، ولكن المقاتلين الأجانب هذه يمثلون مشكلة فيما يتعلق بتحالف إشياس. سؤال لعبد العزيز صخر، وهذا سؤال متعلق بداعش الذي ظهر في سوريا وكان هنالك هجوم يعني وقعت في العام الماضي أدى إلى فقدان المئات والآلاف من الراحين وحياتهم، وأنتم تدركون العمليات التي يحاول تنظيم داعش القيام بها وليست في سوريا فقط بل في المنطقة بأسمرها. السؤال موجه لسيد عبد العزيز. قبل كل شيء دعيني، هنالك 3 دول أدت إلى إحداث تغييرات كبيرة في سوريا: تركيا وإسرائيل التي تريد إخراج إيران من سوريا، وكذلك خط أنابيب التي كانت وإيقاف الخط الذي كان موجودا بين لبنان وحماس، وكذلك وجود روسيا. وإذا هذه الأمور ال3 التي يجب على أحمد الشر العمل من أجل إخراجها. والتحالف الدولي، لولا التحالف الدولي في العراق لما تمكنوا من إزالة داعش. الداعش ليس بإمكانه أن يكون موجود على أرض الواقع بالاعتماد على نفسه ما لم تكن هنالك عوامل ومجامع إرهابية ومجامع مسلحة أخرى على أرض الواقع. نحن أجرينا دراسة جيدة في عام 2022 حول الفاعلين الدوليين ووجهة نظرهم، ورأينا أن هنالك نقاط مشتركة فيما بينهم، يتبعون أيديولوجية. هنالك دول يتبعهم، على سبيل المثال قذافي كان يدعم الجيش الأيرلندي السري. إذا هنالك أيضا لديهم شبكات تواصل وعلاقات سرية. وللأسف الشديد في منطقة الشرق الأوسط هنالك تقريبا 7 دول يواجهون أوضاع صعبة، البعض منهم هي دول فاشلة والبعض منها في عملية نحو الفشل. سوريا اليوم إذا لم ندعمها يعني انسوا موضوع الجهاديين والسلفيين. يعني أنا التقيت بهم بالمعارضة السورية في الرياض، وكان هنالك بيان صادر من الرياض وهنالك موزايك في سوريا. آمنت بذلك أم لا؟ كان هنالك العشرات من المعارضة السورية، وكان هنالك أيضا من مؤيدين بشار الأسد. هؤلاء كانوا قادرين على إدارة الأمر. علينا أن نراقب الأوضاع الحالية كي نرى إلى أين سنصل، وكذلك العمل. الصينيين كانوا يعملون في الصينيين قالوا لنا بأنه بإمكانكم أن تساعدونا في سوريا من أجل تنظيف سوريا من الجهاديين، خاصة كان هناك إيغوريين موجودين في سوريا. إذا لديهم رؤية ولديهم يعني مخاوف. هنالك بعض المجاميع لا زالت موجودة في سوريا، ولست متأكدا كيف يمكن القضاء على هذه المجاميع بسرعة، لأنك بحاجة إلى الخطة، بحاجة إلى مساعدة السوريين للقضاء والتغلب على هذا. إذا هل أنت تشعر بالخوف؟ نفس السؤال الذي وجهته لسيد عبد الصقر. أحمد الشارع يساعد أو يحمل من أن يعمل جاهدا من أجل اتباع استراتيجية وطنية لحماية الأمن السوري ومنع ظهور داعش مرة أخرى. قبل كل شيء أود أن أقول الحديث حول محاربة الإرهاب بشكل عام في المنطقة وبالأخص في العراق وسوريا. نحن
كإقليم كردستان وقوات بيشمركة كنا أول القوات التي هزمت داعش على أرض المعركة، وذلك بمساعدة قوات التحالف الدولي بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية. ولذلك نحن ممتنين لجهود التي قاموا ببذلها لحماية أمن إقليم كردستان. داعش مرة أخرى تحدث العديد من المشاكل في المنطقة، وهذه ليست المشكلة الوحيدة. الإرهاب أو مشكلة الإرهاب التي تحدث بعض المشاكل الاقتصادية أيضا في المنطقة. المشكلة تكمن في الإيمان والعقيدة والأيديولوجية نفسها. يجب التعامل مع هذه الأيديولوجية وهذه الأفكار، ويتم التعامل مع مشكلة الإرهاب بأشكال وألوان مختلفة في أوقات مختلفة. هذا حدث في الماضي، وحتى ظهرت المجاميع الإرهابية بأسماء مختلفة في مناطق مختلفة، وتم مواجهتها من خلال القوات والجهود المحلية والتحالف الدولي. وما يحدث الآن في سوريا باعتبار التغييرات الإيجابية التي تحدث في سوريا، نعم هنالك عملية وهنالك بعض المساحات الخالية، والمجاميع الإرهابية تحاول استغلال هذه المساحات الخالية والدخول إليها عبر الحدود المختلفة. ومن ناحية نحن مستعدين لدعم الإدارة السورية الجديدية، والجميع يدركون أن هنالك أهمية الالتقاء والعلاقات السورية اللبنانية وكذلك تركيا والعراقية والأردنية. وهنالك لقاءات مثمرة جرت في الأردن للتعامل مع المشكلة السورية. إذن هنالك حاجة لخلق وبناء تحالف حتى وإن كان على مستوى المنظمات المحلية، من أجل وجود تعاون إيجابي وتبادل المعلومات الاستخباراتية فيما بيننا بناء على قاعدة البيانات، وبشكل الأخص التعامل مع مشكلة مخيم الهول. هذا الأمر بمثابة تحدي كبير ليس لسوريا بل بما تشكله من مخاطر حول الأمن والاستقرار في المنطقة. أيضا كما ذكرتم المقاتلين الأجانب، وكذلك هنالك الآلاف من الأسر العراقية يعيشون الآن والعناصر الإرهابية العراقية يعيشون الآن في مخيم الهول. وفي هذا المخيم مؤخرا كان لدينا تعاون جيد مع شركائنا في بغداد وكذلك شركائنا الإقليميين. علينا أن نتعامل مع هذه المشكلة بطريقة كونكريتية بموازاة التحالف الدولي وكذلك مع السوريين أيضا أنفسهم، كيف يمكن أن نجعل هذه المنطقة أكثر أمانا واستقرارا للجميع، وكي نحافظ على سلامة واستقرار حدودنا، وكذلك العمل على بعض النقاط الضعف الموجودة. دورين خليفة، أنت خبيرة يعني بشأن الشأن السوري، كيف ترين مخاطر والتهديدات التي تشكلها داعش على أمن استقرار الدول المجاورة؟ بالإضافة إلى ذلك أحمد شارع أيضا يحاول أن يقوم ببعض الأعمال الاقتصادية، وخاصة وأنت تعلمين بأن سوريا خاضعة لبعض العقوبات الاقتصادية، وربما بإمكان البنك الدولي تقديم بعض المساعدات للحكومة السورية، ولكن العقوبات الاقتصادية لا زالت موجودة، والعقوبات الأمريكية لا زالت موجودة. وهذه الأمور أيضا تهدد الاستقرار وكذلك الازدهار الاقتصادي في المنطقة لأغلبية السوريين الذين يعيشون تحت وطأة كبيرة. لا شك فيما يتعلق بمخاطر والتهديدات وتأثيرات داعش، هنالك بعض الوكالات التي تعمل في سوريا وكذلك ما يقوم به الإسرائيليين وكذلك الأتراك في تلك المنطقة في سوريا. أنا أعرف أحمد شارع منذ 7 سنوات، وربما نتفق أو لا نتفق بشأن الأمور التي قام بها هذا الشخص، ولكن يمكن نتفق بأنه لا يمكن التقليل من شأن هذا الرجل وما يريده اليوم هو الأكثر الوضوحا في شأن العلاقات الخارجية. هو يريد اتباع سياسة تصفير المشاكل، وهذا الأمر واضح جدا. بإمكانك أن ترى ذلك خاصة ما خلال العلاقات التي يحاول بناءها مع روسيا وكذلك الأعمال التي قاموا بها سابقا
مع الاتحاد الأوروبي مع لبنان، وكذلك ويرسلون إشارات مختلفة للحكومة العراقية، وكذلك يقومون ببعث الكثير من الإشارات والرسائل المختلفة للدولة الإسرائيلية والحكومة الإسرائيلية، ويركزون على النمو الاقتصادي وكذلك الإعفاء الاقتصادي، ويحاولون العمل مع أصدقائهم وزملائهم القطريين والأتراك، وبحاجة إلى مساعدة الغرب والأمريكا، ولكن يجب أن يتم تحييد العدو كي تكون المنطقة أكثر استقرارا وأمنا وسلاما. وفيما يتعلق بالجانب الإيراني حتى الآن ليس هنالك مصلحة لهم لاستكشاف المصالح والفوائد الموجودة لهم في دمشق، لأن دمشق اليوم ليس الصديق والطرف الذي كان يتعامل معه الإيرانيين، فجميع الآن في الإيرانيين أبب من الأهمية بمكان للحكومة الإيرانية أن تتعامل مع الأوضاع الجديدة. وعلى سبيل المثال القيام الحكومة الإيرانية بدفع القوات الكردية بتجنب الوصول إلى اتفاق سلام مع الحكومة السورية. إذن دعونا يعني نحصل على جواب بشأن هذا الموضوع. هل إيران تقوم بزعزعة الاستقرار؟ السؤال لا يخص ليس بشأن العراق، بشأن إيران. فهذه الأسئلة ليست مساعدة للجميع، لأنني قلت لك في السابق لأن الولايات المتحدة الأمريكية وما تقوم به الولايات المتحدة الأمريكية تؤدي إلى إفساد كل شيء، والآن كل هذه الأمور في يد هؤلاء الذين كانوا يدعمون أحمد الشر. إيران ليست موجودة. هذه هي اللحظة التي نشاهد فيها عدم وجود دولة مركزية للدفاع عن سوريا من اللحظة الأولى التي غادرنا هذا البلاد. نحن لم نكن ندافع ونحارب نيابة عن دول المركزية، لذلك بإمكانك أن تشاهدين لدينا سياسة للدفاع الدولة المركزية، وهذه هي سياسة موجودة من قبل قطر وكذلك المملكة العربية السعودية وكذلك الإمارات العربية المتحدة. في هذه المنطقة في هذه المرحلة قطر كانت تساعد اجتياز. وفي تركيا أنت تذكرون بأن هنالك آلية متبعة في تركيا لمساعدة بعضهم البعض والتنسيق فيما بينهم. في سوريا من خلال اتفاقية أستانا والنقاط التي كان موجودة للمساعدة والتنسيق بين الدول المنطقة والأصدقاء. هذه السياسة التي تم اتباعها من قبل من أجل تحقيق الأمن والاستقرار. ولكن فيما يتعلق بالنقطة التي قمت بذكرها، اتهامنا بأننا نعمل من أجل زعزعة الاستقرار والقيام ببعض بتقديم الأعذار. الآن يحدث كل شيء من قبل أحمد الشرع، والجميع والكل يدعمون أحمد الشرع. إيران غير موجودة ونحن بعيدين جدا عما يحدث في سوريا ونراقب بحذر شديد، وكذلك الذين يدعمون حكومة أحمد الشرع ويحاولون أن يعملوا بمسؤولية وأن يستجيبوا بسؤال. وإيران مستعدة تماما على استعداد كامل إذا كان هنالك أي مطالبة لمساعدة الحكومة السورية لإنجاح عملية انتقالية للحكومة. وهذه هي رسالة واضحة منا نبعثها. يعني هل أنتم راضين؟ هل أنتم مقتنعين؟ دعوني أسألك سؤالا حول لبنان، لأن إيران كانت ضالعة في الصراع والمنافسة التي كان موجودة في ليبيا خاصة من خلال حزب الله، ولكن بعد ذلك تم اغتيال حسن نصر. الآن هنالك جوزيف عون وكذلك الحكومة اللبنانية منخرطين ومشاركين في حكم لبنان خاصة من خلال النواب البرلمانيين، وأيضا مرة أخرى حزب الله
تحاول إعادة تسليح مجاميعها من خلال المجاميع المارونية. ما هي موقف الحكومة اللبنانية من حزب الله وكذلك الديناميكية والآلية المتبعة؟ ما يحدث الآن حاليا في لبنان هو الموضوع الذي يتم مراقبته من قبل الجميع وخاصة إيران، وهذا الأمر هو جدير بالاهتمام من أجل تحقيق الأمن والاستقرار في المنطقة. حزب الله مجموعة لبنانية أصيلة. حزب الله تم تشكيل حزب الله وتأسيس حزب الله بعد اجتياح لبنان في عام 1982 من قبل إسرائيل. حزب الله تأسس عندما بدأ الإسرائيليين باجتياح واحتلال لبنان. كلما كان هنالك احتلال واجتياح، طالما بقي الاحتلال والاجتياح طالما بقي حزب الله، لأن طالما بقي هذا الأمر فإن في المقاومين سيستمرون في البقاء، وأنتم تعلمون، وأنا لا أقول ذلك. أنا لا أحاول أن أعطيك إجابة دبلوماسية، خاصة بأن هذه المرحلة التي نمر هي مرحلة فارقة، ولكن believe me، صدقوني، جميع القادمين من خارج المنطقة ويعيشون معنا ويحاولون معنا أن يراقبوا المشهد والواقع، هنالك إحباط عميق كبير في قلب كل واحد في هذه المنطقة تجاه ما يحدث. تخيلي فقط الفلسطينيين وما حدث لهم بسبب قيام رئيس الوزراء الفلسطيني تقريبا على قتل ما يقارب 50,000 شخص خلال الفترة الماضية. حدث نفس الأمر في بوسنيا وهرزيغوفينا، وقامت الأمم المتحدة باعتبار الجرائم التي لحقت بحق البوسنيين في سراييفو بإبادة جماعية. يحدث نفس الشيء وما حدث في صربيا، وتم عدد القتلى هنالك كان 8,000 شخص فقط، وتم اعتبار جميع جريمة إبادة الجميع. ولكن ما يحدث الآن في غزة، هل سمعت شيئا من قبل الأمم المتحدة؟ هل سمعت شيئا من هؤلاء الذين كانوا يدعمون ولا زالوا يدعمون نتنياهو والحكومة الإسرائيلية على مرأى العالم؟ ماذا يقولون؟ يقولون دعونا ننهي العمل، وهم يقولون دعونا ننهي العمل، وهم يتحدثون عن إيران، ولكنهم لا يتحدثون عن إيران، وهم لا يقصدون إيران، وربما يبدون مواجهة إيران، ولكن أهم من ذلك هو اقتراحهم دعونا ننهي العمل. إنهاء العمل هو جعل بناء دولة فلسطينية مستحيلة في نهاية المطاف. وهذا ما يحدث بنسبة كبيرة، هذا هو الواقع الذي نحن نشاهده على أرض الواقع، وما يحدث الآن في لبنان أمر مشابه لهذا الأمر. فنزع سلاح حزب الله فصيل أصلي لبناني من الناحية السياسية أيضا، لأن هي قوة سياسية موجودة في البرلمان اللبناني، والجميع يرون التطور والحادث في لبنان. هل هنالك من يود أن يعلق على ما قاله؟ إذن ما أريد أن أقوله ما يحدث الآن في لبنان هو أمر لإعادة التنظيم، لأن لبنان عانت كثيرا لمدة 40 عاما فيما مضى، وعانت كثير من جراء سياسات حزب الله وما قامت به لبنان في جنوب لبنان. يعني حزب الله لا زالت موجودة وتشكل تهديدا للسيادة الإسرائيلية والسيادة اللبنانية، والقيادة اللبنانية يقومون بإعادة لبنان إلى السيادة اللبنانية، وهذه نقطة في غاية من الأهمية بما كان. وفيما يتعلق بسوريا، إيران كانت تدعم النظام المركزي الأسادي، هذا النظام الوحشي الذي قتل الآلاف عشرات الآلاف من السوريين وشرد الملايين. ولكن من الجيد سماع بأن سوريا إيران الآن تراقب بحذر وتريد أن تدعم الجيش السوري، الشعب السوري. فيما يتعلق بالاحتلال والمجاميع المرتزقة إلى أرض هذه البلدان، نعم
لم يقال للدولة السورية، وأحمد أشار بأننا نحتل سوريا، ولكن هنالك مجامع تابعة لداعش في المنطقة. عبد العزيز صقر حول لبنان نال هذه فرصة لإعادة التحالفات في لبنان خاصة. أنا سعيد جدا بانحصار قوة حزب الله أكثر فأكثر من ذي مضى، لأن هذه هنالك المئات من المجاميع الميليشيات التي كان حسن نصر الله يذكر بأن لدينا الكثير الآلاف من المسلحين الميليشيات. يجب علينا أن نعمل وأن نركز عليهم لكي يكونوا منهمكين ومنشغلين ببناء الدولة، وكذا نحن نؤمن بدولة مركزية في لبنان وسيادة القانون، وليس الاتيان بدول أخرى التي تقوم بارتكاب أعمال مجنونة. والأصدقاء الإيرانيين يعلمون ذلك جيدا. نحن لازلنا نعاني من تدخلات الإيرانية، سياسات المتبع للتدخل، وكذلك استخدام الصراع الطائفي، فمما تؤدي إلى مشاكل أمنية ومشاكل في الطاقة. نحن نحب الشعب الإيراني كشعب، ونحن على تواصل معهم ومنخرطين ومشاركين معهم، ولكن مستحيل أن نقبل هذه التدخلات. وأنا سعيد بما حدث في سوريا وقطع هذه الممر الإيراني الذي كان يمر بسوريا. إذا كان إيراني يودون أن يكون هناك سلام وأمن واستقرار في المنطقة فنحن سعداء بذلك. فاختيار الإيرانيين أيضا موجود في اختيار النظام الذي يحكمه. نحن نود أن نرى الازدهار والصحة والتطور تكون من نصيب الشعب الإيراني، هذا اختيارهم. ولديهم 400 مليون مواطن ويعيشون بالقرب منهم، يعني العمل مع هؤلاء يكون أحسن من التعامل مع ترامب. ولكن في نفس الوقت بإمكانك العيش في المنطقة دون اتباع سياسات لتدخل في شؤون الآخرين. إيران قررت أن تتعامل مع الميليشيات وليست مع الحكومات. كانت تدعم حزب الله ولكنها لم تكن تدعم الحكومة اللبنانية، تدعم الحوثيين ولكنها لا تدعم الحكومة اليمنية، تدعم الحماس ولكنها لا تدعم الحكومة الفلسطينية. مستر أحمد، أردت أن تقول لك ولكن بسرعة شديدة بشأن آيسيد. لم أجب أنا هذا السؤال متعلق بداعش. فيما يتعلق بداعش بسوريا، العملية ضد داعش في سوريا كانت ناجحة. قوات سوريا الديمقراطية كانوا طرفا مهما للغاية وقاموا بعمل كبير، ليس فقط القضاء على داعش بل بتحقيق الأمن والاستقرار في تلك المنطقة. ولكن فيما يتعلق بمهمة مواجهة داعش، حتى الآن الاستراتيجية التي سمحت ببقاء أمريكا في المنطقة، والافتراض أن القوات السورية الكردية ستهاجم قوات داعش مع قوات أسد، ولكنها لم يحدث هذا. أسد لم يتفاوض مع الآخرين ولم يسم آخر لأسد. تغير اليوم هذه المعادلة، هنالك مساحة للوصول إلى اتفاقات مشتركة بين القوات الكردية وكذلك دمشق بشكل يتفق فيها الطرفان للتعامل مع داعش. واعتقد انه هنالك امر يمكن ان يدمر هذا الامر، وهو مغادرة الولايات المتحدة الامريكية لسوريا ودون وصول الى اتفاق نهائي بين الكرد والحكومة السورية في دمشق. إذن وهذا هو الأمر الذي نحن بصدده بشأن التحالف الدولي وأمريكا. للأسف الشكل نحن نعاني من السياسات التي يتبعها الولايات المتحدة الأمريكية في المنطقة، وهذه علامة استفهام كبيرة. سيادة الوزير أحمد، أنا أريد أن أخلق صلة بين هذه القطع المختلفة، العراق وسوريا ولبنان
لبنان، وكذلك الاستفادة من الخبرات الموجودة في منطقة الشرق الأوسط، حيث أن هنالك دول مختلفة تحاول فيما بينها أن تقوم بتنظيم أمورها في هذه المنطقة. هذا الأمر ربما لن يكون جيدا للأمن والاستقرار لهذه المنطقة، لأن هذا الأمر ليس متعلقا فقط بالمصالح المحلية، بل هي متعلقة بالمصالح الدولية وكذلك القوى العظمى في العالم. نحن نتحدث عن تسليح الحكومة اللبنانية وحسب الله أنه قبل كل ذلك الحكومة العراقية كانت تفعل ذلك، وإيران ذلك الآن تفعل نفس الشيء، وهنالك مليارات الدولار التي تستخدم وتهدر وتستهلك لعملية التسليح دون أن تكون ذات فائدة. فهذه الأمور تدمر الأمن والاستقرار في منطقة الشرق الأوسط. إذن يجب علينا أن نركز على مصالحنا المحلية لبناء قدراتنا وإمكانياتنا والانخراط مع شؤون الشرق الأوسط بطرق مختلفة لتحقيق التطور الاقتصادي والإزدهار الاقتصادي. شكرا جزيلا لك. يعني نتمنى لك لحكومتك أن تقوم باتباع هذه السياسة لتحقيق التوازن مع إيران وتركيا وما يحدث الآن في هذه المنطقة. سيد خليل زادي، وأنا متأكد بأن الكثير من الجالسين في هذه القاعة يعني يودون بشدة الاستماع إليك، خاصة فيما يقوم به السيد عرقشي ويحاول القيام به. وأعتقد بأن الإيرانيين كانوا في غرفة في المطار والوفد الأمريكي كان في غرفة أخرى، ولكن في نهاية المطاف التقى الوفدان. إذن هل أنتم ستصرفون في نهاية المطاف الاتفاق وتقومون بتفكيك البرنامج النووي، خاصة بعد أن ما أعلن أنه ترامب يوم أمس بأنه يريد إنهاء البرنامج النووي؟ هل ستتفقون وهل هنالك أي أمل بشأن هذه المحادثات؟ دعيني أرد على سؤالك، خاصة وأن لدي صديقي عبد العزيز الذي أعرفه منذ سنوات طويلة. من الواضح بأن هنالك منطلقات مختلفة لفهم هذه المعادلة، وأن هنالك عنصرين في غاية من الأهمية، وفقط من أجل التبسيط، ولكن من أجل التبسيط عليك أن تعرف ما هي الأمور التي ستفقدها وستخسرها لكي تفهم ما يحدث. إذن نحن نتحدث عن العراق وهنالك عنصرين، وعندما تتحدث عن اليمن نحن نتحدث عن سوريا، وعندما نتحدث عن سوريا وعندما نتحدث عن أي ملف من هذه الملفات هنالك ستجدين أن هنالك تعريفات وصياغات مختلفة للتعامل مع هذه المشاكل المجددة. ولكن دعوني أن أؤكد لكم بأن هذا الوقت هو وقت للتصالح داخل المنطقة والأجندات الخارجية الموجودة التي فشلت على مدار السنوات الماضية فيما يتعلق بالعلاقات السعودية والإيرانية. ويعتبر مثالا، يعني في بداية الأمر بدأنا بالعمل من بغداد، وهذا العمل بدأ من بغداد، وهذه المحادثات استغرقت سنة واحدة، وبعد ذلك ثمرت المحادثات وتم تطورات وانتهت إلى ما انتهت إليه. سيد عبد العزيز كان موجودا؟ كلا. الدول الأوروبية كانت موجودة؟ كلا. ترامب لم يكن موجودا أيضا. إذن هذا يظهر المخارج الموجودة في هذه المنطقة. أحيانا هنالك الكثير من الأمور تحدث دون وجود نية جيدة ودون نية صادقة، فما يحدث الآن هو الأمور التي يقوم بها كل دولة على حدة في جميع العالم. الآن السيد ترامب يعني بدأ تذكرون بأنه عندما جاء إلى المكتب بأننا لن نبدأ الحوار والمحادثات، وموقف الإيران كان بأنهم
إذا كنتم تريدون أن تتحدثوا معنا وأنتم تجروا محادثة فاضلة معنا مع فرض القوة، فهذا الأمر لن يكون قابلا. الآن هنالك ترجمة مختلفة كما ذكر وزيرنا الخارجي، ولكن بإمكانكم أن تقرأوا المعاني الموجودة بين الأسطر المختلفة وآفاق هذه الحوارات وهذه المحادثات والمفاوضات والمحادثات التي جرت تحت إدارة أوباما. وبعد هذه الإدارتين قام ترامب بإرسال رسالة لنا وقال إننا مستعدون للمحادثة، وهذه المحادثة كانت بناءة وكان هنالك قضايا مختلفة ومواضيع مختلفة تم مناقشتها. لا شك أن هنالك اختلافات موجودة فيما بينها، ولكن التقييم الأولي هو إننا بإمكاننا أن نتعامل مع بعضنا البعض إذا كان هناك نية صادقة من قبل الطرف الآخر للعمل بطريقة بناءة معنا. نحن لا نقوم بالمفاوضات في فوكس نيوز، ولا نحن نقوم بالمفاوضات في غرف مغلقة بأجندات حقيقية وجداول حقيقية. وإذا كان الأمور المقلقة للجانب الآخر والذي يقلق حيالها حقيقية وواقعية ويريدون أن يعملوا عليها وأن يرفعوا الضرائب أو إذا كان هنالك امتثال لهذا الأمر، وإذا كان هنالك توازن بهذا الأمر، بإمكاننا أن نقبل بهذا الأطر العمل. وليس هنالك أي بلد أن يضحي بأمن البلد، ونحن لن نقبل بهذا الأمر. ونحن نعرف إمكانياتنا ونعرف تحدياتنا، ولن نهمل أو أن نترك طرق وآليات الدفاع عن نفسنا. وأيضا أمريكا تعرف هذا الأمر وقد وصلت إلى هذه المرحلة بأن أن تجد حلول أخرى. وأيضا كل الأمور التي لدينا، ونحن أعضاء في ال IAA والأمبتي والإيران لم تقم أبد بتحوير خططها النووية السليمة إلى منح آخر. وأيضا نعم هنالك الكثير من الأمور التي تمت مناقشتها خلال هذه الجلسة، ونعم تقريبا نحن نتفق على هذه الأمور. وأيضا نحن نريد أن يكون لدينا استقرار وأمن أكثر. وأنا أريد أن أقول نعم هنالك بعض المخاطر، ولكن هنالك الكثير من الفرص أيضا للاستقرار والأمان. نعم شكرا جزيلا لجميع الزملاء هنا في هذه الجلسة الحوارية، ورجاء اجلسوا في مقاعدكم. لدينا بعضا من الكلمات من الكاردينال لويس من بغداد، وأيضا زملائي بينما يقوم الكاردينال بإلقاء كلمته، وبعد ذلك نذهب إلى استراحة الغداء. شكرا جزيلا لكم. His Excellency, the former President of Iraq, Dr. Barham Saleh, and أولا شكرا جزيلا لفخامة رئيس الجمهورية السابق الدكتور برهم صالح على دعوته الكريمة للمشاركة في هذا الملتقى، وأيضا الشكر الموصول للجامعة الأمريكية في السليمانية على تنظيم كذا لقاءات مفيدة تربي وتدرب على تفكير جديد مختلف عما تعودنا عليه من أجل التبصر وتعزيز أدوات السلام والأمان ونبذ خطابات الكراهية بكل أنواعها. هذه اللقاءات والمشاركة المتنوعة بالغة الأهمية في الظروف الصعبة التي تمر فيها المنطقة. إنها تساعدنا على العيش معا كإخوة
وبمحبة وليس للاقتتال. الله خلقنا لنحب بعضنا بعضا ونعيش في سلام وفرح، وليس أن نقتل بعضنا البعض. المرحلة الحالية مقلقة ومخيفة، حروب وصراعات وحرب الرسوم ومشروع عالم جديد خالي من القيم الأخلاقية والثوابت واحترام القانون الدولي وتمدد الأصولية الدينية. لذلك نشاهد كل هذه الفوضى التي تعم العالم وخصوصا منطقتنا. لمواجهة هذه التحديات الإقليمية والدولية والأزمات الداخلية المتراكمة، يتحتم على العراقيين أن يقتنعوا بأن الانفراج يحصل فقط في الجلوس معا واعتماد الحوار الحضاري الشجاع والشراكة الفعلية ووحدة الموقف. بلدنا متنوع الديانات والأعراق، وهذا غنى ونعمة من الله. أوجدنا هنا لنعيش مع بعضنا البعض بمحبة وسلام. كلنا أصلاء في هذا البلد وشركاء. خلاصنا هو أن نحترم بعضنا بعضا ونكبر مع بعضنا البعض ولا نكابر على بعضنا البعض. لذا ينبغي أن نخرج من العواطف والوهم، فالانفراج يتحقق بجهودنا ومبادراتنا الواقعية والشجاعة. ونحن في الابتدائية تعلمنا من جد وجد. لذا يتحتم علينا أن نكون واقعيين، لا خياليين ولا حالمين ولا اتكاليين، بل مبادرين وفاعلين وباحثين عن الحلول الصحيحة. لنتعلم الدروس من الماضي، لنعود إلى الدولة، إلى الوطن والمواطنة الجامعة، وإعلان ولا أنا له، ولا نقبل بأي ذريعة الاعتداء على العراق والعراقيين. ما يحمينا هي الدولة القوية، الدولة الديمقراطية المدنية التي تحترم التنوع والتعددية والالتزام بها، وتقيم صداقات متكافئة مع دول الجوار والمجتمع الدولي. وبما أني رجل دين فأتكلم أيضا عن الدين. وبالنسبة للديانات يجب أن نعرف أن كلها جاءت من أجل الإنسان لمساعدته على السير في طريق صحيح يحقق فيه سبب وجوده ومعنى حياته وسعادته، ويقيم علاقات جيدة مع إخوته البشر. بهذا النهج يتحقق المجد لله. تمدد الأصولية الدينية في مناطقنا أمر رهيب، ولها تأثير سلبي على حياة الناس والسلم المجتمعي. لذا ينبغي تبني مبادئ الاعتدال والوسطية وتقديم تعليم ديني بلغة مفهومة تتماشى مع الثقافة الحالية. هذا ما تعمل به الكنيسة. أتمنى أيضا المرجعيات الإسلامية أن تعمل الشيء نفسه. وفصل الدين عن الدولة كما هو الحال في معظم دول العالم التي تأخذ شرعيتها من القانون الدولي وليس من الديانات. أتمنى للملتقى النجاح في ترسيخ هذه المفاهيم، وشكرا. Thank you, Cardinal. Thank you, all of you, your long-awaited lunch. Thank you.
afternoon. We will begin our session shortly. Please take your seats.
في نفس الوقت كان هناك انتخابات في الولايات المتحدة الأمريكية وسياسة جديدة وحكومة جديدة في الولايات المتحدة الأمريكية مثل ما ذكرت، وخاصة سياسة جديدة في الشرق الأوسط أيضا. كما كان هناك مصادمات مثل ما حضرتك ذكرت وأشرت إليه. كل هذا كان يؤثر على تكملة المواضيع الأخرى، ونحن لن نكون خارج هذا التغييرات والمتغيرات أيضا، ولكن يجب أن نلائم أنفسنا. ومثل ما ذكرنا أنه سياسة إقليم كردستان وحكومة إقليم كردستان يجب أن نكون طرفا في عدم الاستقرار المنطقة، ويجب أن يكون لدينا دور مهم جدا لتقارب النطاق الأخرى، وخاصة الأوضاع في الشرق الأوسط، والاهتمام بالسلام والاستقرار. ويجب أن لا يكون إقليم كردستان طرفا في هذه النزاعات الموجودة، وأن لا يتفاقم الأوضاع، لأنه ليس من مصلحة إقليم كردستان وليس من مصلحة كردستان، لأن شعبنا يحب الرفاه ويحب المستقبل الآمن، وكل خطوة يكون سببا للاستقرار فإنه إقليم كردستان يهتم بهذا الشأن. السؤال حول الولايات المتحدة الأمريكية، كونكم كأكاديمي وفي الأسبوع السابق تحدثتم هاتفيا مع وزير الخارجية الأمريكية، ما هي قراءتكم للسياسة الجديدة للولايات المتحدة الأمريكية، وما هي طلباتكم كحكومة إقليم كردستان ورئيس حكومة إقليم كردستان من إدارة ترامب الجديدة؟ أنا لا أبحث شيئا مختلفا بصراحة مثل ما نراه من الولايات المتحدة الأمريكية، خاصة في هذا الإدارة الجديدة. نحن نحب السلام ونود الاستقرار، ولكن إن تفهمهم للسلام وإجراءاتهم للسلام يودون أن يكون بواسطة أو من خلال القوة وفرض القوة، وإذا كان هذه سياستهم فيجب أن يتفق الأطراف الأخرى من أجل كيفية المحافظة على هذا السلم وكيفية العلاقة مع الولايات المتحدة الأمريكية، خاصة هؤلاء، خاصة وزير الخارجية الأمريكية كان سيناتورا سابقا وكان يدعم قضية الشعب الكردي والكردستاني، وهناك مسؤولون آخرون هم أيضا أصدقاء للشعب الكردستاني، وإنهم يعملون على هذا المنوال. وفي نفس الوقت نحن نحاول أن نكون عامل خير من أجل مصلحة إقليم كردستان وخاصة شعب كردستان. خلي أسأل سؤال حول سوريا. حضرتك ذكرت في عدة مناسبات في موضوع سوريا، ونحن لدينا بانل خاص لمسألة سوريا، وخاصة سوف نحاكي أولئك الذين لديهم خبرة في هذا المسألة. خلي أسأل على طرفين. سوريا كان ولا يزال دولة جارة للعراق وإقليم كردستان، وكان سبب مشاكل للعراق وإقليم كردستان اعتبارا من داعش وحتى وصول النزوحات. ما هي قلقك من أجل أن لا يحصل مشاكل أمنية أخرى، إن كان داعش أو أي مسائل أخرى أو نزوح جديد؟ ولكن هناك مسألة الكرد، والكرد أيضا معادلة كبيرة جدا، ولديهم لحظات مثل ما تواجدنا به في عام 1991 و2003 أيضا. إخواننا وأخواتنا في سوريا هم أحد المعادلات الأساسية والرئيسية
سوريا يمكنهم أن يستفيدوا من تجاربنا في إقليم كردستان وألا يعيدوا أخطاءنا الذي أخطأنا. بين المسائل. وأيضا في بعض المناطق يتواجد الكرد والبعض متفقون مع تركيا، خاصة شمال شرق سوريا ومنطقة العلويين هناك أيضا يتواجدون، وخاصة في بعض المناطق الأخرى هناك الدروز في جنوب سوريا، وحتى العشائر أيضا ليسوا موحدين. والآن يتواجد حكومة جديدة وقوى جديدة وتغيير جديد، وهناك تحدي يواجهونه، تحدي كبير جدا. وأيضا لم يقم هذه الأجواء بأنهم يؤثرون على هذه المسألة وأن يسيطروا على هذه المعادلات، وخاصة الذين يعرفون جغرافيا سوريا تعرفون أن هذه المناطق وأن هناك تحديات كبيرة جدا مثل تحركات التقارير المتواجدة والأمنية، والذي يصلنا أيضا هو هناك تحركاتهم أصبحت أكثر. وأيضا هناك سجن خول وكامب خول، هذا تحدي كبير جدا لشمال شرق سوريا وخاصة القوى الكردية المتواجدة. يجب أن يكون هناك اقتصاد كبير جدا من أجل تلبية ما يود به الشباب وخاصة الشعب، من أجل أن لا يعود تجربة الدواعش والإرهاب مرة أخرى في هذه المنطقة. المناطق التي خاصة المناطق الذين هم على اقتصاد مهم جدا لا يوجد لديهم مسألة مشاكل أخرى، ولكن سوريا اقتصادها هش جدا وهناك مشاكل كبيرة جدا والأوضاع الاقتصادية متفاقمة ويحتاجون المساعدات الدولية، وهذه فرصة جدا من أجل إيصال الدعم الدولي لحكومة تعددية من أجل أن يشارك بها جميع الأطراف. هذه فرصة جدا مهمة جدا ويمكن الاستفادة من هذه الفرصة والاهتمام بهذا الأمور مع جميع أخذ حقوق جميع الأطراف، وأن لا يتم تهميش أي طرف من الأطراف وأن يهتم بهذه المسألة. خاصة إخواننا وأخواتنا الكرد يجب أن يستفيدوا من هذه الفرصة وأن يكونوا جزءا من إعادة هيكلة سوريا ديمقراطية متعددة من أجل مصلحة الجميع. أود أن أسألك سؤالا بخصوص تركيا، ولكن لدي التعقيب على سوريا إذا أجيز لي طبعا. الكلمات التي تستخدم بشأن الأمور التي نسمعها الديمقراطية، الدستور، الفيدرالية، هذه الأمور كلها من عام 2003 و2005، هذه الأمور كلها تشبه الوضع المشابه الأوضاع المشابهة التي كان موجودا لدينا في عام 2003 و2005، وبعد ذلك ما حدث من تجربة سياسية بعد 2003، وأحيانا كان يتم تفسير الفيدرالية بمعاني مختلفة. هذا التاريخ لو قمنا بتفصيلها ووجهت كلامك إلى بعض المسؤولين في سوريا، ما الذي يمكن القيام به والأمور التي لا يجب القيام بها؟ ما هي الدروس والعبر التي يمكن
شيء آخر. إذا كانت النية موجودة من أجل التعايش السلمي فإنه سيكون من السهل جدا إيجاد تشكيلة أو صياغة للعيش معا. الفيدرالية إذا لم تكن تؤمن بها حتى وإن كان هنالك صياغة موجودة مكتوبة، ولكن فيما بعد سيتم ملغها ولا يتم إعطاها أي أهمية أو أولوية ويتم إيجاد الأعذار لكي لا يتم تطبيقها. ولكن إذا كان النية موجودة فإنه من السهولة بمكان قيام المكونات المختلفة في السيرة في الاتفاق فيما بينهما، سواء كانت الفيدرالية، خاصة إذا رأوا بأن الفيدرالية هو نظام يمكن الاتفاق عليه فيما بينهم، فعندها يمكن أن يصبح هذا الأمر نقطة جمع للجميع وأن يتم تشكيل حكومة أحسن وأفضل مما هي عليه الآن. أتمنى أن يقوم الأطراف التي تقف موقفا معاكسا للفيدرالية أن يقوموا بتغيير موقفهم، لأن الفيدرالية ليست من أجل إضعاف سلطة دولة ما وحكومة ما، بل الفيدرالية هي اعتراف بحق المكونات المختلفة التي تريد أن تعيش فيما بينها بسلام وأن تكمل بعضها البعض الآخر. هذه القناعات الموجود بأن الفيدرالية تمنح القوة والقدرة بإمكانها أن تلعب دورا كبيرا في تقريب وجهات النظر بين الأطراف المختلفة، ولكن يكون هناك توجهات وقناعات مختلفة بين الفيدرالية والانفصال. هذا يعني معناه بأن هناك نية لعدم توصل الاتفاق، لأن التجربة الموجودة هنا في العراق يمكن أن تصبح درسا يمكن الاستفادة منها من قبلهم، ونتمنى أن يقوموا بذلك. شكرا لك. يعني صراحة أردت أن أسألك هذا السؤال منذ البداية، وما دمنا نتحدث عن جميع المناطق المختلفة من كردستان، أسألك سؤالا بخصوص تركيا وخاصة رسالة أوجلان والعملية السلام التي بدأت. ومن قبل كان هنالك عمليات سلام، ولكننا مرة أخرى بدأنا بالخوض بالحروب، والآن هنالك بداية أخرى للخوض في عملية السلام. ما هي النقاط المختلفة هذه المرة؟ ما هي الأمور التي ربما بقناعتك ستؤدي إلى تحقيق الأمن والاستقرار في المنطقة وضمان حقوق الكرد في تركيا؟ سابقا كان هنالك مساعي حسيسة من أجل تحقيق السلام ولكي يحل السلام محل الحرب والصراعات، ولكن الطرف أو اليد الواحدة ليس بإمكانها أن تصفق. يجب أن يستعيد الطرفان لإيجاد الحلول السلمية. هذه المرة في تركيا نرى بأن هنالك تغييرات في وجهة النظر الأطراف المتطرفة. الجهات المتطرفة هي التي تتحدث عن السلام الآن وتتحدث عن التقارب. إذا هذه النقطة هي نقطة تختلف عن النقاط السابقة. ورسالة سيد أوجلان الذي طالب فيها بالعمل نحو السلام، ومن ناحية أخرى طرف الحركة القومية التركية التي تحدثت أيضا عن إيجاد الحلول السلمية، وكذلك السلطة نفس الشيء، هم أنفسهم يرون ويعتقدون بأن الحلول السلمية هي أفضل السبل لتحقيق السلام. برأينا هذه التغييرات هي تغييرات إيجابية ويمكن أن تكون مؤثرة، يبقى كيفية التعامل معها. ولا شك وربما قد تكون هنالك أطراف أخرى ربما لا ترى في هذه التغييرات مصلحة لها. فالإرادة في السلام وتحقيق السلام يجب أن تكون أقوى من إرادة أولئك الذين يريدون أن يحققوا عملية السلام. نتمنى أن يحل السلام محل الحرب والصراعات. هل ننتقل إلى إيران كما تشاءون؟ شكرا جزيلا. هنالك أسئلة كثيرة حول إيران، ولكن المسألة الأهم بالنسبة لي هي أوضاع الكرد. نظام الأسد كان حليفه لم يبقى، انتهى حزب الله، أصبح ضعيفا لأول مرة. إيران وإسرائيل يتواجهان مباشرة، والآن إدارة ترامب تتعامل مع إيران على صعيدين مختلفين: السلام عن طريق القوة
زالت لإيران تأثيرات كبيرة، ومن جهة أخرى هي لا زالت جارتنا وفي كثير من المراحل كانت عامل ومساعد لنا يعني باستمرار. وفي نفس الوقت نحن لدينا علاقات وصداقة قوية ومتينة مع أمريكا، وأمريكا دائما ما كانت داعمة ومساعدة لنا لمواجهة الأزمات المختلفة ومجابهة الإرهاب. ونتحدث عن تركيا في مناسبات كثيرة كحليف وكصديق قريب للشعب الكردي للكرد والعراقيين أيضا. إذا لا حاجة أبدا للكرد أن يضع نفسه في موضع يضطر فيها إلى أن يدخل بهذا الجانب والجانب. نحن نحترم علاقاتنا مع إيران ونحترم علاقاتنا في الولايات المتحدة الأمريكية، ويمكن لنا أن نكون عامل مساعد لتقريب وجهات النظر لتحسين أوضاع الأمن والاستقرار في المنطقة. إذا ليس من مصلحة الكردي أبدا أن نصبح جزءا من المشكلة، بل يمكن أن نكون جزءا مؤثرا فاعلا فعالا في حل المشاكل. كذلك نفس الشيء بالنسبة للشعب الكردي في كردستان وكذلك جميع المناطق الأخرى. دعنا ننتقل إلى الحديث عن العلاقات بين بغداد وأربيل، حكومة بغداد وحكومة إقليم كردستان. نقطة هي ملفتة للانتباه بالنسبة للإدارة الأمريكية، وهذه النقطة هي فتح أنبوب ضخ النفط من إقليم كردستان كي تتمكن الشركات الأجنبية من تصدير نفطها كما في السابق، وكي يكون كردستان عامل مساعد لضمان أمن الطاقة العالمية. المشكلة واضحة، وأنتم تعلمون بأن هنالك أو كانت أو عدد من الاجتماعات عقدت مؤخرا بحضور السيد أمانج والسيد أمير. هذه الفرق زارت بغداد مرات عديدة، والشركات أيضا لا زالت مشغلة بهذه المنطقة بهذه المسألة. هذا الموضوع موضوع أولوي بالنسبة لحكومتكم والحكومة الأمريكية. متى سيتم حل هذه المعضلة؟ نتمنى أن يتم الحل في أقرب وقت ممكن. وإذا سمحت لي دعني أوضح قليلا تاريخ هذه المشكلة. في البداية عندما بدأ إقليم كردستان بتصدير النفط من إقليم كردستان، جاء ذلك بعد أن تم قطع حصة الإقليم من الموازنة العامة، أي كان هناك قرارا محليا من قبل الحكومة الفدرالية باستقطاع حصة الإقليم من الموازنة. عندها بدأ الحكومة الإقليم بتصدير النفط، وكانت 4 سنوات عجاف، خاصة في فترة مجابهة تحرير مجابهة تنظيم داعش ونزوع الأهالي من مناطقهم الأصلية وتوجههم نحو إقليم كردستان. كانت أوضاع في غاية من الصعوبة. كان من الضروري إدارة هذه الأوضاع وهذه الحالة. للأسف الشديد أصبحنا نعاني من ديون كبيرة، ولكن كل ذلك جاء نتيجة استقطاع حصة الإقليم من الموازنة العامة، وبعد ذلك حدوث مشاكل قانونية، رفع دعاوى ودعاوى مضادة من قبل حكومة الإقليم مع حكومة الفدرالية، ورفع دعاوى قضائية بحق حكومة تركيا لإيقاف عملية تصدير النفط في عام 2023، ونتيجة لقرار صادر من المحكمة تم إيقاف تصدير النفط من إقليم كردستان. منذ ذلك الوقت وحتى الآن نحن كحكومة إقليم كردستان نحن
الرئيسي والشركات تطلب لتنفيذ هذه العقود، ولمرات عديدة أطلقت المحاكم العراقية أحكاما مفادها الاعتراف بهذه العقود. إذن لا حاجة إلى خلق مشاكل أخرى إضافية بشأن هذه العقود. من ناحية أخرى هذه الشركات تطلب ضمانات، لأن جزء من المشاكل تتعلق بتحديد كلفة الإنتاج، ومن الضروري أن تكون هذه الكلفة مؤمنة موفرة متوفرة لهذه الشركات كي يتم تصدير النفط من جانب. إذا قامت شركة سومو بتصدير النفط يجب عليها أن تجد الآلية المناسبة لتحديد الكلفة، وهذه الآلية تم تحديدها، سواء إذا كان تم الاتفاق مع الحكومة الفدرالية تم تحديد نسبة لكي تحديد فترة زمنية لكي يكون هناك طرف سالي لكي يأتي ويقوم بدراسة دقيقة لاستخراج الكلفة الحقيقية، وبناء عليه يتم الاتفاق إلى تحديد الكلفة الحقيقية. ولكن حتى لا نفرض ذلك، لأن الضمانات التي تطلبها الشركات هي لا زالت على هذه. لذلك من الضروري أن نعمل هذه القضية لكي نبدأ مرة أخرى بتصدير النفط من إقليم كردستان. وفي آخر لقاء لي مع دولة رئيس الوزراء اتفقنا بتفعيل اللجان التقنية والفنية وعودتها إلى بغداد من أجل إجراء المحادثات مع الحكومة الفدرالية لحسم القضايا الفنية والتقنية والبدء بتصدير النفط مرة أخرى. هذه التفاصيل التي تحدثت هي مثل ما ذكرت حضرتك أنه ليس مشكلة سياسية ولكنه مشكلة فنية، ورئيس الوزراء العراقي أيضا ذكر بأنه هناك مشاكل فنية وقانونية أيضا. حضرتك ذكرت وقلت بأن النوايا الحسنة سوف يكون مصدر لحل جميع الإشكالات. هل هناك نوايا صادقة إزاء هذا المواضيع الحل وبدأ العمل على هذا المنوال؟ طبعا جميع المشاكل أولا السياسية وبعدها يأتي القانونية والفنية أيضا. من أجل حل جميع المشاكل الفنية والتكنيكية يعني أن هناك إرادة سياسية والنية السياسية، لذلك نتحدث اليوم بإزاء هذا المزيد. يعني هذا تقييم مهم جدا وهذا معلومات جيدة من حضرتك. خلينا نرجع للبيت الكردي ليكون سؤالنا الأخير. انتخبتم وتم انتهاء جميع الأمور في الانتخابات، ولكن ولحد الآن لم تتفقوا على تشكيل حكومة جديدة وكابينة حكومة جديدة. زرتم سليمانية وسيد باطل زار أربيل، اجتمعتم عدة مرات وهناك اجتماعات كبيرة جدا. أين وصلتم؟ الاجتماعات مستمرة، هناك تفاصيل يجب ذكرها ويجب الاهتمام ببعض الأمور، ولجاننا المشتركة يجتمعون خاصة في مسألة أجندة التحكيم أيضا، ووصلوا إلى أشواط كبيرة جدا وقطعوا أشواط كبيرة جدا في هذه المسألة. ولدينا برنامج حكومي مشترك بين كلا القوتين. وصلنا إلى مرحلة توزيع المناصب وتشكيل الحكومة، وأنا أتمنى أن يستعجل الجميع من أجل حل جميع المشاكل، أو خلينا نقول الاجتماعات واستمرار الاجتماعات من أجل تشكيل الحكومة في أقرب فترة وأقرب وقت، لأن هناك تغييرات كبيرة جدا قد طرأت ويطرأ أيضا في المنطقة. يجب تفعيل برلمان إقليم كردستان وأن يكون على مستوى التحدي في هذه المنطقة. يعني هل هناك قلق بين الأطراف في مشادات بين اتفاقيات وعدم الاتفاق بين الاتحاد الوطني كردستان والحزب الديمقراطي كردستان؟ حضرتك رفعت شعار الإصلاح، ولذلك هذه المسألة وهناك إصلاحات في شفافية المالية ومسألة الكهرباء وما دون ذلك من أشياء كثيرة، ولكن هناك مشكلة جديدة، مشكلة الرواتب. تزورون بعضكم البعض وتناقشون
الناس ينظرون أيضا إلى مسألة متى وكيف يأتي الرواتب. هناك مشكلة في النظام. العراق دولة ريعية مثل ما حضرتك تعرف والجميع يعرفون أيضا، وهذه الدول الريعية ليس بمقدورهم بصراحة أن يقلدوا ستاندرد شديد مثل الدول المتقدمة أيضا. يعني هناك محدودية في عدم اتقان الاقتصاد أيضا في جميع الأوجه، ويجب الاهتمام في العمل المؤسساتي في جميع الأمور الأخرى، خاصة في مسألة الاقتصاد، إن كان نظام بنكيا وإرجاع السلطة إلى الشعب من أجل أن يقرروا لكي يكون لهم الحساب البنكي الرسمي بعيدا عن المزاج الشخصي، وأن لا يكون طرف أو أي كروتات خاصة وورقة ضغط من أجل المسائل المواضيع الأخرى أيضا. يعني يجب أن يكون الحكومة يتعامل بشكل أفضل مع مسألة الرواتب. نحن لدينا برنامج ومع الأسف لم يدعمنا الأطراف السياسية خاصة المعارضة، وواجهنا مشاكل من حيث المواقف في المعارضة، والذين شاركوا في هذا البرنامج لديهم جوابهم. وفي حسب الإحصائيات التي قمنا به 95% راضون عن هذا المشروع، مشروعنا البنكي. وأحد المشاريع هي مشروع هجمالي من يعني أي حسابي. لا يوجد أي مبرر بعدم استمرارية هذا البرنامج، بعكس ما يتم ترويجه، وهناك دعاية مغرضة لهذا المسألة. هذا المشروع عبارة عن مشروع خدمي من أجل خدمة المواطنين وتقديم أفضل الخدمات البنكية وبشكل أسرع، وإعطائهم وإرسالهم نقودهم ورواتبهم وقودهم اليومي أيضا. وأيضا يجب بالإضافة إلى هذا نحاول أن نقوم بأتمتة المعاملات البنكية، وسيكون مهم جدا بالنسبة للشفافية المالية أيضا. ولا يتم ذكر هذا المسألة إن كان لديه سيولة بنكية أو ما دون ذلك. فهذا نظام أتمتة المؤسسات البنكية والعمل والمشاركون خاصة في مسألة، ولكن هناك أطراف وأشخاص لحد الآن لا يعرفونه من ناحية الفنية والتكنيكية، لا يعرفون هذا المجال، لذلك يعادونه. أنا لا أقول أنه سوف نفرغ هذا المسألة، ولكن ليس لديهم حق أن يعارضوا هذا الموضوع أيضا بشكل من الأشكال. وأتمنى أن يستمر هذا المشروع وأن نعمل سوية من أجل خدمة جميع مواطني إقليم كردستان. وبكل تأكيد أؤكد بأن سنكون ناجحين أيضا في تنفيذ هذا المشروع. ومن جهة أخرى لدينا مشروع الروناكي الإضاءة، مشروع استمرار الكهرباء، إعطاء الكهرباء لمدة 24 ساعة بهذا التيار الكهربائي. ولكن مع الأسف هناك دعاية مغرضة، دعاية غير حقيقية بصراحة. وأود أن أركز على هذا الموضوع شوية. يقولون أنه سوف يثقل كاهل المواطن الكردستاني بهذه المسألة، و80% من المواطنين راضون عن هذا ويريدون كهرباء 24 ساعة. ولكن 20% من الذين يرفضون هذا المسألة يقولون أن ثمن هذا الكهرباء باهظ جدا وأكثر
الكردي سوف يكون أكثر من المشروع الذي قمنا بإعلانه. ونحن لم نقم بزيادة إيجار أو أجور هذا الكهرباء، ولكن المهم لدينا هو أن تصل التيار الكهرباء إلى جميع بيوت أو منازل المواطنين. هذا ليس وعدا فقط، وهذا شيء عملي جدا، يعني مشروع عملي جدا ومشروع مهم جدا وملموس أيضا. ولدينا مسألة الماء أيضا، هذا موضوع ثالث مهم جدا، الكهرباء، الرواتب. والنقطة الثالثة هي مسألة الماء. مسألة الماء في مدينة مثل أربيل، مدينة أصبحت كبيرة جدا، وقمنا بالمشروع الثالث، مشروع من الزاب الكبير، سحب الآبار، سحب البواري من وائل النبيب من الزاب الكبير إلى مدينة أربيل. ونحاول جاهدين من أجل أن نكون على عند حسن ظن المواطنين، لأن هذا الواجب الرئيسي للحكومة. الحكومة يجب أن تخدم الشعب المواطن من صغيره وإلى كبيره. وأتمنى أن يوصل الإعلام صوتي ورسالتي هذا، إننا نحن عندما نشكل الحكومة ونأخذ هذه المسؤولية على عاتقنا هي فقط من أجل خدمة الشعب والمواطن. وأتمنى أن تستمر هذه الإصلاحات في جميع القطاعات، وليس هذه القطاعات التي ذكرته، ولكن نحتاج إلى دعم الحركات السياسية والأحزاب السياسية الأخرى، وخاصة دعم الشعب. حضرتك رئيس إقليم كردستان، خلي يكون هذا آخر سؤالي. حضرتك نائب رئيس الحزب الديمقراطي الكردستاني، ما هي قراءتكم حول الانتخابات العراقية؟ وكيف يجب أن يشارك الأحزاب الكردستانية والكردية في الانتخابات النيابية؟ نحن بصدد أن نذهب هذه المسألة، نود أن يكون صفوف الشعب الكردي والأحزاب الكردية صفا، ونكون رصينا جدا، ويجب أن يكون همومنا فقط المصلحة العليا لكردستان، وأن نعمل جراء هذا الموضوع، وأن نحصل جميع ونضمن جميع حقوق مواطني إقليم كردستان وإقليم كردستان في الدستور العراقي. وهناك مواد كثيرة لم يتم تنفيذه في الدستور العراقي، خاصة مادة 140 للمناطق المتنازعة عليها. تعرفون وهناك مشاكل يومية ضد فلاحي كردستان وفلاحي الكرد في المناطق المتنازعة عليها. يجب أن نؤكد على جميع النقاط كبيرة كان أم صغيرا. لا يجب أن نركز فقط على موضوع الانتخابات أو الرواتب أيضا، ويجب أن يكون لدينا روحية قوية جدا وطنية، وأن نذهب بهذا القوة إلى بغداد، وأن نقدم خير تمثيل لشعبنا في بغداد. وأتمنى أن يكون لهذا الانتخابات نتائج مهمة جدا، وأن يشارك الجميع في هذا المسألة من أجل وتعرفون أن الانتخابات جزء لا يتجزأ من الديمقراطية التي نهتم بها في العراق عامة وإقليم كردستان أيضا. يجب أن يتم العمل إزاء هذا المسائل من أجل تنفيذ الدستور في جميع أنحاء العراق وليس فقط في منطقة أخرى. ونحن نتطلع إلى الدعم الجماهيري لجميع المواطنين من أجل أن يصوتوا لنا ونذهب إلى بغداد. أستاذ مسرور البارزاني، مرة أخرى نرحب بك في مدينة أربيل، ونرحب بك مرة أخرى في الجامعة الأمريكية بالسليمانية.
لإجراء هذه المناقشة المثمرة. أعزائي الضيوف، رجاء البقاء في أماكنكم لأن الجلسة التالية ستبدأ قريبا. سيداتي سادتي، الجلسة التالية ستبدأ قريبا، رجاء البقاء في أماكنكم. رجاء البقاء في أماكنكم فيما ستبدأ الجلسة التالية قريبا جدا. سيداتي سادتي، رجاء البقاء في أماكنكم، الجلسة التالية ستبدأ قريبا، رجاء العودة إلى أماكنكم. سيداتي سادتي، رجاء العودة إلى أماكنكم، الجلسة التالية ستبدأ قريبا. ضيوف الأعزاء، دعوني أرحب بضيوفي الأعزاء. الضيف التالي، رجاء العودة إلى أماكنكم.
سيداتي سادتي المشاركون في هذه الجلسة بانتظاركم لكي تعودوا إلى أماكنكم لكي يكون بإمكانهم إكمال مناقشة هذه الجلسة. رجعوا إلى أماكنكم. سيداتي سادتي رجاء عودوا إلى أماكنكم. سنستمر الآن وسنبدأ الجلسة التالية حول قطاع الطاقة العراقية. سنتابع هذه الجلسة للبحث في شؤون الطاقة العراقية. رحبوا بحياة عبد الخالد نائب رئيس الوزراء العراقي لشؤون النفط وزارة النفط مع مدير الجلسة رعد القادري. مساء الخير. من دواعي سروري أن أكون موجودا في ملتقى سليمانية. شكرا لكم لدعوتكم لي. صاحب السعادة السادة السيدات نائب رئيس الوزراء، من الطيب أن نتحدث عن النفط قليلا. أعتقد من العدل أن نقول بأن الدجلة والفرات كان قد أدى إلى ظهور الحضارات والدول الحديثة غالبا ما تنشأ حول الموارد النفطية من أجل الحصول على فرص كبيرة. لذلك من العدل أن نقول بأن هنالك القليل من التحديات التي تواجهنا، وأحيانا ستكون هنالك مناطق متنازع عليها من الناحية السياسية، وهنالك تفاهمات حول كيفية قيام الأطراف السياسية في العراق بإدارة هذه الأمور، وأنتم لديكم معادلة. المعادلة هو الحصول على الواردات النفطية، والواردات النفطية تساوي القوة، ولكن ومع ذلك العراق لديها الكثير من الإمكانيات الكبيرة، وهي تدرك ذلك بأن هنالك إمكانيات كبيرة، والتحولات والتنقلات التي تحدث من ناحية سياسية العراق تلعب دورها في المنطقة، وأيضا وتؤمن الموارد الطاقة على المستوى الإقليمي والمستوى الدولي. لذلك
من ناحية لذلك من دواعي سرورنا أن نسألك بعض الأسئلة. في البداية سأبدأ بسؤال سياسي. سمعنا من سيادة رئيس الوزراء وكذلك سيادة رئيس وزراء حكومة إقليم كردستان بأن هنالك آمال منعقدة لتغلب على العقبات الموجودة لبدء تصدير النفط مرة أخرى، وكان هنالك اتفاق مع حكومة الإقليم وحكومة الفيدرالية في شهر شباط حول مسألة الموازنة، ولكنها نحن مرة أخرى نواجه عقبة كبيرة أخرى ومشاكل لا زالت بحاجة إلى إيجاد حلول مناسبة لها. لذلك من وجهة نظركم ومن وجهة نظر بغداد، ما هي العقبات؟ ما هي الأمور التي تقف حجرة عثرة أمام المنفعة العائدة للطرفين في هذا البلد؟ In the name of God, most merciful, most gracious, peace of God be upon you. The topic of resuming production and exporting oil from Kurdistan is actually a topic was included with the budget law, and there was also communications continued for more than a year and a half or year with our colleagues in Kurdistan Regional Government, especially with the National Resources Ministry, to talk about finding a mechanism to resume exporting oil. So there was, before that, there was a sue, a complaint in front of one of those international courts in Europe, and we won the case. And at that time, there was a decision, according to the decision issued from the court, to halt or stop the exporting oil from Kurdistan. So the exporting oil was halted and stopped from Jihan Harbor. And so after that, there was a long-term negotiation and a conversation with our colleagues in Kurdistan region in order to come back and resume exporting oil from Kurdistan region, because there was a huge necessity to enhance Iraqi revenue to support our general budget, whether it was for federal government or regional government in Iraq. So we passed the budget law, and according to this law, the price of oil was $8, $6, or $7 for per barrel of oil. So this number or this price actually is not appropriated with the contract signed with the international company in Kurdistan region, because those contracts are participatory contracts was signed between National Resources Ministry and International Oil Company. So that's why the price of extraction of oil actually was not meeting the real value of the international oil company that work in Kurdistan region. So on, so there was a conversation and discussion with Kurdistan region to amendment the budget law to achieve our goal, to impose a specific price as a depth, because it's not a final matter. We can say the first depth on a borrow, and the price was $16 for each barrel oil to export it through Iraqi-Turkey pipeline. So that's why after passing the law by the Iraqi parliament, and after that there was no clarifications. So that's why the Financial Committee halted so many meetings to clarify this matter, and we clarified that there is a possibility to figure out because the basic prices exist, and there is a huge
gap between the real price and the proposal price. It's about $10. So if we calculate it, maybe the price will pass the $20 for each barrel. And the reason for that, maybe you wonder, anyone of you, for example, we have as a contract of oil, the cost of production of 1 barrel of oil is about $3 or $4. And those oil fields are actually very big, and the gain and the profit of those outnumber of oil barrel actually is very enough for domestic consumption. And we admit that the contracts are signed with the company who are working in Kurdistan region. Actually, the contract is very tough because the topography in Kurdistan region and the way of working is actually very harsh and need hard working. So that's why sometimes you have oil field in Kurdistan which give you a low level of production daily. So that's why the cost will be higher. So we admit primarily that the cost of production is $16 for a barrel of oil. We still need to find a mechanism to execute and implement this contract. So there was a proposal that $16 is not the final prices, and the real prices will be determined by a consultative committee. So that's why we will choose a consultative site accepted by our and Kurdistan region to audit the real process. And after that, we will define and determine the real cost to see how much is the real price of extraction and exporting and production of the barrel of oil. It's the first part. The second part is the internal consumption. And according to the budget law, we have 46,000 daily of oil for internal consumption for our refineries, and for the balance, the oil will be delivered to some company. And there are other parties. The budget law defined the amount of production Kurdistan region as 40,000. And the number we receive it throughout the discussions, we knew that Kurdistan region will produce daily 86,000 barrel, and they will start to producing 18,000 barrel for internal consumption. And as the oil minister, so far we have conducted 2 or 3 meetings with our colleagues from Kurdistan region, and we have agreed on some notes that were integrated to our meeting, but the company wants to get need a guarantee about receiving the entitlement. We mentioned that the law is a compulsory law for both sides, but we got a writing signed and from the oil industry to pay those amount of money to those company that producing oil in Kurdistan region. There was another part about the debts for those companies, and the federal government should also reach an agreement to pay those debts to them. And we clarified that the law, there was amendment, and we are committed to follow those amendments and implement the law. So frankly speaking,
the amount of oil that the product will be cut of the Iraqi share in OPEC. You know, we as an Iraq country, we have more than 4 million barrels of oil as Iraqi share. So if Kurdistan region started to resume production and also exporting oil, those numbers will be cut of the Iraqi share in oil in the OPEC organization. So that's why. So that's why the Iraqi share in the OPEC is only 3 million of barrel daily. So we had information that Kurdistan region production will be counted as Iraqi production, and we have 8 companies and 2 secondary resources will depend the numbers delivered to the General Secretary and OPEC organization. So we have 286,000 of oil barrel will be counted as Iraqi share. So we have to deal with this matter. So that's why we decreased this amount of oil production and its affect our exportation. So in some stages we were exporting more than 3 million of barrel, but after that we had to decrease it to be able to compensate the part of internal production for consumption and the other part of exportation. So that's why we are eager to execute and implement the budget law and start right way to receive the oil from Kurdistan region exported through SOMO company. By the way, there are 4 companies that signed an agreement with the Natural Resources Ministry to buy oil from Kurdistan region. So SOMO signed the contract with those companies, which ended, and after that, the contract were renewed to start exporting oil through Iraq-Turkey line pipe. So that's why actually we didn't close the door. And opposite, the door still open to reach an agreement. Finally, recently, we agreed to continue the discussion and negotiation, and there will be a meeting in upcoming days in Baghdad to complete the conversation and discussion to reach an agreement and resuming exporting and extraction of the oil from Kurdistan region, because we needed a lot to enhance the Iraqi revenue, especially because dropping the prices of oil, as you know, and sometimes the prices of oil was only 18, now is $16 to $65. So that's why it's affect our revenue. So we have to compensate it through increasing our exportation, the exportation of oil through Jihan or Basra harbors. Gadwalin. Thank you very much for your details. I have actually 2 follow-up questions. One, ذكرت بأنه ستكون هنالك مناقشات ومفاوضات في الأيام القادمة من أجل الوصول إلى اتفاق سريع، ولكن إذا لم تحقق ولم تصلوا إلى اتفاق سريع بسبب بعض العوامل السياسية والأسباب السياسية قبل شهر نوفمبر، هل من الناحية السياسية هل يمكن الوصول إلى اتفاق أو القيام بتدخل سياسي للوصول إلى اتفاق سريع مبكر؟ While our Prime Minister have visited Kurdistan region recently and met the official of Kurdistan region, and there was that pushed the wheels of a conversation, and the aim is not only
discussion and conversation. No, it's to reach an agreement, and God willing, and we hope to reach an early agreement. كما ذكرت أنه رؤية بعيدة المدى لزيادة الإنتاج النفط، لذلك وقد ذكرتم بأنكم في بعض الأحيان قمتم بزيادة الطاقة الإنتاجية، ولكنك ذكرت بأن هذا الأمر يؤثر على العمل لتلبية الطلبات، وكذلك استقطاع حصة البغداد أو العراق في منظمة أوبك. بشكل عام ما هي رؤيتكم لإنتاج النفط خلال الأعوام الخمسة القادمة؟ وإذا قامت منظمة أوبك بمقاومة العراق، هل ستكون هنالك لحظة للعراق تقرر فيها الانفصال عن منظمة أوبك؟ First of all, we're actually eager to protect the unification between the countries of OPEC organization. Although Iraq has a lot of rise, because as you know, Iraq has faced crucial circumstances and situations. Sometimes we are not able to develop our fields and increase the capacity of oil production because the unity of the Iraqi government, I'm talking about Saddam Hussein, according to our capacity, I'm talking about recent capacity, I have to say that we have so many contracts with so many companies in different areas in Iraq, south, middle, and some place in north of Iraq. And the goal of this contract is to increase the introduction capacity, to increase our general exportation and production, and to increase our petroleum and gas production, because we were one of those primary producers of oil and gas. So that's why our share of actually is not appropriated with the real and the true capacity of production of Iraq, because as you know, Iraq today has the ability to increase more than 5 million of barrel with the Kurdistan region. As you know, Kurdistan region has the ability and the capacity to produce more than 400,000. But we are eager to keep the international market, and the prices of oil and the international prices. But going out from the global, no, I don't think so. But we have to convince other countries that it's very necessary for us to increase our share. قيل لي بأن الوقت ينفذ منا، ولكن فيما يتعلق بالاستثمار في النفط، ومن الواضح ومن الجلي بأن هنالك عقدين كبيرين تم التوقيع عليهما في السنين الماضيين، واحد منهم مع بي بي والآخر مع الشركة القطرية. وهذه العقود تتضمن هنالك عقود أيضا مع توتال إنتاج الغاز. هنالك شيئان، أولا هل هذا يعني بأن هنالك اتجاه في العراق للمناقشة والحديث مع الشركات الكبرى بشأن الحقول الكبرى؟ الشيء الثاني، مع هذه الشركات خاصة الشركات التي تشارك في العمل في العراق، ولكننا نفتقد الآن الشركات الأمريكية، هل هنالك تفكير في جذب أو محاولة أو في السعي لجذب الشركات الأمريكية للعمل في العراق؟ وهل تشعر بأن هنالك ضغوطات للتعامل مع الشركات الأمريكية بشكل عاجل ومباشر في نفس الوقت؟ American companies were actually already present in Iraq, especially in the first round in 2008 and 2009. One of the most important companies who
signed a contract was ExxonMobil, the American company, to develop Corner Field number 1. And we had good relations with this company. And in a period of time, I was the head of committee for 3 years as the company was seriously working and scientifically to develop this field and actually reach so many good results. But recently, before especially when the new administration came, ExxonMobil proposal to withdraw his work from Corner, and actually we were against that decision because ExxonMobil is one of those original company with a long history, with a transparency, but the company forced us to accept its decision because she threatened us to go to the court if we didn't agree with their request to withdraw their work from Corner Field. And we actually have talked for a long time. I think it is economical issue, because they mentioned that there are better offer in Africa related to the profit, because they are having the capacity and the opportunity to gain more profit compared to Iraq. In 2003, the first company came to Iraq were American company. So far, those companies are still working. For example, Halliburton, Schlumberger, Weatherford companies, and those companies actually has a huge headquarter and bases, different bases in Basra fields, especially in Rumaila area. And so far, those companies are continuing working. So that's why we have no any things against those American companies. So I would like to mention that their attempt to receive and to get other American companies to come to work, like ExxonMobil, Chevron, Occidental, and those companies will be invited to come and develop some area, whether it was in south or west of Iraq. هل يمكن القيام بذلك من خلال مناقشات مباشرة أم لا؟ Those companies will be invited inclusively. So there was no any competition with any other companies. Those companies will compete between themselves to develop those oil field, because they has a huge amount of capacity, especially those area are a gassic area which increase and create a new resource to function electricity station. You mentioned بيسرة. هذا الصيف قد تكون محافظة البصرة من أحر وأسخن المحافظات في العراق، وبعد مواسم صيفية حارة رأينا الكثير من التحديات والمظاهرات والامتعاض الجماهيري الكبير. ما هي الحلول القريبة الأجل للتغلب على هذه المشاكل، خاصة فيما يتعلق بالعجز في تأمين الطاقة الكهربائية خلال فصل الصيف القادم؟ As a oil ministry, we have a plan to import gas. There is a project and implementation to develop Khorzober Harbor to set up the net of pipeline to deliver gas to Basra and other provinces, especially Baghdad. So that's why there are huge work actually were executed through a pipeline with 40 degree, and we are putting plans to import gas
from different countries. The process actually reached so many advanced stages, and now there is a discussion with other companies, a different company who has platforms on the seas, especially through Khor to deliver gas, especially when the gas transformed to a normal gas. And through these pipes, we will be able to deliver the gas to the electricity station, Basmaya station, which is a very big one that produced more than 4,000 megawatt of electricity. At the same time, oil ministry has also other big projects for gas. Recently, when we were receiving gas, it was 30%, and we hope to increase this amount before the end of this year to 70%, which we note because now we have a Basra company for gas and South Gas company working in some project with a promising future. And also we signed a contract with a Total company to work in 5 fields because so far we are burning the gases. The gases came out with oil. This contract is one of the frozen contract during recent governments. From the first day we have worked in this ministry, we were able to sign this contract with Total company. As you know, it's a powerful company with a huge amount of capacity, and also a Qatarian company. And you know, Qatar company for gas also has a share, and they are clearly working to invest in gas sector, and we actually are pursuing a strategy and a plan with those companies to do investment in gas and science gas. So far they are doing a great job, and there was a decision to complete at the first stage to produce a specific amount of gas, and completing other stages at the end of this year to enhances the Iraq capacity to invest huge amount of money in gas sector. شكرا جزيلا معالي وزير النفط، كان من دواعي السرور أن نكون معك. وأود أن أشكرك مرة أخرى. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. أود أن أعلن بأن هنالك طاولتين مستديرتين بعد هذه الجلسة. إذا كنتم تودون الانضمام بإمكانكم أن تسألوا العاملين المتطوعين لكي يقوموا. نكمل الجلسة الأخيرة خاصة بالبنية التحتية للطاقة العراقية.
نبدأ الآن الجلسة الأخيرة وهو بخصوص تطوير الاقتصاد العراقي والبنية التحتية للطاقة. Ladies and gentlemen, please remain seated as our panel begins very shortly. الحضور الكرام، خلينا نرحب بضيوفنا الكرام من ناحية القطاع الخاص، قطاع الطاقة.
خلينا نرحب بضيوفنا الكرام وسنبدأ هذه الجلسة عن قريب. خلي أذكركم خلينا نرحب بضيوفنا. شكرا لصبركم ومشاركتكم. هذه ستكون آخر بانل لهذا اليوم. سوف نتحدث عن القطاع الخاص للاقتصاد العراقي. نرحب بالضيوف الكرام. سوف نتحدث حول الاقتصاد العراقي من ناحية الطاقة، وسوف نشير إلى هذا الموضوع بشكل مهم جدا، خاصة لإنارة هذا الموضوع ولإثارته. سوف نذكر لهذا الموضوع أستاذ عبد الهادي. كاك أيمن. خاصة في العراق، أكبر حقول العراق في البصرة التي توفر أعداد كبيرة مالية كبيرة للعراق، ولكن مع ذلك هنالك شكوى من الناس بأن البنية التحتية الاقتصادية لهذه المنطقة غير جيدة.
طيب، بصرة من أكبر منتجي النفط في العراق وتحتوي على أكبر الحقول النفطية، والبصرة تدر الكثير من الإيرادات المالية، ولكن الناس يشتكون بأنه ليست هنالك فرص مناسبة لهم. إذن كيف تقوم محافظة البصرة بإدارة هذه الموارد المالية خاصة فيما يتعلق بالأمور المتعلقة بالميزانية العامة للعراق؟ Thank you very much. شكرا. Thank you for the invitation, and I'm honored to be here. Actually, the Deputy of Prime Minister for Energy Affairs and managing the field actually is the federal management. So always Iraq or Basra was not receiving its right, and it's according to the law. And actually, we have a petrodollar law. It's our right to receive our entitlement. And today in Kurdistan region, we know that the federal government always seek to solve the problem. هذا شيء جيد وممتاز جدا، لكن يجب أن تحل كل المسائل العالقة مع المحافظات. اليوم احنا في دولة اتحادية، يجب أن تراعى حقوق كل المحافظات في هذا الموضوع، وخصوصا مثل ما تفضلت بالسؤال أنه محافظة البصرة هي المنتج الأول والأكبر للنفط بالعراق والمصدر الأول أيضا للنفط بالعراق، ويوجد أيضا مواضيع للتكرير بالعراق. انطرح موضوع أيضا موضوع الغاز المصاحب، وأيضا شركة توتال ستكون من الشركات اللي ممكن أنه تم التعاقد معها، مو ممكن، تم التعاقد معها لاستثمار هذا الغاز. لذلك أنه من خلال هذا الملتقى ورسالة إلى الحكومة الاتحادية ولكل المعنيين أن يجب أن تنصف البصرة بإعطائها حقوقها التي أقرت وفق القانون والدستور. مطالبات أهالي البصرة هذه استحقاقات ملزمة إلى كل الحكومات الاتحادية السابقة، لأنها أقرت أيضا ودققت من قبل ديوان الرقابة المالية. اليوم البصرة استحقاقاتها لما أقر بالدستور والقانون تقريبا 42 تريليون مستحقات تطلب الحكومة الاتحادية، وحرمت منها خلال السنوات الماضية ولا زالت تحرم. I'm going to ask you another question. In the previous session, Raad had asked a question of the Minister of Oil, asking specifically about Basra in the summer. We have, obviously, given the lack of electricity has been a source of civil unrest in Basra for many, many years. What do you see as a practical solution for the electricity problem in Basra, and how are you mitigating against prospective unrest in Basra? الكهرباء في محافظة البصرة الآن نقول بكل فخر أنه هي تقريبا هي الأفضل على مستوى العراق. الكهرباء في محافظة البصرة خلال السنتين الماضية عملنا كحكومة محلية لإيجاد الحلول. بالمناسبة هي قبل السنتين الماضية حلينا مشكلة النقل ومشكلة التوزيع، إضافة أنه البصرة بالعام الماضي كان عندها إنتاج بحدود 7000 ميجاوات، ممكن أنه كنا نصدر إلى المحافظات الأخرى والقريبة بحدود 1500 ميجا. موضوع استيراد الغاز الإيراني والممكن أنه إيقاف موضوع الغاز بالنسبة راح يأثر يمكن تأثير كبير على يمكن على العاصمة بغداد، قد يكون تأثيره كبير، لكنه الحلول اللي يجب أن يذهب إليها العراق، لأنه قبل دقائق معالي وزير النفط وقبل بالجلسة الأولى كان دولة الرئيس قال ممكن توتال تذهب إلى إنتاج الغاز بال28. علينا خلال هذه السنوات نتفائل كثيرا أنه سيكون موضوع
المفاوضات الإيرانية الأمريكية مهم جدا ومؤثرة مثل ما تفضلوا السادة على مستوى عالي أنه تأثيرها على العراق، لكنه يجب أن نذهب إلى بدائل أخرى وحلولها قد تكون بيد البصرة. حتى نكون واضحين، الربط مع دول الخليج ومن خلال البصرة. قد نذهب إلى بدائل أسرع من الربط مع دول الخليج، وهي ممكن أن نربط من خلال منافذ الموانئ ببارجات لاستخدام الطاقة الكهربائية، حتى وإن كانت ممكن قدرتها أقل مما نحتاجه، لكن قد تساعد بالحلول. لذلك أنا أقول دائما أنه مع اعتزازي بكل العراق، الحلول تبدأ من البصرة وتنتهي بالبصرة. Speaking of diversification, if a question for Dr. Nalmian. For 20 years, people have been saying that it's unsustainable for Iraq to rely on Iran for gas, and yet there hasn't been an alternative revenue stream that's developed. Why is that, and what as the Finance Committee are you doing to encourage this diversification? في البداية شكرا لكم وشكرا لجميع القائمين على تنظيم هذه الملتقى وما تم ذكره اليوم حتى هذه اللحظة من خلال الجلسات المختلفة التي تم عقدها والأمنيات والآمال المعقدة على هذه الأمور لإيجاد الحلول لهذه المشاكل والخطط الموجودة من أجل تحسين الأحوال المعيشية للعراق. نعم، لو تمعنا على هذا المسألة خاصة من الناحية النظرية لحد الآن وبحسب هذا الميزانية الموازنة الكبيرة والمتواجدة في العراق خاصة من الناحية أخرى، خاصة عندنا مشاكل كثيرة جدا من ناحية الاقتصاد العراقي. العراق دولة ريعية ويعتمد بشكل عام على النفط الخام بنسبة على الأقل 60% من الناتج المحلي، وبنسبة أكثر من 98% يكون أو تكون النفط الخام، و90% يضمن هذا الظروف. وأيضا ونحن مثل ما قلنا هذه ستكون في دائرة ضيقة جدا، ولم يتم ترجمة هذا المسألة بشكل صحيح في الاقتصاد العراقي بصراحة. ونحن يتواجد لدينا تحديات كثيرة، بعضها تحديات داخلية وبعضها خارجية. التحديات الخليلة هي مسألة الهيكلية وبعض النقاط الأخرى والبنية التحتية العراقية أيضا، وهي هشة بصراحة، لأنه وبحسب الموازنات يتم تصنيف بعض الموازنة من أجل قطاع الكهرباء والطاقة وبشكل عام وبشكل آخر على مستوى طموحات الشعب العراقي. وهناك أيضا تحديات كبيرة جدا، الطلب على هذا المسائل خاصة من ناحية التفاعل أيضا، وبحسب آخر الإحصائية العراقية زادت 2% على الأقل، والطلب والعرض على الخدمات كانت تحدي كبير جدا ويواجه تحديات كبيرة جدا، خاصة من ناحية خط الفقر خط الفقر 22%، ولأن الحكومة قد لم يمنح القطاع الخاص دورا مهما جدا في هذا المسألة. صحيح أنه النظام اقتصادي
لدينا نظام اقتصادي بشكل مشمول، ولكن جميع الشباب وجميع الفئات الأخرى للشعب ينظرون ويتطلعون إلى التعيينات في جميع الأحوال وفي جميع المؤسسات. وحينما يتم مناقشة الموازنة العامة نرى أن هناك تأثير كبير حول موضوع ازدياد عدد التعيينات. وهناك مشاكل أخرى داخلية، المشاكل القانون، مسألة القانون، بعض القانون على أساس الاشتراكية. ننظر إلى القوانين الأخرى، قوانين التابعة للمواصلات، نرى أن بعض القوانين الأخرى أيضا نرى أنه تم العمل عليها في ثمانينات القرن الماضي، قوانين ليست جيدة ولا يوجد أي أرضية مناسبة وأرضية قوية جدا لهذا المسألة وحل هذه المعضلة. ولكن وبشكل من الأشكال لدينا مشكلة أخرى، عدم إدارة الدولة. نرى لدينا موازنة كبيرة جدا لدرجة كبيرة جدا، ولكن في 2023 كان الموازنة العراقية أكثر من 200 مليار دولار، و75% تم تنفيذها. وفي 2024 أكثر من 211 مليار دولار، ولكن تم صرف أكثر من 165 مليار دولار. ومثل ما قلت هذا المشكلة أنه مشكلتنا مشكلة حكومة ريعية، ولا يوجد انضباط وعدم استقرار أيضا في تحديد الموازنات والسياسة الاقتصادية والسياسة المالية أيضا. وهناك نقطة أخرى أيضا أود أن أشير إليها، علاقات بين بغداد وأربيل، علاقة كانت لم تكن مستقرة. صحيح أن في العامين الماضيين كانت العلاقات جيدة، والنية نرى النية الجدية أو النية الجادة لكلا الطرفين من أجل حل جميع المشاكل، خاصة مسألة ضمان حقوق مواطني إقليم كردستان في الموازنة العامة. ولكن هناك مشاكل كثيرة جدا لم يتم حلها، مثلا قانون النفط والغاز الفيدرالي، وبعد كتابة الدستور لحد الآن لم يتم إقراره ولم يتم تصديقه في المجلس أو لا في مجلس الوزراء ولا في مجلس النواب أيضا، ولم يتم تحديد لحد الآن نسبة موازنة إقليم كردستان، ولدينا مشاكل بهذا المسألة. أيضا هناك معاضل كثيرة جدا تابعة للنفط العراقي، و ليس للحكومة الفيدرالية مشاريع كبيرة وكثيرة جدا، وخاصة مشروع طريق التنمية لدينا ملاحظاتنا. نرى أن هذه طريق التنمية لا تعبر إقليم كردستان ولا تعير اهتماما بإقليم كردستان، وهذه محض اهتمام كثير جدا، وسنركز على هذه النقاط أيضا. ستة عشر دولارا للبرميل من النفط. هل سيمثل ذلك تحدي ذلك لكي يكون العراق معتمدا على إرادتنا؟ ما هي المخاطر التي نتحدث عنها نحن بشأن انخفاض سعر البرميل النفط؟ أحد هذه التحديات التي تواجه المستقبل الاقتصاد العراقي، وخاصة المسائل الأخرى والذي يواجهه مسؤولي العراقيين،
والذي نناقشها اليوم وفي المناسبات الأخرى عدم استقرار النفط في الأسواق العالمية. تعرفون أن النفط هي القاعدة الأساسية الخاضعة لرفع الأسعار والمشاكل بين الدول وعلى مستوى القارات أيضا. والقرارات الأخيرة من قبل إدارة دونالد ترامب في إدارة الولايات المتحدة الأمريكية لإضافة رسومات جمركية بأشكال أخرى يتم التأثير عليها بشكل كبير جدا وبشكل ملحوظ على هذا الموضوع. هذا أن هناك مشاكل كبيرة جدا على مسائل أخرى والسياسة الجديدة لأوبك، كل هذا يؤثر بشكل أو بآخر على بيع النفط العراقي، خاصة في الموازنة العراقية. نعرف أنه السعر الرسمي كان $70 والآن أقل من هذا السعر، وهذا تحدي كبير جدا وسيكون هناك مشاكل كبيرة جدا. كانت لدينا مشاكل وسيكون مشاكل كبيرة أيضا مثل الرواتب، وهذا خط أحمر لأنه يعتبر هذا قضية مهمة جدا لا يجب أن يمس أي أحد أو أي حكومة أو أي سلطة هذا المسائل. ونحن صحيح أنه عبرنا الشهر الرابع من عام 2025 ولكن لحد الآن لم نعمل على هذا المسألة ونعمل على الحد الأدنى لجميع المصاريف الحكومية المهمة جدا. وبالنسبة للتحديات الخارجية مثل ما قلنا إنه مرتبطة مباشرة بشكل أنه يعتمد على مصدر إيراد واحد جدا، ولم يقوموا بإضافة أو هيكلية هذا المسائل بشكل أو بأخرى. وبهذا الشكل بشكل منفعل يجب أن يتم تغيير كبير جدا على سياسة الاقتصادية، والأهم من ذلك مكافحة الفساد. مكافحة الفساد هي أحد العناصر المهمة الذي يتم التركيز عليه، يجب التركيز عليها لأنه سوف يكون ضعفا لأداء الحكومي على جميع المستوى. الفساد كبير جدا على مستوى العراق، وأنه يؤثر تأثيرا بشكل كبير على صادرات النفط والموازنة العامة في العراق، ويؤثر تأثيرا مباشرا وغير مباشر في نفس الوقت على العلاقات العلاقية والعلاقات التجارية العراقية مع الدول الأخرى. وتعرفون أنه أكثر من 80 مليار دولار تعرفون أنه يأتي من صادرات النفط أو استيراد النفط، استيراد السلع الأخرى للعراق، وسوف يكون هناك مشاكل كبيرة جدا. العراق أصبحت سوقا جميع السلع الموجودة المستوردة لجميع الدول وخاصة الدول الجارة أيضا. لا يوجد لدينا أي إنتاج محلي، وأنا ضد قرار دونالد ترامب لفرض الإتاوات وعلى جميع الدول العالم والضرائب وزيادة نسبة الضرائب على جميع الدول. إنه يرى أو يعامل مع جميع الدول بأنه كمشتري أو إنه كزميل أو ما دون ذلك من زبون، وما دون ذلك يعامل معهم بهذا الشكل. ولكن يجب أن يهتم على اهتمام العلاقات مع في جميع النواحي الاقتصادية كان أو تجارية كان. يجب أن يهتمون بالشراكة الحقيقية وليس شراكة على يكون حبرا على ورق. يجب أن يكون مسؤوليا كبيرا على العراق وجميع الدول من جميع النواحي أيضا.
كنت أعاني من مشكلة السمع، رجاء إعادة السؤال إلي. كيف برأيك ما هي المخارج طويلة الأمد للخروج من هذه المشكلة؟ ما هي المخرج طويل الأمد لحل مشكلة انخفاض أسعار النفط بشكل عام يعني؟ طيب، شكرا جزيلا لكم. دعوني يعني أتحدث باللغة العربية إذا لم تكن. First of all, and what OPEC is facing right now is actually a very critical situation. Recently, in 3 months, الحركة المفاجئة، حركة رفع الضرائب على الجميع، بما أدى إلى انخفاض الأسعار إلى معدلات بدت مقلقة للعديد حقيقة من الدول، وتحديدا الدول المنتجة للنفط، وبالذات الدول التي تعتمد على سعر النفط من أجل دعم موازنتها كوضع العراق والكثير من الدول الأخرى التي تعتمد على النفط، الدول الريعية حقيقة. يعني أوبك بلس هي العامل الرئيسي والأول حقيقة في المحافظة على أسعار النفط وعلى استقرار سوق الطاقة بصفة عامة، لأنها تملك أكثر من 36% من النفط الذي يتم بيعه في الأسواق، كما أنها تملك أكثر من 43% من المخزون النفطي العالمي الذي لم يتم الموجود حاليا، الذي لم يتم استخراجه. وبالتالي التوازن في سياسة أوبك في المرحلة الحالية أمر حاسم جدا. ما قامت به أوبك خلال الشهرين الماضيين برفع معدلات الإنتاج والبدء في العودة إلى المعدلات السابقة أمر حقيقة أجده قد ربما يكون مبكرا، ولا نجد أن هناك حقيقة دافع له بالوضع الحالي. الدول الريعية على النفط حقيقة عليها أن تعي أن أسعار النفط ستكون متقلبة في الفترة القادمة، ليس فقط بحكم ما أعلنه ترامب، إنما هناك أيضا الكثير من العوامل الأخرى. لا بد حقيقة من وجود بدائل أخرى، ولا بد أيضا من وجود سبل لرفع المستويات الاقتصادية في هذه الدول الريعية بشكل أكبر وبشكل أكثر عملية. ما أتمناه حقيقة لدولنا في منطقة الشرق الأوسط والخليج العربي هو حقيقة أن تعي هذا الأمر لما له من تبعات كبيرة. From an industry perspective, what are foreign investors, including Crescent, looking for in Iraq's energy sector? You're seeing more investment going in right now, but how much confidence will foreign investors have if the oil price stays? للاستثمار في هذا القطاع. It's a very excellent question, a very good question. The companies, especially حساسة ومنطقة هشة من العديد من النواحي، من النواحي الاقتصادية والنواحي الأمنية والنواحي السياسية كذلك. تجد حقيقة أن أي خطط طويلة الأمد للاستثمار تكون محفوفة بالمخاطر، وبالتالي ما لم تكن هناك عوامل تجعل هذا المستثمر يضع ثقته في الاستثمار طويل الأمد. والنفط حقيقة من الصناعات التي تحتاج إلى استثمار طويل الأمد وليس استثمار قصير الأمد، وبالتالي ما لم توجد البيئة والمناخ المشجع لهذا الاستثمار سنجد حقيقة أن المستثمرين سيعزفون عن العمل. الآن هناك إيجابية حقيقة حصلت خلال فترة الشهرين الماضيين قد ربما لم تكن موجودة في السابق، وهي التمويل. أصبحت البنوك والجهات العالمية الممولة لديها رغبة أكبر ولديها جاهزية واستعداد أكبر لتمويل المشاريع النفطية، وذلك لأسباب عديدة يعني لن نخوض فيها اليوم بحكم أيضا الوقت المتأخر، ولكن هذا عامل سيحفز الشركات أيضا على العمل. لكن البيئة والمناخ العام في الدول التي تعمل في قطاع النفط والغاز لابد أن تكون هذه البيئة مشجعة. شركة نفط الهلال تعمل في إقليم كردستان من خلال مشاريعها في حقل كورمور وشمشمان، والحمد لله والأمور ماضية على قدم وساق.
ونشكر الأخوة في وزارة الثروات الطبيعية على دعمهم لنا في هذه المشاريع. كذلك الشركة تملك مشاريع في محافظتي ديالى والبصرة، ونجد الدعم الكبير. وهنا أجد الفرصة حقيقة لأشكر أخي سيادة النائب المحترم الشيخ سعد على دعمه في محافظة البصرة لكل الشركات النفطية العاملة. حقيقة نتمنى حقيقة أن تتجاوز هذه الشركات هذه الفترة الحساسة، وأن تعمق استثماراتها النفطية والغازية في بلد كالعراق تحديدا، الذي هو غني بثرواتها الطبيعية، وكل ما يحتاجه هو عوامل التحفيز والبيئة المشجعة لهكذا استثمارات. I'll turn to Jared. What are you hearing from oil companies? How much appetite is there to invest in infrastructure, and is that changing? I'm particularly curious to know where we're seeing real infrastructure work in Iraq. Where is it happening? Where is it not? And why? Sure. Thank you, Raya. And thank you, President Saleh and President of AUIS, Dr. Bilal, for having me. I think this is made every Suli forum. I think I'm 9 for 9. So I always appreciate being here. Thank you for having me. دعوتكم لي لكي يكون حاضرا. للإجابة عن هذا السؤال علينا أن ننظر إلى ما كنا نقوم به في العقد الماضي في العراق أو قبل عدة أعوام قبل العقد الماضي، وفرص الاستثمارات التي نجدها في قطاع الطاقة، وما هي التغذية الراجعة والفيدباك التي حصلنا عليها، وعدم الاستثمار في بعض المجالات الأخرى. مثال على ما رأيناه في الاستثمار في القطاعات الغازية في محافظة البصرة أو شركة البصرة للغاز التي قامت بتوسعة مشاريع في السنوات الماضية، وقدوم شركة توتال الفرنسية لبناء مركز أو مصفى آخر لتصفية الغاز، وأيضا شركة مومر وحقل العمار. إذن هنالك مشاريع استثمارية كبيرة لإنتاج الغاز، وكذلك الغاز المصاحب، وأيضا الشركة الصينية التي تعمل في مشروع مشابه. إذن هذه هي المشاريع التي نعمل عليها في العديد من المحافظات في لديك السليمانية، ولتأمين الطاقة الكهربائية بالاستفادة من الغاز الطبيعي من الحقول الغازية. أعتقد أننا أعمالا أخرى خاصة في قطاع التصفية والمصافي، خاصة الدولة العراقية الحكومة العراقية تستثمر الأموال لبناء المزيد من المصافي النفطية، وكذلك المؤسسات والمنشآت الأخرى في كربلاء والبصرة وكركوك من أجل تحسين نوعية الإنتاج. وكان هنالك الكثير من النشاطات التي تقوم بها الحكومة العراقية. ليس من الضروري الحديث حول النشاطات التي تجري الآن على قدم وساق في إقليم كردستان، بل أيضا المشاريع الأخرى التي تقوم الحكومة العراقية بتأمين الأموال لها، وأيضا في كورمور في السليمانية وسيبا في محافظة البصرة رأينا الكثير من النشاطات والأعمال من أجل إنتاج الغاز في العديد من الحقول في منصورية ديالى أنبار خلال سنوات طويلة لاستخراج الغاز. إذن فيما يتعلق بالسبب لماذا، سمعنا عدة أشياء مختلفة من الشركات، أهمها متعلقة بجانب التجاري أو موضوع تجاري. قال وزير النفط بأن هنالك محادثات مفاوضات، خاصة عندما تكون هنالك شركة تريد أن ترحل لأنها تسأل عن مستحقاتها وتريد أن تصل عن مستحقاتها، وهنالك مستحقات مالية لم يتلقوها، ربما يبحثون عن بدائل أخرى في دول أخرى خارج العراق على سبيل غيانا، برازيل. هنالك دول أخرى وشركات أخرى تبحث عن مشاريع أخرى وتريد بدء مشاريع أخرى في دول أخرى لكي تقوم بتنفيذ استثماراتها وإعداء رؤوس أموالها فيها. وهنالك أيضا قلة التواصل مع الحكومة العراقية، خاصة عندما تتبدل الحكومات وتأتي حكومة جديدة من أجل تأمين المحادثات والمفاوضات مع الشركات العاملة في مجال هذا المجال الحساس.
والأمريكيون بإمكانكم أن يقول لكم بأن متابعة أعمال الحكومة يمكن أن تشكل تحديا ليس في العراق على وجه التحديد، ولكن سمعنا بأن هنالك مفاوضات بشأن المشاريع الكبيرة ربما تواجه مخاطر بسبب تغيير الحكومة وقلة الشركات الوطنية الإنتاج الوطنية وعدم وجود السياسات الوطنية. هي تشكل مشكلة وذلك أدنى في الإمارات وكذلك في المملكة العربية السعودية. هذه دول يعني لم تواجه هذه المشاكل وهذه السياسات، وأيضا هنالك شركات التي ربما تتبع سياسات واستراتيجية واسعة من أجل دفع عجلة المفاوضات حتى وإن تغيرت الحكومة أم لا. لذلك أعتقد أن هذه العوامل هي عوامل موجودة تؤدي إلى تدهور الاستثمار. لا نقول بأنه ليس هناك استثمار، هنالك الكثير من مشاريع الاستثمار، ولكن هنالك بعض العوامل التي تؤدي إلى تدهور أعمال بعض الشركات في بعض المشاريع. البنية التحتية يعني، ونحن نتحدث عن هذا الأمر، ما هي المشاكل الطويلة الأمد وما هي النتائج التي يمكننا أن نحصل عليها في نهاية المطاف، خاصة فيما يتعلق بما بدأنا بالنفط والحلول التي ربما قد تكون حلولا واقعية، خاصة إذا تم العمل مع الحكومة العراقية في بغداد. أعتقد بأن أصحاب المصالح كلهم سيعملون وسيحاولون العمل من أجل تصدير النفط من خلال أنابيب النفط أو أنبوب النفط عن طريق ميناء جيهان، وربما سيكون الأمر مختلفا باختلاف أصحاب المصالح وتكون الدوافع مختلفة الموجود خلف كل أطر من إطار من أطر العمل. إذن وفقا لما أراه ليس هنالك بديلا لتعديل لهذه العملية دون تعديل الأمر برمته من أجل بيع النفط في الأسواق العالمية، وكذلك دفع المستحقات المالية بناء على العقود التي تم توقيعها. وهذا يعني بأن خط الأنابيب يجب أن يبقى مفتوحا. فيما يتعلق بإقليم كردستان، هذا الإقلام يعني تطور خلال السنوات الماضية على الرغم من استقطاع حصة الإقليم من الميزانية، وكذلك مسألة الاستحقاقات المالية بناء على قانون الموازنة في العراق، وموضوع إنتاج أكثر من 400,000 برميل نفط. إذن يجب أن يكون خط الأنبوب مفتوحا لكي يحصل الإقليم على موارد مالية أقوى وأكبر وأكثر. فيما يتعلق بالقطاع الحكومي، من الجيد أن تكون هنالك معايير أخرى ومخارج أخرى للوصول إلى الأسواق العالمية، سواء عن طريق البحر الأبيض المتوسط، خاصة أن تصدير النفط من خلال علاقات ثنائية مع تركيا هو أمر في غاية من الأهمية. وأيضا هنالك أيضا وزارة النفط التي تسيطر وتدير سوق النفط العراق، ويتم تصدير النفط من خلال ميناء جيهان. فيما يتعلق ب إعادة تأهيل المؤسسات العراقية وكذلك خط أنابيب لتصدير النفط، أعتقد بأن هذا الأمر سيؤدي في نهاية المطاف إلى الوصول إلى اتفاق أو توقيع اتفاق بين العراق وتركيا. فإن هذه العملية ستكون صعبا لضخ المزيد من الأموال في بناء هذا الخط أو الأنبوب وتوقيع الاتفاق قادما أو لاحقا مع الحكومة التركية في أنقرة. إذن عندما تكون لديك خط أنبوب جيد وفعال يمر في إقليم كردستان، أي حديث مفاوضات حول استثمارات بقيمة المليارات من الدولار، نحن نخمن بأن هذا الأمر سيؤثر كبيرا على البنية التحتية وما يحدث بعد توقيع الاتفاقية مع تركيا في صيف 2026. لدي سؤال واحد فقط للدكتور. كان هناك الكثير من الأسئلة والأحاديث أتساءل يعني ما هي
حول المحادثات الجارية بين حكومة إقليم وحكومة بغداد، والحديث هو حول العقوبات التي فرضت على بعض الدول خاصة القطاع الاقتصادي. هل هذا أمر يعني تتوجسون منه ربما مخاطر فيما يتعلق بالعلاقات المالية؟ And reducing the reliability on oil revenue. Recently, we were reviewing the oil revenue in governmental institutions and following procedures about fines and guessing the expansion of the government and the rates of finance as a revenue, taxes, custom tariffs, and so far the Financial Committee in Parliament, Iraqi Parliament, working to hold a workshop to set a proposal to amendment the monitoring the federal revenue, which is a federal committee to estimating the revenue, and the mission of this committee is estimating realistic one because تأتينا مشروع الموازنة من قبل الحكومة تقدر الإيرادات بأعلى من الواقع، لذلك نجد أنه الإيرادات التي يتم المصادقة عليها في الموازنة عندما نأتي إلى التطبيق نجد أن لم تستطيع مؤسسات الدولة أن تجبي هذه الإيرادات التي تم المصادقة عليها، ويحدث العجز أو يتم زيادة حجم العجز في الموازنة، وبالتالي اضطرار الحكومة إلى المزيد من الاقتراض. لذلك تسعى اللجنة المالية في الآونة الأخيرة إلى الوصول إلى تقديرات حقيقية للإيرادات النفطية وخاصة غير النفطية، لأن الإيرادات النفطية تقريبا معلومة لأن محكومة بالقدرة الإنتاجية والتصديرية للعراق وبالأسعار الدولية للنفط الخام، ولكن الإيرادات تبقى الإيرادات غير النفطية التي يمكن التعويل عليها لتنويع مصادر الإيرادات العامة، وكذلك لتخفيف الاعتماد على الإيرادات غير الإيرادات النفطية، ومن ثم التأكد من كفاءة وأداء المؤسسات الحكومية العامة. Jared, can I just ask you for a bird's eye view? If sanctions were to come down, because there is a lot of talk of that being a possibility, how does that impact the industry? تأثيرها على قطاع الطاقة العراقية. أعتقد أن هذا الأمر يعتمد على عدة أمور مختلفة، فأي عدد وأي بيان أو تصريح نطلقه بهذا الشأن وخاصة فرض العقوبات الاقتصادية على بعض الأفراد والمؤسسات ربما قد تؤدي إلى تدهور بعض الأمور المتعلقة بالسوق إذا كان لديك صدمة جراء هذه العقوبات التي سيتم فرضها على بعض العناصر الكبيرة في القطاع النفطي العراقي. أعتقد أن هذا الأمر كله سيعتمد على نوع هذه العقوبات التي سيتم فرضها، ولا بشكل عام سيؤدي إلى عدم استقرار هذا القطاع. هذا أقل ما يمكن قوله. انضموا إلي لكي نشكر جميع المشاركين في هذه الجلسة. شكرا لوقتكم وكذلك معلوماتهم القيمة. شكرا جزيلا لكم. I have only actually one comment. We were focusing, I can say it looked like we are focusing on investment to pay the salary. فكرنا الآن أنه كيف راح نستخرج نفط، كيف نجلب شركات نفطية ممكن أنه تكون عندها ثقة بالعراق من أجل أنه نستخرج نفط، كيف نحل مشكلة المركز والإقليم، وكيف ممكن أن نصدر نفط من خلال ميناء جيهان. مو هذا الاستثمار الحقيقي. يعني إذا نفكر بهذه الطريقة أنه إحنا نستثمر مواردنا الحقيقية والطبيعية بهذه الطريقة، إذن إحنا دولة فاشلة إذا تسمحوا لي. هذا فشل
هذا يعتبر فشل في إدارة موارد الدولة الحقيقية. الآن كثير من البلدان تعمل على أنه تستثمر الغازات أو الغاز المصاحب أو النفط، ممكن أن تذهب إلى مصافي بتروكيماويات. لحد الآن حتى في هذه الجلسة لم يطرح هذا الموضوع بالعراق. كيف ممكن أنه نذهب إلى أن صناعة البتروكيماويات كنا متقدمين في هذه الصناعة، سبقتنا دول المنطقة، مثلا السعودية سبقتنا في هذا المجال، إيران سبقتنا في هذا المجال، رغم الحصار على إيران لكنه تطورت صناعة البتروكيماويات في إيران. حتى في هذه الجلسة في هذا الملتقى لم يطرح هذا الموضوع، وإحنا بلد يجب أن يذهب إلى حلول. عندنا بعد نقطة مهمة بموضوع النفط والغاز. عندنا شركة النفط الوطنية أبدا ما حد تطرق لها ولا حد طرحها، وهذه ممكن أن تكون هي الجزء الأكبر من الحلول للعراق في مشاكله. باوعت حتى هذه الجلسة كأنما إحنا مشكلتنا شلون أسعار النفط صعدت، كيف نحل مشكلة مركز مع إقليم، حتى طريقة التنمية يمر بالإقليم لو ما يمر بالإقليم، يروح إلى تركيا لو ما يروح إلى سوريا. بعد تغيير النظام في سوريا، هل أنه علاقتنا جيدة في سوريا نروح لها طريقة تنمية أو ما يروح؟ هذه مو حلول لأجل حلول مشاكل. إيش قد جاي ننطي رواتب بحدود يمكن 90 تريليون أو ما أعرف الأخت باللجنة المالية، هذه 90 تريليون ممكن أكو حلول لهذه 90 تريليون. لو الآن طرحت أو أكملنا مشروع اسمه شركة النفط الوطنية، وكانت أكو ثقة متبادلة بين المحافظات، بين البصرة وبين المركز وبين الإقليم، ووضعنا هذه الشركة وممكن أن تتحول إلى شركة مساهمة بسوق الأوراق المالية، قد تكون من أكبر شركات العالم، وممكن أن يساهم بها كل العراقيين ويكونون حريصين على نجاح هذه الشركة. وممكن أنه كثير من أبناء الشعب العراقي للمستقبل ما راح يروح إلى موضوع والله تعال للتعيين وإلى آخره، لا، راح يكون أنه عنده واردات حقيقية من هذا البلد وشراكة حقيقية وثقة متبادلة بين أبناء الشعب العراقي. شكرا. Thank you. Abdali, everyone got a final remark, so would you like to have a word? Well, I would like really to end by saying one important thing that we have actually shared in the past with the decision makers here in the country as an advice for us as an oil and gas نصيحة كشركة عاملة في مجال النفط والغاز، من العناصر المهمة للنجاح للتغلب على التحديات الموجودة في هذا المناخ وهذا الانقسام الموجود فيما هو سائد وغير سائد، ونوع الصراع الموجود بين الطرفين، وربما سيؤدي هذا الصراع إلى الكثير من التعقيدات والتنازعات بشأن بعض القضايا مما يؤثر على استثمار المستثمرين، بالإضافة إلى المشروع ذاته الذي سيتأثر. لذلك نصيحتي هي لمتخذي القرار للأخذ بنظر الاعتبار النصائح التي نقوم بتقديمها لهم. بعض الدول المجاورة لنا يعني نجحوا في التقسيم بين هذا الشأن regulating and unregulating لتحسين الوضع الاقتصادي بطريقة هائلة بشكل. هذه الكلمة الأخيرة التي وددت أن أقول لها. شكرا لكم، شكرا لكم للضيوف الأعزاء والأكارم. I have a comment also. We must we should diversify. أيضا في حوارج على أنه كيف نستثمر فقط الموارد النفطية. العراق بلد غني بكثير من الاختصاصات أو المجالات. الآن إحنا كل العراقيين عينهم أنه يوجد لدينا ميناء قد يكون هو الميناء الأكبر بالشرق الأوسط، ميناء الفاو الكبير، صارنا نشتغل عليه أكثر من 10 سنوات. كثير من البلدان الآن ممكن عندها موانئ أقل وأقل أهمية، أقل حجما وأهمية، والآن ممكن أن تستفيد من هذا. هل فكرنا إحنا كعراقيين أنه نذهب لجعل الفاو كمنطقة حرة
ونستفيد من تجارب دول كثيرة، نستفيد من تجارب من الصين وصولا إلى أمريكا إلى دول المنطقة على أقل تقدير، من المناطق الحرة في الإمارات، مناطق الحرة في الأردن، ونجي نجعل موديل عراقي يتناسب مع وضعنا مع سياساتنا، لأنه لجذب المستثمرين للصناعات ممكن أن تكون في منطقة الفاو، مو فقط بلد مستورد، قد نصنع ونصدر من الفاو بوضع ثقة بهذا البلد من قبل المستثمرين. شكرا. خلصنا؟ شكرا. شكرا. Ladies and gentlemen, that concludes the day one of our plenary sessions. We will now have two panel sessions in the other forum sections. You can head to the hall entrance and you will be escorted to the session rooms. سيكون لدينا جلستين حواريتين في أجنحة الملتقى. بإمكانكم التوجه إلى باب القاعة وستتم مرافقتكم إلى قاعات الجلسات. Ladies and gentlemen, if you would like to attend the roundtable discussions, you can head to the hall entrance and you will be escorted to the sessions immediately. Thank you everyone for attending.